السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نرحب بالضيوف الأكارم، ونرحب بالأستاذ عبد القادر حامد مسؤول العلاقات الخارجية للمؤتمر الإسلامي. مرحبا بك أستاذ عبد القادر. الله يحييك، يا مرحبا، اهلا وسهلا. الله يبارك فيك يا ابو نصر. الله يخليك. أبو بكر. اهلا وسهلا استاذ صلاح، انا معك. أرحب بالضيف بتقرينيا. مجا مريا كما يوعيلكم كلاتكم تساتفتي لومي مسانا زلو الاستاذ عبد القادر حامد حلافي وصاي قديات اسلاماوي قبائي. مرحبا بك. أستاذ القادر تفضل، لك المساحة. تفضل. تمام. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أولا التحية لإدارة مجموعة حوار الوعي المشترك، شكرا لها على الاستضافة في هذه الندوة لتوضيح رؤية المؤتمر الإسلامي الأريتري حول الأوضاع الجارية في منطقة القرن الأفريقي عامة وبصفة خاصة في إريتريا. والتحية إن شاء الله برضو للحضور الكريم والقيادات والمناضلين، وكذلك أيضا المشاهدين والمتابعين الكرام. وسيكون حديثنا إن شاء الله في هذا اللقاء حول 4 محاور. المحور الأول عن القرن الأفريقي، أهميته ومشكلاته الرئيسية. المحور الثاني الوجود الدولي في المنطقة وتأثيراته على أوضاع دولها. المحور الثالث أوضاع دولة إثيوبيا والسودان باعتبارهم الدولتين دول هم الرئيسيات في منطقة القرن الأفريقي وتأثيراتها على إريتريا. المحور الرابع الأوضاع في إريتريا من خلال برضو 3 عناصر، اللي هو العنصر الرئيسي النظام والمعارضة وكذلك الشعب الأريتري. شكرا لك أستاذ أبو بكر. أبو بكر صاحب تفضل ترجمة. معك انا. من خلال 3 عناصر النظام دقائق استاذ صلاح. مجمريا نقول تساتفتي نقابل حن مصخم يبلو مالو الاستاذ عبد القادر حامد حلافي قدايات وصاي باسلاماوي قبائي. لومي ابزي استمهرو زي تزاربلو زي قدايات اب 4 كفال يزخفل قداماي كناتات قرن افريكان زملكت مالتيو تي كناتات ناي قرن افريقيا ب 3 كفال يزخفلو. قداماي كناتات ناي زي قرن افريقيا ز بزعبوك زاربيو مبركال ايخا تي ناي وصاي ناي قدام وصاي ترى ابزي قداي زي متفتاو ناتومنا ابي زخيد مبل سالساي اب كناتات ناي سودانن اثيوبيان زعبه كلتا هجرات ابزي قداي زي وصلوا ناتوم اب قداي اريترا. سالساي بزعبا كناتات ناي اريترا اب 3 كم مقلايلو شعو بابا حنتك كزارب الله شعو كنبرها ان شاء الله. تفضل استاذ. طبعا. بخصوص المحور الأول اللي هو أهمية القرن الأفريقي ومشكلاته الرئيسية، لن نتحدث عن أهمية القرن الأفريقي بصورة تفصيلية باعتبار أنه معلومة للجميع، يعني أهمية موقع القرن الأفريقي استراتيجيا والدول التي تطل عليه، وأنه هو في مكان مهم جدا هو باب المضيق، باب المندب. دول القرن الافريقي او منطقه القرن الافريقي كانت في البدايه معروفه بعدد من الدول المحدوده اللي هي اثيوبيا والسودان واريتريا وجيبوتي والصومال، لكن توسعت حدود القرن الافريقي مع عوامل السياسه الجاريه والاهتمامات والنفوذ الدولي في المنطقه، فاصبح القرن الافريقي الان كبير من حيث المنطقه ويشمل ما لا يقل عن 10 دول، هي تنزانيا جنوبا وتضم اثيوبيا واريتريا وكينيا واوغندا وتنزانيا والصومال والسودان وجيبوتي ورواندا وبوروندي، واخيرا لحقت بهم برضو جنوب السودان. وكذلك ايضا
يعني حاول البعض يعني يوسع أكثر من كده، ودخلوا الدول المطلة على البحر الأحمر بالذات في محاذاة منطقة القرن الأفريقي اللي هي اليمن والسعودية. ده يمكن تعريف موسع أو لحدود منطقة القرن الأفريقي. فأصبح مع عوامل السياسة الجارية والأحداث المتلاحقة والاهتمام الدولي بالمنطقة توسعت جغرافيا في حدودها حتى شملت اليمن والسعودية. فحينما نقول منطقة القرن الأفريقي نعني بها كل هذه المنطقة، لكن سيكون حديثنا إن شاء الله على الدول المجاورة والقريبة من أريتريا والتي لها تأثير مباشر على الأوضاع في أريتريا وما حولها. أستاذ أبو بكر. حجي مجمريا بزعباناي تقدماي ارستيك الزاربي بلا الاستاذ عبد القادر حامد تقدمايتي بزعبات زرقاحي هجرات قرن افريقيا اتن تيزي فلات زنبره كب قدم زنبره زين حمشت هجراتين سومال سودان اريتريا اثيوبيا جيبوتي زين حمشت هجرات تقال نيرو تي زرقاحناتو حجيجن مستيناي متتاوناي بوليتيكا مستبزح لو تتازلو مستيناي بوليتيكا زرقاحي زلو ابتا كبابي كساب دبوب السودان كساب ناي رواندا تزرقحي زلو صنح يلوم خا اتي ناي ابام المندب زلو تكوناتات ناي قيح بحري يمنن سعوديان يتقالل خينو زي زرقاحي زي بعبيو حجي بوليتيكا اساسريو مخنياتو صلواتات ناي عبيتا هجرات اب عالم زلو ناتوم أستاذ أبو بكر. أربعة هجرات عبيد صلوا اللهم أبو قداي هجرنا أبو قداي ناي قياح بحري خا بزعبو كن الزارب سر زخونا يبلا له قاشا لومي الأستاذ عبد القادر حامد. إذا أهمية منطقة القرن الأفريقي تأتي من باب يعني بموقعها الاستراتيجي في باب المندب، فهي تتحكم في طريق التجارة العالمي هذه المنطقة، وكذلك أيضا نعم فهي تتحكم على طريق التجارة العالمي، وكذلك أيضا هي ممر مهم جدا لأي تحركات عسكرية قادمة من الغرب في اتجاه منطقة الشرق الأوسط أو متحركة أيضا إلى الغرب، خاصة بعد افتتاح قناة السويس. وفي منطقة القرن الأفريقي في البحر الأحمر يوجد 198 جزيرة داخل البحر الأحمر، وهذا طبعا يعطيها أيضا أهمية دولية، خاصة وأنه هذه الجزر واقعة على الممر التجاري العالمي. وكذلك أيضا وجود موارد في المنطقة، موارد طبيعية منها النفط والغاز والثروات المعدنية كالذهب والماس إلى غير ذلك. إذن تعد منطقة القرن الأفريقي من المناطق الواعدة برضو بالإنتاج النفطي. أستاذ أبو بكر. حجيب زعبان أيزين كناتاتنا هجرات قرن أفريقيا بفلاي صلوانا قيح بحري أبو زلو أتكرو كل هجرات عالم بزعبو زاربو زلو حجاب زي وانزي أجدا سنتو أبزنح شنخاتيات الرئي مجمريا باب المندب أجدا سنت ناي نقداوي ناي عالم زنقصا قصلو بوتايو مبل كالاي تا أجدا سنت نايزي كبابي زي بحري مخفات ناي قناة السويس أب قبسي بزح أجدا سنت خينو مخنياتو إتي ناي عالم مسمر ناي نقدي بويو زنقصا قص مبل كالاي أبزي زلو ناي هبتي ناي عدنا ناي ورقي ناي ندادي أبزي خبابي زلو بزح هبتي سلو زلو زي تأدني هبتي سلزلو التكورو ناي بزو حجرات ناي عالم ناي إذا كناتات إذا كساب حجي أبتحت قطرناتهم كجبرو بزح متتاوي الرئيس لزلو نحنا بتا أجدا سنتو ناي أجدا سنت ناي قيح بحري ناي باب المندب ناي قناة السويس زي لعلي 209 شمونتي دستيت عبيتي دستيتها سلزلو تتاق أقداسنت نايزي خبابي زي
بخمو يترأى زلا متتاو ناي كالي قداما وحجرات زمت زلو نزي نجارات إذا أتوكيرهم يوم زمت زلو يبلا الأستاذ تفضل أستاذ. الأهمية لو تحدثنا فيها يطول الحديث، لكن سنركز حول أوضاع منطقة القرن الأفريقي، وهذا ما يعنينا يعني في هذه الندوة. بحكم التداخل والأبعاد الحضارية والدينية والعرقية والاقتصادية والسياسية والاجتماعية في منطقة القرن الأفريقي، فهناك عدد من المشكلات في هذه المنطقة. وحينما نقول المنطقة يعني بكل دولها المعنية، على الأقل الدول المجاورة أو القريبة من البحر الأحمر، اللي هي الصومال وجيبوتي وإريتريا والسودان وإثيوبيا. هذه هي الدول التي نعنيها بعرضنا في هذه الندوة إن شاء الله. هذه المنطقة فيها تداخل اجتماعي، وفيها تداخل سياسي، وفيها تداخل حضاري، وتداخل ديني، وتداخل عرقي. كل هذه التداخلات أدت بها إلى عدد من الأزمات. أول حاجة عندنا الأزمة السيادية، أزمة السيادة، بحكم وجود التدخل الدولي والوجود الدولي. فالمنطقة ليست مستقلة بذاتها تماما، يمكن العالم كل اليوم ما في سيادة كاملة لأي دولة من الدول، وإنما هي سيادة منقوصة. ففي كل شيء تعمله أي دولة من الدول في أوضاعها الداخلية ليست يعني مجردة من تدخلات الدول الأخرى بشكل وآخر. لذلك توجد في دول منطقة القرن الأفريقي يعني سيادة منقوصة وتدخلات لعدد من الدول، فليست هي مستقلة في قرارها تماما كما تشاء، حتى في شأنها الخاص بها يعني. فدائما نجد التدخل والتأثير على السيادة، وهذا ما نلاحظه في أزمة السيادة. ويمكن وصل الأمر إلى وجود أيضا وجود عسكري في المنطقة، يعني مش وجود اقتصادي ولا وجود سياسي ولا وجود استخباراتي أو أمني، وإنما وجود عسكري، يعني في قواعد كبيرة جدا موجودة في منطقة القرن الأفريقي، بالأخص في جيبوتي. ويمكن ما من دولة دخلت في منطقة القرن الأفريقي إلا وحاولت أن توجد لها يعني وجود عسكري في هذه المنطقة، لوجود المنافسين الدوليين في هذه المنطقة. هذه هي الأزمة الأولى، وهي أزمة السيادة. تفضل. حجي أبزي وانزي نحن بداينا يزين 4-5 هجرات كزارب سلزلي مخنياته بزح متأثر اللون أب منغو زين هجرات زين أما تصاصانا تن زين 5 هجرات سودان جيبوتي إريتريا صومال سودان مخنياته زين 5 هجرات زين بزح متأثر ناي قبيلة ومتأثر ناي قنقاتات اللو ناي بهلاوي متأثر ናይ ሃይማኖት ምትእትታው ኣሎ ኣብ መንጎኦም ብዙሕ ዝምድናታት ስለ ዘሎ እዚ ዝምድናታት እዚ ናይ ታሪክ እዩ ብታሪክ መፃፅኣ ናይ ታሪክ ናይ እዚአን ሃገራት እዚአን እቲ ህዝቢ ሕጂ ዝመፃ ኣይኮነን ካብ ቀደም ዝፀንሐ እዩ እቲ ኩነታት ፅልዋታት እዚ ካብዚ ተበጊሱ እዩ ዝመፅእ እቲ ምትእትታው ናይ ግዳማዊ ሓይሊ ነዚ ተጠቂሙ እዩ ዝምትእታው ይገብር ኣብታ ከባቢ እዚአን 5 ሃገራት እዚአን እዚአን 5 ሃገራት እዚአን ሎሚ ልኡላውነት ዝኾነ ሃገር ልኡላውነት ባንዴራን እዚ ኩነታት ኣለዎን ግን እታ ልኡላውነት ሓንቲ ብምሉእ ኣነ ልኡላውነት ኣለኒ ክትብል ኣይትኽእልን እያ ምክንያቱ እቲ ናይ ግዳማዊ ምትእትታው ናይ ዓበይቲ ሃገራት ስለ ዘሎ እዘን ሃገራት እዚአን ናፃ ሃገራት ኣይኮነን ምትእትታው ስለ ዘሎ ኣብ መንጎኦም እቲ ናይ ግዳማዊ ሓይሊ ቅድም ኣብ ናይ ንግዲ ነይሩ ኣብ ናይ ምንቅስቃስ ናይ ህዝቢ ነይሩ እቲ ክሳብ ሕጂ ዘሎ ከዓ ናይ ምታው ናይ ሓይሊ ናይ ወተሃደራዊ ምትእትታው እዩ ዘሎ ከምቲ ኩሉ ዝፈልጣ ኣብ ጅቡቲ ብዙሕ ናይ ሃገራት ናይ ሓይሊ ናይ ወተሃደራዊ ሓይሊ ስለ ዘሎ እተን ካልኦት ሃገራት ከዓ ካልኦት ሃገራት መፅያን ኣብታ ከባቢ ኣብ ቀያ ባሕሪ ዘሎ ወደባት ኣብኡ ምትእትታው ክገብራ ይፍትና እየን ዘለዋ እዚአን ከዓ ፅልዋ ዓብ ፅልዋ ይገብራ ኣብ ልኡላውነት ናይ ሃገራት እዚአን 5 ሃገራት እዚአን ብዙሕ ናይ መራኸቢታት ብዙሕ ናይ ታሪኻዊ ኣመፃፅኣ ናይ ህዝቢ ይኹን ናይ ባህላዊ ናይ ጉዳያት ስለ ዘለወን እዚ ናይ እቲ ሃብቲ ዘሎ ኣብታ ከባቢ ንሱ እዩ ምትእትታው ዝገብር ዘሎ
بزعبو كنزارب سلازخونا يبدأ له أستاذ عبد القادر حامد. الأزمة الثانية هي أزمة النظام السياسي في دول المنطقة. يمكن جزء منها كان مستعمر يعني، وأخذ استقلاله كإريتريا مؤخرا وجنوب السودان وغيره، لكن فشلت كل هذه الحكومات المتعاقبة في إيجاد نظام سياسي يعني فعلا يتيح الحريات ويعمل على المساواة. لكن هذه الأنظمة يعني حاولت أن تنتهج أساليب يعني سياسية ديكتاتورية، فغيبت الحريات ولجأت إلى الاعتقالات وإلى تجريد الشعوب من التعبير عن آرائها وهكذا يعني، ولم تشارك هذه الشعوب أيضا حتى في يعني رسم النظام السياسي والتعبير عن تطلعاتها وطموحاتها. فأصبحت المنطقة مليئة بالنتيجة لعدم وجود نظام سياسي راشد، مليئة بالإشكالات وبالحرمان وبالتمييز وغيرها يعني. ولذلك يعني أزمة النظام السياسي تتمظهر في عدد من المظاهر. أولاها أول حاجة وجود الأنظمة الدكتاتورية، يعني غالب هذه المناطق كلها تكون محكومة بالنظام الدكتاتوري، فما من نظام يأتي إلا ويكون يعني مستبد، يصادر الحريات ويسعى في الاعتقالات وغيره يعني. هذه الأنظمة أيضا في الأنظمة السياسية الموجودة لا تعترف بالمعارضة السياسية المنظمة، يعني ما في بس إلا الحكومة فقط، وأما المعارضة فلا يسمح لها بممارسة أي نشاط من الأنشطة، ولو أتيحت فرصة للمعارضة يمكن لحصلت موازنة في أو وزن في النظام السياسي. فكذلك أيضا لا توجد المؤسسات التشريعية والقضائية بالذات، هذه المسألة واضحة في أريتريا يعني، فيقوم بكل هذه الوظائف التشريعية والقضائية وغيرها مجموعة معينة، وربما قد يكون شخص واحد هو رأس الدولة فقط، هو الذي يرى ما يعني لمجتمعه ولدولته فقط يعني، لا أريكم إلا ما أرى. وهذه الأنظمة السياسية أيضا أو يعني استخدمت سياسات القمع والعنف، وكذلك أيضا اختزلت الثروة في مجموعتها أو في أحزابها، وبالتالي أصبحت الشعوب في هذه المنطقة تعيش في تخلف وفي جهل نتيجة لعدم وجود تنمية متوازنة. وكذلك أيضا لا توجد عملية التداول في السلطة. كل هذا أوجد نظام سياسي سيء في المنطقة، كان سببا من أسباب توتر هذه المنطقة ودخولها في صراعات مختلفة، صراعات إثنية، صراعات أيضا حزبية أو جهوية أو غيرها يعني. فهذه هي الأزمة الثانية، وهي من الأزمات الكبيرة التي تعاني منها منطقة القرن الأفريقي. تفضل. كالاي شجر زلو أبزي كبابي أبزيان كبابي هاجرات قرن أفريقيا إتي سرعت أبتا هاجرات زلو تتخيلو زلو دحريتي ثورات دحريتي ناي ثورات دحريتي أمطات أنا زين هاجرات زين كساب حجي إتي سرعت تتخيلو زلو أبزيان هاجرات زين ناي دكتاتورا وعين السرعتيو زين دكتاتورا سرعت زلو ناي زخونو ناي رئيتو يكون ناي بوليتيكا يكون ناي تكالات ناي منجستي أي هنتسن إزاي زي كونس ولا إتن تكالات ناي منجستي كساب حجي تجبو ناتن صراحة كصراحة أي خلانيان ناي تكالات ناي بايتو تكالات ناي أبيات فردي تكالات ناي حجي كساب حجي كله تعني وسلزلو ترى ناي هزبي زخونو ترى كتصاوت أي خلينيو تهزبي تات أبتا كباب زلو إتي سرعات أبتن هجرات زلو كساب حجي عدل يهمنتي قدامه وحيلي متتاوك قبل مخنياتو إتن هجرات زين بحد سبيان زمن رحا كمتي أبعدنا تتقيل زل سرعات ناي حقي أي أفقدنيو بايتو يبلون قوام يبلون زخون ناي من قصقاص ناي تقاومتي أي أفقدنيو ناي سلامة وتقاومتي أبتعدي أي أفقدنيو سلازي تي بجاكم متفلاقن بجاكم سهرن بجاكم مقتالن بجاكم ريتو سب ريتو حزبي مثل خالن حنت سراحة يبلون سلازي تي خبابي
ولا تي بارتي نايتي هزبي تي سرعة زلو تي هزبناتهم انتايو تينا أبالاتهم تراي هذا بارتي نتا أبالاتو يزفقد ولا أمونغ أبالاتو كما يجيرو حادر إيتو يزمرح بحادر إيتو يمرح دخيلو تخبابي كله أب سيقاتي أتو أب شجراتي أتو تشجرات خاب خمسة أجبابزي بدك تاترو سرعة سدة تمرح تن هجرات حقي أي خبرانيا بايتو ريتو هزبي أي سمعانيا بقليلو تي قداما وحيلي متسيو متتاو كجبر يخيل سلازي إذا عبي قداي زلو تي بأسي زمت زلو ولا تكينات تمت زلو حد وكينات أبقالي هجرات نريو زلنا زيو ما بقليناتو مخنياتو ولا تي منقصتي تساريع زلو ولا تي سرعات بعلو كنبري له تم أمانغوتي هزبي عنوتي يوز فتر عدلات هيبنيو تي هزبي كراخب تي هزبي كزارب تي هزبي ريتو كهب أبقداينا هاجرو زخونة تكالات ناي منقستي أي أخبرانيا ولا بشم من تلا أي تسرحني يا زلا بفلا يا بعدنا زخونة ناي بايتو زخونة ناي ريتو ناي تكالات ناي حقي أي أفقدنيو وسلازي متتاونا إذا حاجات زين بحادث بيز من راح حدث به من راح انتقينه عنوتي وهي بلا الأستاذ عبد القادر حامد تفضل أستاذ. شكرا. الأزمة الثالثة هي أزمة التنمية، وإذا وجدت التنمية وجد الاستقرار، لكن للأسف يعني هذه الأنظمة السياسية التي تقود دول المنطقة كلها فشلت في هذا الجانب، وبالتالي أصبحت هذه الشعوب في المنطقة تفتقد إلى البنيات التحتية، وزادت معدلات الفقر والأمية والمشكلات الصحية الوبائية والبطالة والجفاف والتدهور إلى آخر. وبالتالي بدأ كثير من يعني أفراد شعوب المنطقة بالهجرة من هذه المنطقة إلى بلدان أخرى، ومغامرة إلى أوروبا ومواجهة المخاطر في البحر وغيره. لذلك مسألة التنمية هي برضو واحدة من الأزمات التي تعاني منها منطقة القرن الأفريقي ككل، وهي واحدة من المخاطر الكبيرة التي تعكر الأجواء السياسية والأمنية والاجتماعية في المنطقة. أي شجر زلوا أبز خبابينا يبلالون أي لمعات نجاريو لمعات أبز خبابيزي تمن قستات أبو زلوا لمعات نتهجر كلمعو عدلات ناي أوافرتي تخفتو بحقين تمرح هجر سلزيل تشجر زلوا ناي لمعاتيو تحت قرصي زخونة هجرات زين تحت قرصي يبلن تحت قرصي ناي تي هزبي زقلقل نجارات يلن هوسبيتالات يلن هوسبيتال انت تباهيلو قائتي ولا تي مهور سب كابتا هجرات يهدم هديمون أبكال أنفتي زخيد مخنياتو تي تحت قرصي ناتو نعاهو زحلو حقي يلن نعاهو زتبابع نجارات يلن تي زقاتم زلو كله لمعات يلن تحت قرصي يلن حقاوي تكالات يلن سلازي تي هزبي انتاي زقبر هزبي تقنيق أب شقات يزرتو مبركالاي ناب سدتين ناب يمرح مالتي وزين نرئيو زلنا كبعدنا زهدم زلو هزبي زهدم زلو أب كالا هجرات خاز تماسا سالب تخبابي زلو كلنا أنفتوني سدتي زخي زلو ولا كساب درجان بحري أبطيهم كما يجروا يسجرنا بأوروبا إذا حسب زلو مغنياتو ولا تي هلقتا زقاتهم زلو ولا تي أب بحري حزلو من إسي ولا تي هزبي هجروا قديف زوات زلو تحت قرصي ناي لمعات ناي قطبة وتكالا سلزيل إتام منقستات ناي حيلي وتحدرات ناتهم يوم كما يجر كان نتي سرعته يزعقب زحسب برني هزبي زقلقل تكالات أي هنسني زلو إذا خاب بالعبي شجر زلا بتخبابينا بهجرات أفريقيا زلو أبزان حمشت هجرات ناي لمعات شجر زلو يقول الأستاذ عبد القادر حامد تفضل أستاذ. الأزمة الأخيرة وهي أزمة الهوية والثقافة، وتتمثل في الإثنية وفي اللغة وفي الدين. معلوم أنه بعد الاستعمار أو في فترة الاستعمار تم تقسيم هذه الدول، لم تكن موجودة طبعا في فترة ما قبل الاستعمار هذه الدول مقسمة بهذه الطريقة الحالية الموجودة، لكن الاستعمار ونتيجة لصراع النفوذ فيما بين الدول المستعمرة لمنطقة القرن الأفريقي كان في تقسيم المجتمع الواحد في أكثر من دولة،
وبالتالي هذا طبعا أوجد نوع من الصراع بين الإثنيات. وكذلك حاول يوجد كمان الإشكالات الدينية، بينما كل المناطق هذه تعيش بسلام وأمان، يعني ما كان في مشكلة يعني. فعموما أوجد الاستعمار، يعني رحل الاستعمار من المنطقة وخلف وراه النزاعات المتعلقة بالهوية وبالثقافة وبالإثنية وباللغة وغيرها يعني. وبالتالي هذه المسائل بقت واحدة من القضايا التي تؤزم المنطقة وتجعل شعوب المنطقة في تناحر وصراع داخلي فيما بينها. دي يمكن الأزمة الأخيرة فيما يتعلق بمنطقة القرن الأفريقي، وعليه هذه الأزمات كلها جعلت منطقة القرن الأفريقي في حالة فعلا صعبة جدا، وفي وضع سياسي وأمني معقد، وهذا بيحتاج إلى جهود كبيرة جدا يعني تجاوز هذه المسألة، ومن كل الزوايا: وجود نظام سياسي راشد، وجود تنمية شاملة أيضا، وكذلك أيضا حسم قضايا الهوية بالتعايش فيما بين هذه الشعوب من كل النواحي. وأي دولة من هذه الدول إذا كان ما عندها استقرار، عدم استقرارها سيؤثر أيضا على الدول المجاورة، وبالتالي النظرة لمنطقة القرن الأفريقي ككل كأنها منطقة واحدة أو دولة واحدة، وبالتالي لابد أن يدار حوار وتفاهم في عملية إيجاد التكامل والتعاون لتجاوز هذه المشكلات، وإلا ستعيش هذه المنطقة في صراعات إلى الأبد. شكرا. تفضل. مبل رابعي ناي أرستي ناي زيز لومي استمهر زهو زلو أستاذ عبد القادر حامد بزعبة ناي زجنة بهلن ناي هيمنتاوي نجارات زين ثلاثة نجارات زين قد ما حجي أبزي خبابي زنبر زل زنبره حزبي قد مي مجزأتي ناي مجزأتي قيمة زين هجرات زين كي مقالة تي حزبي بناتو دليتين قصاقص نيرو كابزو زين هجرات زين زي جغرافياوي زرقاحي حجي متي زلو زين هجرات زين بدوبات تخبيبا زلوا قدمي تي مجزأتي أين برن دوب أين برن زخون حزبي قصاقص نيرو شجرات ناي زجنة أين برن ناي بهلي أين برن ناي هيمانوتاو جيت وي هيمانوتاوي كونفليكت بزح أين برن أبزي كبابي زي سلازي مجزأتي مسمته تي دوبات هنسيسو قال هجرات قال حزبيات أب كلتا هجرات تمقيلا دوب جيرو تي دوب خا كل خينو تي سرعتات أبو زلو نزي قداي إزي فتحوا أي كألن مخنياتو تي مرقصين أيزيان منجستات إزيان نتي حزبي نتي لمعات نتي أي تبابعنيو كساب حجي تي زلو شجرات أب هجرات قرن أفريقيا زلو ما بقسيو زين أربعة نجارات تجليس أنزنا بريو ناي لمعات ناي بهلي ناي هيمناتاوي مجزأتي زقدفو نجارات متتاو ناي قدامه وحيلي إزي كنفتحو أنت دلينا ناب حنتي عباي هجر ناب قرن أفريقيا تبهال زلا نابا تمركزنا زتك كايدا لو زت تخيدو كما يجير كان شجرات نهزبي تفتح نتي ربحاتات نهزبي كتوعلو نتي هزبي أبت خبابي زلو أزيو هبتام كبابيو بكل نجاراتو ببحر يكون بماء يكون بعدنا يكون بورق يكون بندادي يكون سلازي زت ناطع زتك كايدا لو ناطع زت زكايت خا سرعتات ديمقراطية سرعتات بحزب تمرت سرعتات كله الله حيلي كله الله نابزي سجرات زي كفتحوا زي انت تخيلوا ناب زين امانغو زين هجرات زين ناي قطبة يكون ناي بوليتيكا حسابات يكون شير جيروم نتن هجرات امانغون بزح شجرات زلو كفتح سلازخيل حنتي عباي هجرنا كله تتقالل كتفتر سلازخيل مسمعي زي بذاته زي فتح زي خان احنا نابو تفكيرنا كن الزارب نابو تفكيرنا كن سرح يجب أن يبلغ له كم حلفتنا بوليتيكا أبز خباب زين قصاق أصلا مالتي. تفضل أستاذ عبد القادر. المحور الثاني هو الوجود الدولي في المنطقة وتأثيراته على أوضاع دولها. كما أشرنا في المقدمة أن المنطقة
بسبب أهمية موقعها بدأت كل الدول يعني تتوارد إلى منطقة القرن الأفريقي، وكل واحد يكون له أهدافه في هذه المنطقة، بعضها أهداف اقتصادية وبعضها أهداف عسكرية وبعضها أهداف سياسية. على كل الأهداف متعددة والمنافسة قوية جدا في منطقة القرن الأفريقي، وتكاد هي الآن مع صغر يعني مساحتها في منطقة محدودة جدا، وإلى الآن هي يعني كوضع سياسي على المستوى الدولي لم تكن بالمستوى المطلوب. لكن مع هذا كله هذه المنطقة أصبح لها توجه، يعني أصبح لها تتوجه إليها الدول لأهميتها أو لأهداف مستقبلية أو حالية، قد تكون أهداف اقتصادية سياسية أمنية إلى آخر. يعني عليه يعني بعض الدول كانت موجودة منذ فترة قديمة جدا، يعني لم تكن جاءت متأخرة، يعني كأمريكا. وأمريكا هي طبعا تعتبر الدولة الرئيسية الأساسية المتحكمة يمكن في غالب شؤون منطقة القرن الأفريقي، وهو اللاعب الرئيسي في هذه المنطقة. أمريكا يمكن كانت في الفترات الماضية هي صاحبة الأمر لوحدها، لكن فيما بعد بدأت الدول تتوارد إليها، مثلا الصين، وكذلك أيضا روسيا الآن عندها محاولات للتواجد في المنطقة في الفترات الأخيرة، وظهرت دول الخليج، وظهرت أيضا فرنسا كانت موجودة في السابق في جيبوتي، وكذلك أيضا تركيا حضرت الآن، وإيران، والكيان الصهيوني أيضا موجود منذ فترة قديمة جدا مع الوجود الأمريكي. فهذه الدول كلها جاءت يعني بكل يعني إمكاناتها الاستخباراتية والعسكرية، وأصبح لها وجود. ويمكن الآن ما من دولة من هذه الدول ذكرناها إلا ولها وجود عسكري في هذه المنطقة. هذا الوجود بالتأكيد سيجعل هذه الدول المتنافسة فيما بينها مش تنافس، هو تنافس أمني وسياسي وعسكري. ربما تكون هي طبعا تدخل بسبب هذه المنافسة الدولية في أزمات، في مقابل هذا شعوب المنطقة ودول المنطقة هشة وليست لها بنيات تحتية، فأصبحت عرضة للنهب في الجوانب الاقتصادية، وأيضا إثارة المشاكل حسب الأهداف لكل دولة من هذه الدول. فأصبحت هذه المنطقة الآن مكتظة بالوجود الدولي، وهذا ما يعقد المشهد السياسي والأمني في منطقة القرن الأفريقي. وبالتالي الأمر بيحتاج فعلا من يعني شعوب المنطقة وحكوماتها إلى العمل في استقرار هذه المنطقة وتجاوز هذه الأزمات، حتى يعني تستطيع أن تقول لهذه الدول المتواجدة يعني رأيها، وتفرض أيضا يعني سياساتها أو قوانين على هذه الدول بالوجود في هذه البلد، وتستطيع أن تتحكم في مواردها. وإلا مع وجود الهشاشة فهذه الدول ستمتص موارد هذه البلدان، ولا أحد يستطيع أن يعترض على هذه الدول، لأن هذه الدول هي قوية بإمكاناتها وبغيرها. وأصبح الوجود الأمريكي يمكن الآن أكثر حساسية تجاه الوجود الصيني في المنطقة، وهذه المسألة أصبحت الآن واضحة في الفترة الأخيرة. ويتبع الوجود الأمريكي الوجود الأوروبي أو الغرب دائما يقف مع الولايات المتحدة ضد الصين. كل هذا يجعل هذه المنطقة مستقبلا مرشحة لتزايد الأزمات السياسية والأمنية في المنطقة، وبالتالي يعني استمرار معاناة شعوب المنطقة لفترات أطول، وربما لوضع أسوأ مما هي عليه الآن. تفضل. مبل كالأي أرستي لو مشيت كزارب اللي زدلي زلوا خيبر الأستاذ عبد القادر حامد بزعبة قدامه وحيلي متتتاو أبزي كباب الزي كاب قدم أتحيزنا أمريكا بزحمة كبابينا كاب قدماي تهجر نيرا أبزي كباب الزي ولا تي عبد صلوا زلوا بولتكا يكون أبنائي وتهدراوي يكون ولا نايسلا يكون أمريكا كاب قدم نيرا
مبركالاي فرنسا اب جيبوتي يزلا عبي انتاي شمو تكالات ناي وتهدراوي تكالات اللوا اب جيبوتي امريكا مس فرنسا كاب قدم نيروم ابز خبابزي نسوم يوم زحلو نسوم يوم عبي تراد اوتو اب قداي بوليتيكا يكون ولا قداي ناي قطبه ولا قداي ناي سلا يكون نسوم يوم زقطاطرو نسوم يوم بزعبه ربحناتهم يحسبوا ابتان كبابزي بفلاي امريكا نيرا حجي مستي جزي بزح لوطيتات يمص سلازلو تشاينا ابتا خبابي بحيلي ناي قطبه اتيا يازلا اتي حيلي ناي قطبه ناتخا ناي قد متتاو ناي وتهدراو كفتريو نتا حيلي ناتهم عقوبون تدليو ناي بوليتيكا سرعات مسوم كسمامع ناي حيلي متتاو ناي وتهدراو متتاو كفتريو مبركالاي هاجر ابتا كبابي تنقساقس زلا حجي بزحو عبي ترى تتصاوت زلا رشايا رشا ابزي كبابي قرن افريكا بزح ترى تتصاوت زلا ابقله هاجرات خا تحسب الله تكالات ناي وتهدراو كتفطر ناي قطبه كتحجز ابتن سرعتات زلو متتاو كتقبر مسان كتسمامع مالتيو مبر سالسايتي تركي خا عبي ترى تتصاوت زلا ناي قطبه حجاب زي كبابينا ابزي كبابي قرن افريكا بزح ترى اللوا بزح تكالات اللوا ناي قطبه متتاو ابزي قداي زي اتي زعبه شجر زلو امانغو امريكان نيرا كاب قدم ابزي كبابزي نسايا عندي تتصاوتاي ابزي كبابزي نسايا بحيله يكون بقطبه يكون بسليا يكون اتا قال ايت هاجر حجي متيا تشاينا متيا امريكا حجي تصاريناتا كما غيرا تشاينا كابزي كبابي توصاريا تحسب زلا ناي قطبه ناي تشاينا عبليلو سلازلو امريكا ابزي وانزي نتي قداي ناي قطبه ناي تشاينا ناي راشان ناي تركي ابو زلو زنقساقس زلو مس مصاي خا ناي بوليتيكا ناي حيلي ناي بوليتيكا ناي وتهدراو كفتر سلازي خيل نعاهم كتمكت نعاهم كتأجد يا تسعر زلا نزل كتقبر تقينا اتي سرعتات ابو تتقيلو زلو ازيو سرعتات دخوم سرعتات يو ابتكبابي قرنا بزن حمشت هاجرا زلو بحيلي ناي قدامي زنقساقس بحيلي ناي قدامي زخونه نغراتو تسرح مخنياتو زخونه دقف كاب حزبي يقولون زخونه تكالات ناي حزبي سلازي يله بايتوتات ناي حزبي رئيتناتو سلازي تخبر زلا ابزي خبابي زي عبد صلوا يقبر ناي متتاو ناي زيم قدامه حويديتات كاب قدم زنبرت خا كم اسرائيل ابزق اب قدم نيرا ابزي خبابي زي مس امريكا شير غيروم ابت خبابي ناي كاب حمساتات حسكا نيروم ابت خبابي تحت صلا ناي امريكا يمزن قساقسون نسوم خا اوروبا هاجرات حبرت هاجرات اوروبا خا كل جزء نتي رئيتو ناي امريكا اتي ربحاتات ناي امريكا اتي مرقص ناي امريكا سلازدغفو انصار تشاينا انصار رشا مس امريكا خوينوم ابت خبابي بزح متتاو يقبر ازي قداماو حيلي ازي نتي هاجرات كمعبلان اي خلانين مخنياتو زخونه ناي ناصا قطبه كتسرح زتقل منغستي يلن ناصا تكالات ناي بوليتيكا كتقبر منغستي ابت هاجرات زين يلن تي حيلون بقداماو حيلي زمراحيو متتاو ناي قداماو حيليو مخنياتو تن كلن لتن ولا هاجرات حجي زخونه ناي حيلي ناي وتهدراوي وي ناي قطبه وي ناي ناصا اللون كنبل اي خلينينا اتي تصقي زفطر لنا له اتي ناي قداماو حيليتات متتاويو ابزي وان ازي عبي ترات صاوت زلا امريكان تشاينا ابزي خبابينا بقطبه يكون بحيلي ناي وتهدراوي متتاوي يكون وي بناي صطا متتاوي يكون ناي سلا يكون ابو عبو وددر تكايد الله مبل سالساي اكبابي زمص زلو بزح كونفليكت بزح شجرات فطر ابو سلازخونه نحنا كم هاجرات ناي كم حزبي كم بارتيتات زي حزبيتات ناي زي خمس هاجرات زيان عبي تراك تصاوت انت خينهم تكالاوي منغستات سرعات ناي منغستات بتكالاوي تمرح سرعتات كله اللو بقوام تمرح سرعتات كله اللو قطبه كم عبل انت خينو خا زي كله ربحاتات زمص زلو نتا هاجرات كم زي صلون نتا هاجرات نتا حزبي كم زي صلو مقبار نربح حزبي كقير يو نحسبينا زلنا ازي وزوح 4 ارستي لومي تزاربلو كزاربلو زمصخو يقرالو استاذ عبد القادر حامد اتفضل. نستطيع ان نقول المشهد الموجود في منطقه القرن الافريقي هو مشهد متحرك
ولا يملك القدرة، يعني حكومات دول منطقة القرن لا تملك القدرة ولا شعوبها على الاستقرار والثبات مع وجود هذه الأوضاع الشائكة التي أشرنا إليها والوجود الكثير المكثف للدول. ولذلك نستطيع أن نقول كل المآلات يعني مفتوحة على كل الاحتمالات يعني. ولا بد أن تسعى المنطقة في العمل على حل المشكلات بصورة جماعية، وإلا لو اكتفت كل دولة تحاول تحل مشاكلها فلن تستطيع ما لم يعني تحل مشاكل المنطقة ككل. لا يعني هذا أن كل دولة تتجاهل مشاكل الداخلية، لكن المشكلات الكبيرة الموجودة في منطقة القرن الأفريقي هي ذات أبعاد وأثر كبير جدا على أي دولة من هذه الدول. وهذا ما لاحظناه. يمكن الحرب الإثيوبية بين إثيوبيا وتيغراي واشتراك النظام الأريتري معه يعني فيها بكلياته، يعني بكل ما أوتي من قوة، وكذلك أيضا السودان وأوضاعه وظروفه وانعكاساته على المنطقة. فبالتالي لابد من التفكير الجماعي على مستوى المنطقة والبحث عن حلول لهذه المنطقة. وأهم نقطة تساعد على نجاح أو يعني السعي لعملية الاستقرار هي الاهتمام بالتنمية. التنمية مهمة جدا، لأن هذه الشعوب أكبر مشكلة لها هي التخلف والجهل، بالرغم من أن هذه المنطقة تتمتع بإمكانات وموارد طبيعية كبيرة جدا، لكن نتيجة للتخلف والجهل الموجود والبنيات التحتية الغير متوفرة أصبحت يعني تظهر مشكلات مختلفة بين هذه دول هذه المنطقة. إذن لابد أول حاجة العمل على تهدئة الصراعات والسعي لحل هذه الصراعات والإشكالات بالحوار والتفاهم وبالطرق السلمية. هذه واحدة. النقطة الثانية التركيز أيضا، لأن المنطقة أول حاجة لابد أن تهدأ من أي صراعات ومشاكسات ومؤامرات ويعني عمل ضدي بين هذه الدول، ثم تنتقل بعد ذلك إلى التفكير على إيجاد أنظمة راشدة تستطيع أن تتيح الفرصة لكل شعوب المنطقة بالمشاركة. كذلك أيضا الاهتمام بالتنمية والجوانب الاقتصادية في كل مناحي الحياة لهذه الشعوب. ولا بد كل هذا لا يتأتى إلا بإقامة اتحاد كونفدرالي بين دول المنطقة. هذه مسألة مهمة جدا تساعد في حل كثير من الإشكالات، وبدل أن يكون الصراع بين هذه الدول ستبدأ تفكر بصورة جماعية وبتكامل وبتعاون وبدفاع مشترك يعني تجاه كل استهداف خارجي. مسألة الاتحاد الكونفدرالي أو المظلة العامة التي تشترك فيها هذه الدول وتهتم كما هو الحال موجود في الاتحاد الأوروبي وغيرها من الاتحادات الموجودة في عدد من الدول، هذا يساعد على تجاوز كثير من الإشكالات الاقتصادية والإشكالات الأمنية والإشكالات الإثنية والاجتماعية. حينما تكون منفتحة هذه الدول وشعوبها على بعضها البعض فتغطي يعني أي قصور يحصل في دولة ممكن أن يغطى من الدولة الأخرى في المجال الآخر، فهي ضعيفة ومحتاجة إلى بعضها البعض حتى تكمل النقص، كل دولة نقصها بالتعاون والتكامل مع الدولة الثانية الموجودة في منطقة القرن الأفريقي. بهذه الصورة نستطيع أن نوجد استقرار في منطقة القرن الأفريقي، وبالتالي السيطرة والتحكم وتحقيق مصالح الشعوب في هذه المنطقة، وهي يمكن أن تكون إذا وجدت حكومات راشدة وسياسيين أيضا عقلاء يسعوا في هذا الاتجاه. أما التفكير كل دولة لوحدها تعمل لوحدها وتحاول أن تحافظ على مصالحها ويعني يكون عندها أيضا تدخلات في الدولة الأخرى، فهذا
طبعا أمر لا يؤدي إلى الاستقرار، فلا بد من العمل في هذا الاتجاه حتى تستقر المنطقة. إذا استقرت المنطقة بصورة عامة هذا يؤدي إلى استقرار الدول الأعضاء في هذه المنطقة، وبالتالي كل هذه الشعوب ستتفرغ للنظر في التنمية وفي تحسين ظروفها وفي مصالحها، وتمضي المنطقة إلى الأمام إن شاء الله، وتستطيع أن تفرض رأيها وسيطرتها في منطقتها إن شاء الله. بالنسبة لكوناتات ناي هاجرات نعزبون تخوينا زين كوناتات ناي هاجرات ناي توم قرن أفريقيا زلوا هاجرات إتي نرئيو زلنا إتي كوناتات ناتا غيره ناتا لوت أي زمت زلوا مخنياتو إتي قدامه وحيلي متتاو حيال سلزخونه ربحاتات ناي بزو هاجرات حيل زلوا أنا بعالم أبتا خبابي ناتن ربحك حلوة سلز زمتها تي منقسقاسات نريو زلنا بزح لوط يقبرالو اب حاده وان ثلاثه او اربعه فيو كثير سلازخيل تشجرات ان تغير يمتي تشجرات خا ان كي تفتحي يقصل مخنياتو تي متتاونا حيلي قدامه حيلي تشجرات كفتحوا وي امنغو زين هاجرات زين شير مكبر كما يجرو ناي حبر صراحة يفقد لنيو سلازي انتايو تيري اتناتنا نحنا بزي كبابي زلنا حمشت هاجرات بزح امنغو تي حزب زلو ناي ربحا ناي تا حزبتات نحسب انت خوينا نا ابنات حجي ابتا ناي كينات ناي اثيوبيا بزي حداو كينات ناي اثيوبيا زرانايو سرعات منغستي ريترا تسرعات أباس مرة زلوا بمولو حيلو حادة كفال نايتي هزبي كدقف وفيرو مس منغستي اثيوبيا شير غيرو نزيوم ناي امانغو تيغراي زلوا باسي دام منغو تيغراي زلوا كينات نعاهو كان بزخف كوناتات كم زي سما معوبت يحوسل زلوا اتمت تاوزي ناي رابحه نايتن هاجرات ين زي خبابي زين حمشت هاجرات زين نحنا مرقصي ناي زي ناتنا يبلالو استاذ عبد القادر زي كونفدرالاوي صلال كله على منغو زين حمشت هاجرات زين حنتي هاجركم بكونفدرالاوي سرعات تمرح هاجرات ابوتان كله ناي كونفدرالاوي متحب بار كله انا لو لك كم هاجرات اوروبا غير مزلو و كفتر له زين تتفطيرو تشجرات ان قللي يزمتي مغنيات زخون ناي شجرات ناي قطباء يهلونيو ناي حد حداو كينات ايتهلونيا نحاد رئيتو ناي بوليتيكا مهنات عدلي خفت حزبك الساتف يخل تي زلو شجرات الناقل لي ناي لمعت مدبات خا بقليلوك السلاسل يخل تي خبابينا ازيا هبتم كبابي زخونه نتي تحت قدس تحت مريتي زلو تحت قدسي تي هبتي اب بحري زلو اب حرشه زلو تي زلو ما يبتا خبابي نربحان تي حزبك وعل سلازخيل عبيت بروجكتات كسرحه يخلها لتي حزبي كما يغيركا لتي حزبها اب خبابي زلو بسلامن بذات شجراتو كفتح قطبه ازيو وساني سلازخونه زيان هاجرات زيان اب قطبه تمركيسن كما يغيرهم ناي بوليتيكاوي سرعتات ناي بوليتيكاوي بهلي معباي امنغون كما يغيركا متحببار شير مكبار مخنياتو حنت هاجرنا ربحاناتا كتحلون تخينا قطباناتا كتحلون تخينا ابتا خبابي خامستم مستازر له هاجرات متتتاو كتفتر تخينا اموداتا اتا هاجر تفشل اتن هاجرات ابتا خبابي زلو انا فشلت يمزاتو اتي حزبي ساق زلو اتي حزبي هاجرو قديفنا بسدتي زمرح زلو سلازي نحنا تمر قص هناتنا ابزن 4 5 ازن 5 هاجرات ابتا خبابي زلو حاده كونفدرالي هاجرات صلال كجبر إنا نسرح إنا نأمن مغنياتو إزي أب كل شجرات كفتح سلازخل كمون تغيرنا أب تكوناتات نايتين حجرات زين نب ربحان ناي حزب كانوا كوعل سلازخل هم إنا نأمن يبلالو أستاذ عبد القادر حامد تفضل. ننتقل الآن إلى المحور الثالث وهو محور سنأخذ فيه دولتين رئيسيتين يعني في منطقة القرن الأفريقي تعتبر الدولتان وهما المؤثرات في هذه المنطقة بشكل كبير وخاصة مع أريتريا.
عندنا إثيوبيا أول حاجة، الدولة الأولى إثيوبيا، والدولة الثانية هي السودان. يعني لأنه الزمن لا يسعف أن نتحدث في الدول الأخرى، لكن الدولتين دول هم الأساسيات وأكبر تأثير في المنطقة للدولتين. إثيوبيا طبعا كانت مستعمرة أريتريا، والحمد لله يعني تم الاستقلال منها بعد تضحيات جسام، واستقلت أريتريا وأصبحت دولة مستقلة لذاتها. لكن ما زالت الحساسيات موجودة طبعا باعتبارها هي مستعمر قديم سابق عفوا، ودائما هناك ايضا اصوات ونداءات يعني تتاسف على الاستقلال وتدعو الى تعتبر اريتريا هي اقليم من اقاليم اثيوبيا، ولا بد ان تعود اريتريا الى اثيوبيا وهكذا. وعموما يعني لن نتناول الآن يعني يمكن الجانب التاريخي في هذا الأمر، ولكننا ممكن أن نتحدث الآن من لحظة مهمة جدا أحدثت تحول على مستوى المنطقة وعلى مستوى إثيوبيا بالتحديد، وهي يعني مجيء أبي أحمد رئيس وزراء في إثيوبيا. هذا الرجل أول ما جاء إلى هذا المنصب تحرك في اتجاه الإصلاحات والسلام وإلى غير ذلك، ووقع اتفاقية أيضا مع النظام الأريتري، وإن كانت الأهداف كانت مختلفة. لكن يعني أبي أحمد حينما واجه أو كان عنده مشكلة مع التيغراي، وبالتالي كان في صراع داخلي فيما بينهم، فحاول أبي أحمد أن يتقوى أيضا بأسياس في صراع، وأسياس عنده مشكلة أيضا مع التيغراي يعني، وبالتالي التقى الطرفان في هذا الهدف يعني يعني لمواجهة خطورة التيغراي عليهم هم الاثنين يعني. ف إثيوبيا يعني من اللحظة دي بدأت الآن يعني بدل أن تكون يعني الإصلاحات التي أعلنها أبي أحمد حينما جاء رئيس الوزراء هي السارية والمستمرة وفي داخل إثيوبيا وعلى مستوى المنطقة، لكن تحولت هذه المسألة فيما بعد إلى يعني دخول أبي أحمد في صراع داخلي، وأصبح يعني هذا خصما على يعني المكانة التي يعني والتقدير الذي حظي به في بداياته. فيمكن هذه المسألة تراجعت بشكل كبير عملية التقدير لأبي أحمد، ويمكن في فترته الأولى هو برضو تحصل على جائزة نوبل للسلام يعني. عموما مسألة السلام هذه طبعا زي ما قلنا هي كانت مهمة، والناس كانت بتنظر على مستوى الدول وعلى مستوى المنطقة أن إثيوبيا هي دولة محورية ورئيسية جدا يعني. فالعالم الخارجي كله بينظر أن إثيوبيا هي مركز استراتيجي في منطقة القرن الأفريقي لعدد من الاعتبارات، للكثافة السكانية الكبيرة وللمساحة وللموارد، وأن هي مصدر المياه لكل من السودان ومصر غربا وللصومال أيضا شرقا، وبها المقر الدائم لمنظمة الوحدة الإفريقية، ولها علاقات إقليمية ودولية. ما عارف الصوت انقطع ولا سامعيني؟ مسموع واصل. تمام، لأن الصورة اختفت عشان كده. طيب يعني إثيوبيا هي دولة مركزية ومحورية مهمة جدا، وبالتالي لابد من التركيز على إثيوبيا، وأي تطورات تحصل على مستوى إثيوبيا ستتأثر بها المنطقة. ولذلك أيضا يعني دخلت إثيوبيا يعني نتيجة لأهميتها والصراع الموجود يعني في مشاكل طبعا موجودة. طيب ممكن الترجمة في لحد النقطة دي؟ أبتا رابعي بتي سالساي نجارات كنزارة بتدرينا بزعبنا هجرات كلتا عبيت هجرات ينزلوا بزي كبابينا سودان إثيوبيا قدامي تهجر إثيوبيا يا مبركالاي تهجر خا سودانيا بزعت الواتات الله بزي كبابينا زي أب سودانين إثيوبيا حجي قدامي تهجر بزعبا كزارة بزدلي تاز عبيت هجر تاز صلوا زلوا تا عبيت هرات تعوت أبتا كبابينا زلا إثيوبيا إثيوبيا زعبيت هجر نبلان تقينا بهبتي يخون بناي قطبا يخون
بناي ماي بناي بوليتيكا قدامي تهجر زجبرة بتخبى بزلا إثيوبيا يا إثيوبيا كساب حجي إتي بيت صحفتنا هجرات أفريقيا كساب حجي نزل ألم أب إثيوبيا يزلوا أب إثيوبيا بزح حزبي بزحنا حزبي العلمي 100 مليون يزلوا أب إثيوبيا سلزي إثيوبيا زخونو شجرات أب إثيوبيا أنت أقاتيمون إتن هجرات قروابت هجرات زلوا نابأنيو يصلوا بأبو زخونة صلواناتو نابأنيو تسجر إثيوبيا بسلام أنت تم حداد رخينا بسلام شجرات تفتح أنت خينا تي كبابي بملؤ كنت صلوا سلة تخيل أبزز حلفة 3 عامات أبزز حلفة 3 عامات زرعنايو بزح تصفاتات نيرو قدامي منستر أبي أحمد أبسرعة مسمته بزح ملأختات محلال في نيرو ناي سلام ملأختات سورات في يفتح نيرو بسلام كنت محدادريا بديمقراطية وأجاباب شجراتنا كنت فتحينا مسيرة ترى سلامنا ندلي زلنا بزح أو أبقى بزح ناي سلام تمركيسو يزارب نيرو دحرق قروب جزاجين إذا كله التبابعو ناي نوبل ناي سلام كسلم خيلو أبتكبابينا ولا تهزبتات قرب تصفى نيرو شعو سلام كمتي أبتكبابي كلن هجرات بسلام قدايان كفتحين زبل حسابات متيو مسمن جستيريترا خيدو ناي سممع ناي سلام فريمو جن أبي أحمد زي تراي أجندا نيرو شجر نيرو شجر مستقراي شجر نيرو منجست أسمرا خا مستوم مستينا أبو أحمد تراخيبو بزنبرة تسألينا تجراي تشجر مستقراي زنبرهم يو كلتهم منجستات كما يجيروم نزي شجرنا تجراي يسألوهم سلزخونه تسماميهم كما يجيروم لتجراي تسرعت أب ناي كل تجراي زلوا كما يجيروم نعوفت فوي كاري سرعت كفترو سلزا حسبوا أما نقوم شير جيروم أما نقوم حسابات تلاوة نبتكبارك وعلو سلزا حسبوا التعديلات ناي سلام ناي قطبة ناي تتفطيرو زنبر هواه كناتات شعو تلويتو تغيرو نبكال أنفت نبكينات نبسدات نبأسي نحت حداو متستاو أتياتي خبابنا سلزي إثيوبيا كم عباي هجر سلام أبا أنت تفطيرو اتخبابي زلو إريترا يكون ولا السودان يكون عبد صلوا سلزي تفطر قداميت هجر سلام أب سلام كتب محداد زقباء إثيوبيا مخنيات تتصلوا ناتا عبيو نابنت إريترا مجزاتنا إثيوبيا 50 كنتن بمناي فيدرالاوي ناي فيدريشن ناي حبرات هجرات أمريكا حبرات هجرات زد تجبره أما مجزاتنا إثيوبيا لعد 3 عامات حزب إريترا تقاليسو ناتنا ترخيبو جن ستيل اتشجرات كساب حجي زي كفتح شجرات سلزلو قال نسمع بحدا وان قال هزبتات قال بارتتاتنا إثيوبيا كساب حجي ناتنا إريترا بو أي أمنون يوم إريترا كتفنشل أي نبران كاب إثيوبيا زبلو حسابات سلزلو إزخاء أسقائيو مخنياتو ناب كينات ناب بأسي ناب شجرات كفتر سلزقل أمانغو زيان هجرات زيان ناي لونة مخبار يدلي ناي حسابات ناي سلام حسابات كفتر له أبتا خبابي زلو بسلام كفتح إثيوبيا عباي هجريا عبد صلوا الله أبز خبابينا سلزي إتي هبتي أب إثيوبيا زلو أب كله هجرات معبالي كرائن تخينو إثيوبيا بسلام كتب محدادر الله بدون كراساوي سرعات أب إثيوبيا كله الله يقول الله أستاذ عبد القادر تفضل. موضوع السلام بين أبي أحمد وأسياس كان مفترض يكون لمصلحة شعوب المنطقة أو لمصلحة الدولتين، لكن للأسف مشروع السلام ده تحول إلى يعني أزمة في المنطقة باندلاع الحرب بين الحكومة الإثيوبية وإقليم التجراي وحكومة إقليم التجراي.
يعني وراء هذا الأمر بصورة رئيسية وبدرجة كبيرة جدا كان السياسي، لأنه السياسي يريد أن ينتقم من التجراي، كان عنده إشكالات ومشاكل فيما بين الطرفين، وزي ما قلنا أبا أحمد أيضا له إشكالات مع حكومة إقليم التجراي يعني. فالاثنين اتفقوا على أن يقوموا بعمل ضد التجراي. فالسياسي دفع أبا أحمد في هذا الاتجاه دفع كبير جدا، وهو يمكن الشخص الرئيسي في اندلاع هذه الحرب بين الحكومة الإثيوبية وبين حكومة إقليم التجراي يعني. وللأسف يعني فدخل لم يتوقف الأمر على التحريض وعلى الدفع، وإنما هو شارك بنفسه وبجيشه، ودخلت قوات من الجيش الأريتري في إقليم التجراي، ويمكن قامت بأعمال خطيرة جدا في المنطقة، وضربت البنيات التحتية في إقليم التجراي. واليوم شعب تجراي بصورة عامة بيعتبروا أنه من يعني أضر بهم أكثر من هو النظام الأريتري أكثر من الحكومة الإثيوبية، ولذلك هناك يعني حنق جديد يعني وغضب جديد، وهذه المسألة ستكون لها انعكاسات مستقبلية على مستوى الشعبين يعني، أو الدولتين، أو أريتريا والتجراي بالأخص يعني. فإذا هذه واحدة من المشكلات الكبيرة، وتدخلت الدول الغربية لإيقاف هذه الحرب، لأنه حرب فعلا ليست لها معنى يعني. وطلبوا من القوات الأريترية الانسحاب مباشرة، لكن يبدو أريتريا إلى الآن الجيش الأريتري لم ينسحب بصورة كاملة، وما زال هو طبعا لا يريد أن تتوقف الحرب. لو أمكن يريد أن تستمر هذه الحرب ويعمل أكثر مما عملوا في إقليم التجراي يعني. فهذه واحدة من القضايا التي لها انعكاسات خطيرة جدا الآن على أريتريا وعلى المنطقة ككل، اللي هي الحرب الإثيوبية الأريترية. ونحن دائما نقول أو ندعو إلى أنه كل الصراعات البينية سواء كانت داخلية أو مع الجوار يجب أن تحل بالحوار وبالتفاهم، وإذا تعذر ذلك فيجب اللجوء إلى المحاكم الدولية وإلى العدالة الدولية. وقد حدث ذلك في بادمة، بدل أن يعني نخسر أعداد كبيرة من البشر من كل الأطراف المشاركة. وفي النهاية الحل لا يتأتى بالحرب أبدا مهما كانت إمكانات الطرف غالبة على إمكانات الطرف الآخر، وإنما هذه القضايا في النهاية ستحل بالتفاهم والرجوع إلى المحاكم على الأقل إذا كان ما أمكن بالتفاهم البيني فيما بين الأطراف المتصارعة. لهذا لابد يعني من الأول والاستمرار والصبر على الوسائل السلمية لحل المشكلات والصراعات، لأن أي مشكلة مع هشاشة المنطقة التي أشرنا إليها سابقا ستزيد المعاناة والمأساة وتعقيد الوضع السياسي والأمني بصورة كبيرة جدا. وهذا ما حدث الآن بالنسبة للحرب التي اندلعت في إقليم التجراي بين الحكومة وحكومة إقليم التجراي يعني. فالأمر الآن ليس كما كان في السابق يعني. دخلت الآن المشكلة يعني تعدت من إثيوبيا إلى إريتريا، وأصبحت إريتريا الآن النظام الأريتري مشارك أساسي في هذه المشكلة، وستكون لها يعني آثارها المستقبلية. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يخفف على هذه الشعوب ويهون عليها. تفضل. أب كلاي قداي نزاربو زلنا وزو قداي ناي سلام أمان قوزيان هاقرات زيان كفتح انتو خينو سلام كسفن تخينو زيان هاقرات زيان أب ناي بوليتيكاوي قدايات أب ناي سممع بزيتك كاي زو حجينا أبنات أب إثيوبيا تتفاتيرو زنبرا هوا هنا سلام بزح تسفات تغيروا لون زيان هاقرات 4-5 هاقرات زين 5 هاقرات زلو بسلام قدايان كفتحة إثيوبيا أبنت كتخول بزح تسفاتات نيرو أو وشتاوي قدايات نا إثيوبيا نسايا تصلوات تقبر بسلام كفتاح بزيتك كفتاح أبنت كتخون أبتا كبابي زين هاقرات زين
نإثيوبيا لما تبابعي كتخون نتسرعتات أبو زلو نإثيوبيا تختيلو كم نسلام كتمرح زقبا نيرو جن إتي هندبت زتلاوطة إتي أجنداوي أمانغو مستيراوي أجندا زنبرة أمانغو أبا أحمدين أسياسين نابكالي أنصار تجراي زنبرة نابكالي لويتو كل حسابات إتي ناي سلام هواو زنبرة نابكينا تغيرو إتي متتاو ناي منجستي إريترا أبتا سرعتنا سرعة إريترا بقداي ناي تجراي أب حد حدا وكينات أمانغو تجراي فدرا تجراين أبا أحمد تفترة منجستي إريترا عبي ترى تتصاويتهم مخنياتو تسراويتنا إريترا أبتعدي أب كل تجراي أتيوم بزح عنوة تفطيرو ولا أتيوم تجارو حجي أتي تفطيرو زلو شجرات نزل ألم عمانغو أتي هزبتات سقات زفتر سلزخوني أتي تفطيمو زلو نجارات لعلي أتي أمانغستي إثيوبيا زلو منغستي إريترا يجيراتو سراويت إريترا يوم غيرمو أب كمزي درجة بتصيحو سلزلو زي بقللو سلام كسفنا بتخبابينا أي مسلين يوم مخنيات إثيوبيا كساب حجي نسلامن رهوان صبيا زنبرنا ناب كناتين ناب حد حدا وكينات ناب شجرات أتيا سلازلا إذا بعبيو نحنا كتسألوا الناس لزخونه عبد سلوا سلزفتر بسلامن قدايات إذا قداياتنا إذا خبابيزي قدم قدادم بذاته كفتر بسلام الله بذاته أنت زي تخايلو كفتح ناب أبيات فردي عالم كدنا أبو كن فتحنا خلنا أبنت قداي بعد ما نيرو كينات تخايدا ماليا زي بلوم مسوقات تخفيلو بزحبتي تفيو عنوة تفتيرو أمود داتا ناي عالم بيت فردي قداي بعد ما وسانيتات تواهيبو توديو سلازي بكينات فتح زمتي يلن بسلامن بزتن زفتحيو انت غينو ان احنا اب عسران هذا كفل زمن حقنا عالم كنا خبر اما نقو حقرات زلو حقيتات كتكبر الله تشجرات ولا انت حيال خينو ناب بحقم بزتن كفتح سلازخل بسلام كنتاتنا يزي حقرات زين كفتح الله يبل الله استاذ عبد القادر حامد مغنياتو كينات زمصتو فتح يلن يبل الله تفضل استاذ. الدولة الثانية الرئيسية والمحورية أيضا هي السودان يعني. والسودان بالنسبة لأريتريا يعتبر هو الوطن الثاني لأنه في فترة الاستعمار يمكن استقبل اللاجئين من الستينات وإلى اليوم يعني موجودين. والشعب الأريتري بيعتمد على السودان في حاجات كثيرة جدا يعني في جانبه الاقتصادي والاجتماعي والصحي والتعليمي وغيره وحتى يعني عملية الاستقلال وتحرير أريتريا من الاستعمار الإثيوبي كان يمكن للسودان دور كبير جدا في هذا الاتجاه. لكن العيب أنه هو وقف مع نظام أسياس ووقف معه وقفة كبيرة جدا وأوقف كل التنظيمات المناوئة لهذا النظام وأخلى له المجال والساحة بل أكثر من ذلك ذهب وساعده في بناء الدولة لأنه الجبهة الشعبية كانت تنظيم ثوري ومرحلة الدولة تحتاج إلى ترتيبات جديدة إدارية وقانونية وسياسية واقتصادية وصحية وغيرها. فيمكن السودان هي الدولة الأساسية التي بذلت جهد كبير جدا في هذا الاتجاه وأهلت نظام الجبهة الشعبية لإدارة الدولة إلى حد ما يعني لدرجة أنه حتى في جانب الشرطة والجوانب الأخرى كان بتأتي دفعات إلى السودان وتتدرب وتعود إلى أريتريا يعني. وهو يعني يمكن في هذه الفترة غازل السودانيين وأنه مستعد يعمل معهم الدور التكاملي بين السودان وبين أريتريا وإلى آخر. لكن فيما بعد أن استغنى وأخذ ما كان يريد أن يأخذه من السودان وكل شيء قلب ظهر الميجان كما يقول المثل العربي انقلب الأمر وأصبح يعني يعمل ضد السودان فأوقف كل التعاملات وأصبح يعني يشتغل ضد السودان يعني ويتهم بأنه تريد أن تصدر عليه الأصولية وإلى آخر.
ورفض استقبال اللاجئين الاريتريين اللاجئين الموجودين في السودان، عودتهم الى اريتريا باعتبار انه يحملوا ثقافه هو لا يرغب فيها وهكذا. عموما السودان دوره معروف وما زال يعني والى اليوم، واي عمليه اصلاحيه او تغيير في اريتريا لا يكون السودان طرف اساسي فيها لن تتم، باعتبار انه الحدود الكبيره المجاوره، باعتبار الجوار، وباعتبار ان السودان دائما كان في غالب الاحيان والاوقات مع الاريتريين. صحيح الحكومات احيانا تتغير، لكن كشعب دائما مع الاريتريين ومتعاطف معه، وهناك تداخل اجتماعي معروف وكبير جدا يعني حتى يومنا هذا. إذا السودان هي دولة رئيسية ومهمة جدا بالنسبة لإريتريا، ويجب أن نسعى دائما وأبدا في كسب الموقف السوداني. بدون السودان لن نستطيع أن نحقق أي إنجاز في داخل أريتريا من حيث التغيير والإصلاح السياسي في أريتريا. يمكن نقف على كده وبعدين نواصل برضو فيما يتعلق بالسودان حتى لا تطول مسألة الترجمة إن شاء الله. الصوت متقطع، الصوت ما قاعد اسمعه كويس، معظم الصوت كان متقطع. عجيب كامل. طيب الآن واضح؟ الصوت بيروح وبيجي بيقطع بعد الفقرات قاعد تفوتني انا، لكن معظم كتبت حاجات كثيره لكن معظم الفقرات قاعد تفوتني استاذ عبد القادر، لان الصوت يمكن متقطع، يمكن من النت عندي او من المصدر او وارد ما بعرف. ايوه طيب لكن الفكره عموما وصلت لعندي يعني. تمام. ايوه بس هي اهم حاجه الفكره. نعم تفضل. أيوة. نعم. بالنسبه للسودان بزعبنا السودان، معلش انا تكلمت بالعربي. هو تقول داينا السودان كم قال ايت هجر عبد صلوا عبد ترى تصاوت اب قداينا هجر اريترا مغنياتو ابتغي زي ثوره سودان مريت سودان حزب السودان عبد دغف غيرون حزبنا تي كاب هجر زوت زنبر حزبي سودان مريت سودان يأتنيرو ابو تعقيبو سلام يركب نيرو ابو كاب سودان تبغي سوقا ثوره اريترا كل حاجات ناتا بالسودان يزحلف نيرو. ስለዚህ ሱዳን ኣብ ጉዳይና ኤርትራ ዓብ ተራ ይፃወት ሰላም ምስ ሱዳን እንተዘየለ ወላ ንሕና ከዓ ኣብ ዓድና ሰላም ክሰፍን እዩ ንብል ኣይንሓስብን ኢና። ምክንያቱ እቲ ካብ ቀደም ዝነበረ ዝምድናታት ኣብ መንጎ ሱዳን ኣብ መንጎ ህዝቢ ኤርትራ ዓብይ እዩ። ምትእትታው ናይ ህዝብታት ኣሎ፣ ምትእትታው ናይ ባህሊ፣ ናይ ቋንቋታት፣ ናይ ሃይማኖት፣ ናይ እቲ ሽግራት ዘሎ ብዙሕ ነገራት እዩ ዘሎ ኣብ መንጎና ኣብ መንጎ ሱዳን። እዚ ሽግራት እዚ ክፍታሕ እንተኮይኑ ናይ ግድን ሱዳን ዓብ ተራ ክፃወት ኣለዎ ኣብዚ ጉዳይ ናይ ኤርትራ ዓብ ጉዳይ ክፃወት ኣለዎ ሱዳን። ብዘይ ሱዳን ከዓ ሰላም ክህሉ ኣብ ዓድና ኣይኽእልን እዩ። ደገፍ ናይ ሱዳን ኣገዳሲ እዩ። ድሕሪ ናፅነት መንጎ ስርዓት ኣስመራ ኣብቲ ኣብ ሱዳን ዝነበረ ስርዓት ብዙሕ ስምምዓት ተፈሪሙ ብዙሕ ሓገዛት ተገይሩ ባይታ ተፈጢሩ፣ ግን እቲ ዝፍረም ዝነበረ ስምምዓት ኩሉ ነቲ ክልተ ስርዓታት እዩ ዘገልግል እምበር ንህዝቢ ሱዳን ንህዝቢ ኤርትራ ዘገልግል ኣይኮነን። ድሕሪ ቁሩብ ግዜ እቲ ስርዓት ናይ ኣስመራ ሱዳን እዞም ግብረ ሽበራዊ ዝበሃሉ ናብኣና ክተምፆም እዮም ስግኣት ኣለና እዚኦም ብና ሃይማኖት ዝንቀሳቀሱ ሱዳን እያ ትድግፎም ዘላ እናበለ ብዙሕ ምክንያታት ገይሩ ኣብ መንጎ እቲ ዝምድናታት ኣብ መንጎ እቲ ክልተ ስርዓት ተቐሪፁ ብዙሕ ሰብ እቲ ስርዓት ናይ ኣስመራ ወላ እቲ ስርዓት ናይ ሱዳን ተቃወምቲ ኣብ ናይ ክልቶም ሃገራት ኣብኡ ኣምፂኦም እቲ ተቃወምቲ ከዓ ንኣንፃር ናይቲ ረብሓታት ናይቲ ህዝቢ ክልተ ሃገራት ኣብኡ ተመርኪሱ ብዙሕ ዘይድሊ ሽግራት ተፈጢሩ እቲ ኩናት ዝቐፀለ ልዕሊ ዓመታት ዝቐፀለ ከዓ ብዘይ ስምምዕ ክሳብ ሕጂ ብናይ ጸጥታ እዩ ዝካየድ። ምክንያቱ ረብሓ ህዝቢ ናይ ቁጠባ ይኹን ናይ ፖለቲካ ይኹን ናይ ኣዋፈርቲ ይኹን ኣብ መንጎ ክልተ ሃገራት ኣይረኣናን። እቲ ዘሎ ናይ ስምምዓት ናይ ጸጥታ ሓልወኒ ኣሕልወካ እዩ ዝዓይነቱ እዩ ተስምምዕናቶም ነይሩ። ሱዳን ንህዝቢ ኤርትራ ኣብ ህዝቢ ኤርትራ ዓብይ ተራ እቲ ህዝቢ ሱዳን እቲ መርገፂ ናይ መንግስትታት ናይ ሱዳን ይቅየር ይኽእል፣ ግን እቲ ህዝቢ ክሳብ ሕጂ ተቀባልነት ናይ ጉዳይ ኤርትራ ዓብ ተቀባልነት ነይሩ።
ጉዳይ ናይ ናጽነት ኤርትራ እቲ ህዝቢ ደጊፉ ይድግፉ ነይሩ ባይታ ድሕሪ ባይታ ናይ ህዝቢ ኤርትራ ናይ ሳውራና ይኹን ኣብ ሱዳን እዩ ነይሩ ስለዚ ሱዳን ኣገዳሲት ሃገር እያ ጉዳይ ናይ ኤርትራ ዝኾነ ፍታሕ ዝኾነ ሰላም ኣብ ዓድና ክሰፍር እንተኮይኑ ሱዳን ዓቢ ተራ ክጻወት ኣለዎ ለውጢ ክነምጽእ እንተኮይና ኣብ ሱዳን ዘሎ ስርዓታት ነዚ ጉዳይ እዚ ናይ ሰላምን ናይ ፍታሕ ናይ ህዝቢ ኤርትራ ከእምነሉ ኣለዎ ክድግፉ ኣለዎ ምክንያቱ በቲ ተሰማሚዖም ዝነበረ ክልተ ወገናት ነቲ ተቃወምቲ ካብ ሱዳን ክወጹ ተሰማሚዖም እቶም ተቃወምቲ ኩሎም ካብ ሱዳን ወፂኦም እቲ ናይ ጸጥታዊ ስለያዊ ስምምዓት ናቶም ኣብ መንገቶም ክልተ ሃገራት ንዓሁዮም ይሕልው ነይሮም ስለዚ ሱዳን እታ መንግስቲ ኤርትራ ኣብ ሱዳን ዘለዎ ላጅኢን ናይ ኤርትራውያን ዓመታት ልዕሊ 10 ዓመታት ብናሕዋ ዓመታት ዝገበሩ እታ መንግስቲ ኤርትራ ላጅኢን ኣብ ሱዳን የብልናን ኣይንቅበሎም ኢና እዚኦም ኣብ ሱዳን ዘሎ ኣብ ሱዳኖም ክነብሩ ይኽእሉ ምክንያቱ እቲ ስርዓት የስግኡ እዚኦም ላጅኢን እዚኦም ብካሊእ ዓይኒ ይጥምቶም ብናይ ባህሊ ይኹን ብናይ ቋንቋ ይኹን ብናይ ሃይማኖት ይኹን ይጥምቶም ስለምንታይ እዚኦም 30-40 ዓመት ኣብ ሱዳን ገይሮም ኣብ ሳውራ ናይ ሽግራት ናይ ኢትዮጵያ ንሳይ ህልቂታት ፈጺማ እዚ ላጅኢን እዚኦም ኩሎም ሱዳን ከይዶም ኣብ ሱዳን ነይሮም ክሳብ ሕጂ ኣብ ማዓስከራት ናይ ላጅኢን ዝነብሩ ዘሎ ኤርትራውያን መንግስቲ ኤርትራ ንሕና ላጅኢን የብልናን ኣይንቅበሎም ኢና ኢላ እቲ መርገፂ መንግስቲ ኤርትራ ንምንታይ እዩ እዚ ኣብ ካሊእ ኣጀንዳ ስለ ዘለዎም ኣንጻር እቲ ህዝብታት ህዝቢ ኤርትራ ይኹን ወላ ህዝቢ ሱዳን ይኹን ወላ እቲ ከባቢ ብምሉእ ርኡይ ንጹር ሓሳባት ናይ ፖለቲካ ብሱል ሓሳባት ስለ ዘይብሉ እዩ እቲ ሽግራት ይፍጠር ስለ ዘሎ ብሰላም ክትነብር እንተኮይና ኣብቲ ከባቢና ሰላም ክሰፍን ኣብ ዓድና እንተኮይኑ ዝኾነ ለውጢ ክመጽእ እንተኮይኑ ሱዳን ዓቢ ተራ ክጻወት ኣለዎ ክድግፉ ኣለዎ ሱዳን ተስርዓታት ኣብ ሱዳን ዘሎ ከእምነሉ ኣለዎ ንለውጢ ናይ ሰላምን ናይ እዚ ከባቢና ይብላ الأستاذ عبد القادر تفضل العلاقة بين السودان والنظام الأريتري طبعا تأرجح بين تطبيع العلاقة أحيانا وبين الانقطاع والعداوة فلو لاحظنا يعني في فترة من الفترات في الفترة الأولى أول ما جاء نظام السياسي واستلم سدة الحكم في أريتريا كانت العلاقة ما شاء الله تمام يعني حلوة شديد يعني بين الطرفين يعني ثم بعد ذلك دخل النظام الأريتري في حالة العداء مع السودان وسعى مع عدد من الدول في تلك اللحظة بدعم غربي لإسقاط الحكومة في الخرطوم واستقبل المعارضة وغيرها والسودان أيضا يعني عمل بالمثل استقبل المعارضة الأريترية وفتح لها الأبواب والدعم والمعسكرات وجعلها تتحرك في التعبئة السياسية وسط اللاجئين في شرق السودان وغيره وأتاح لها منابر إعلامية ومنابر سياسية وغيره وتحركت المعارضة الأريترية بشكل كبير جدا وفرضت وجودها لدرجة الأمر وصل إلى الجانب العسكري يعني وأصبحت هناك عمليات من عدد من التنظيمات الأريترية في الداخل الأريتري. بعد ذلك قام النظام الأريتري ورأى بأن هذا الأمر سيكلفه الكثير إذا استمر في عداوة السودان بهذه الطريقة وما زالت أريتريا هي دولة لم تكتمل البناء من حيث الترتيبات المعنية بالدولة أو الخاصة بالدولة يعني فأعاد العلاقة من جديد بمعاونة دولة قطر وتم إغلاق كل المعسكرات ثم بعد ذلك انتقلت المعارضة إلى إثيوبيا عموما كان يتحرك بهذه الطريقة يعني لكن السودان عنده دائما مشكلة لا يريد أن تتوسع الجبهات الحدودية وتكون مشتعلة يعني فكان في الفترة دي مشغول بغرب السودان ومشغول بجنوب السودان ويريد أن يؤمن الجبهة الشرقية مع أريتريا وتهدأ هذه المنطقة وهي منطقة حساسة بالنسبة للسودان اللي هو شرق السودان يعني فمشى في هذا الاتجاه أيضا السودان لأنه من مصلحته يؤمن الجبهة الشرقية وكان بالنسبة لهم هدف مهم جدا يعني
لكن مع هذا يعني عملية أزمة الثقة كانت موجودة بين النظامين، يعني كل واحد يحاول يعني يتحين الفرصة على الآخر. ويمكن السودان كان أقل خطرا على أريتريا، لكن أريتريا تدخلاتها كانت واضحة جدا. الآن بعد ما حدث التغيير كل مرة برضو النظام الأريتري يحاول يبعث بوفوده في مرحلة التي يدخل السودان في تغير فيها. يعني في الفترة الأولى يعني بعد سقوط نظام البشير جاء الوفد الأريتري وأجرى مفاوضات ومحاورات مع كل القوى السياسية بما فيها العسكر يعني. والآن أيضا بدأ حينما لاحظ النظام الأريتري بأن هناك تغير سيحدث في السودان أيضا جديد، أرسل وفده وجاء وشارك. والسودان أريتريا ما زالت ممسكة بملف جبهة الشرق واتفاقية السلام الشرقي كما تسمى. ما زال هو ممسك بها ويحاول أن يكون عنده وجود من خلال هذه الاتفاقية، ويعتبر هو أيضا له وصاية على السودان وغير ذلك من الأساليب التي يعني لا يمكن أن تمارسها دولة يعني ضد دولة أخرى يعني من الناحية الدبلوماسية. لكن هكذا طبعا الوقاحة معروفة في النظام الأريتري، واستمر في التعامل بهذه الطريقة الوقحة مع السودان. والسودان أيضا حتى وإن لم يرضى هذا الأسلوب فهو في النهاية في مرحلة لا يحسد عليها، وبالتالي لابد أن يتماشى ويعني يتواصل مع هذا الاتجاه. الآن سمعنا بأن النظام الأريتري عنده مبادرة برضو كمان في ما يتعلق بموضوع شرق السودان وكذا، وفي بعض الأطراف رحبت بهذه المبادرة، لكن هذه المبادرة أيضا غير واضحة التفاصيل والمعالم. على كل دائما يحاول النظام الأريتري أن يكون عنده يد في أوضاع السودان، خاصة الشرق. يعتبر الشرق ده هو بالنسبة له يعني يعتبره إقليم من أقاليم أريتريا، وله وصاية على الشرق، ولا يمكن أن تتخذ حكومة السودان في إقليمها الشرقي أي خطوة دون التنسيق والتشاور مع النظام الأريتري. وهكذا يعني السودانيين برضو أدوه هذا الإحساس وهذا الانطباع، وبالتالي هو مواصل على هذا النهج. وتعتبر المشاكل الآن الموجودة في شرق السودان النظام الأريتري له يد فيها، يعني عنده يد فيها يعني كبير جدا. ويمكن لاحظت برضو لقاءات وتواصله مع عدد من الأطراف في شرق السودان وشغل استخباراتي وغيره. فعلى كل حال هو يعتبر الآن النظام الأريتري أكثر دولة تعتبر خطر على السودان من دول الجوار هي أريتريا، من الناحية الأمنية ومن ناحية خلق الأزمات والمشاكل. ومعروفة أريتريا على مستوى القرن الأفريقي دائما دولة عرفت الآن النظام الأريتري عرف بخلق الأزمات ولا يستريح ولا يعني يمكن أن يعيش أو يحيا بدون خلق هذه الأزمات. فكل مرة يخلق أزمة ويستثمر هذه الأزمة لتجاوز إشكالاته الداخلية سواء كانت الاقتصادية أو السياسية أو الأمنية. تفضل. أب قداي استيل أب قداي ناي سوداني زلو أستاذ عبد القادر حامد بزعبا ناي كناتات أمانغو إريترا أمانغو السودان زنبري أب تسعاتات أب صبوق جميرو نيرو سممعات نيرو أمانغو أم بزوح دمدناتات تفاطيرو بزوح سممعات تفريمو جن أبايتا زرقة زنبري تسرعات أب أسمارة زلو السودان بحماق سلط أمتو كل جزء متتاو أمانغ السودان يقبر إذا قد زي ناب كاب زي سممعنا بقناة تغيروا زمدناتات أمانغ كلتا هجرات تقريسو أب قناة يوم أتيوم سلزي السودان اليوم تقاومتي نا إريترا تطوعوا معسكرات يبوهم نا زيناوي مربابات يبوهم إريترا خا نزيوم تقاومتي نا السودان نا دارفور يكون وين مبرق السودان يكون وين يبكالي ناي سمين السودان يكون كلهم تطوعوهم ناي وتهدراوي عتقي وبس معسكرات ناي دبوب السودان خا ناي وتهدراوي عتقي كلهم معسكرات خفيت لهم متتاو ام السودان سلام كم زي سفن تغيروا
مسكالي هجرات قاد سممع غيرو نزي سرعات اب سودان زلو سرعات عمر البشير كودقو قدمايت اجندا إلو سرعات إريترا نابزي قداي زي سرح نيرو سلازي أمانغو زيان كلتي سرعتا زنبري ناي تطاوي سممعات فشيلو أبكالي ناي بأسين ناي شجرات تغيرو أبزي نوح عامتات زقصله سلام كسفن أي خالنا بتخبابينا أما في الله أمانغو سودانين أمانغو إريترا مخنياتو اتمرقصي ناي تن سرعتات ناي وددريو كما يجيروم يودادرون يروم كما يجيروم نتي حزبتات زلو أمانغو أم زلو زي سلاماوي سممعات قصيلو اتن تقاومتي اب سودان زنبري اب إريترا زنبري سودان إريترا كما يتقمتو نيران سودان سقات يفطرنا الله زين تقاومتي اب سودان زلو إلوم بحيلي ناي بحيلي كطف اللوم تباهيلو مستم منغستي ناي سودان مستم كالوت حجرات تسماميعو انصار ناي زيوم تقاومتي سريحو منغست سودان خا اما وداتا نزيهم تقاومتي اب سودان زنبرو معسكرات تبوم نيرا حيلي تدقفوم نيرا اب إريترا خا سقات فطيرهم سلازي اموداتا انا بسلام يغير زو قداي زي تباهيلو بناي هاجر قطر ابتو قداي اتيا ناي قطبه حجازات كهبيه ناي سلام ناي مبراق سودان امانغو إريترا امانغو سودان سلام كسفر الله تباهيلو ناي زتي ناي مبراق سودان تجميرو سودان نزيوم تقاومتي إريتراوان كاب سودان كوصو الله تباهيلو توسينو كم زوتو غيرو مالتيو حجي دحري نوح عامتات زو قداي زي ستيل إريترا مبراق سودان بخمية تمتو حاجة زوبانا إريترا يتمتو مخنياتو رئيسا زخالات هاجر كوينا اي تمتهم ناي لون السودان يو يلوم اي حاسبون يوم زي مبراق سودان متتاو كل جزء ناي سلايو ناي صتا كل جزء متتاو تقبر منغست إريترا منغست السودان خا ابزي زلو دحري ناي عمر البشير كنتات بزح لوخات تقبلوا كان منغست إريترا بزح حلفت ناي السودان خا انا اب اسمرا ترايهم سممعات تفريمو جن استيل تو قداي ناي زي متاممان عم ترتر سلازلو منغست السودان كل جزء تلوخات تقبلوا ابايتا جن زخونه ناي امانغوتن عبي هاجرات ناي حزبي زلو نطفتات زخونو نطفتات اي تراين اتي اطمامتا ناي منغست إريترا مبراق سودان متتاو مبراق سودان زغبرو زلو نسيو تشجر مبراق سودان كم زوبان ناي سودان اي تريون يا منغست إريترا كم حد زوبان اي إريترا يا تريو مخنياتو ابو متتاو زغبرو زلو نورمال منغستي لاونتا تخبر اي تقبلونيا منغست السودان ابزو وانزي حيلوم ازيو دخوم سلازلو بزح شجرات سلازلوهم قوامامي منغستي سلازيله بحزب تمريط منغستي سلازيله زخونه متاونا إريترا كم نبور غيرهم يقبلوا ابز حلفه وان خارينا حدا وكيل كاب إريترا مصيو نيرون منغست السودان ملأخت عبتيهم نيرهم بتعمل اختخاء حسابات له شجرنا مبراق السودان كنفتحينا زبل حسابات يو كساب حجي بزعبو زخونه زوت ابزينا زوت نطبطات سلازيله جن اتا حساباتهم ناي مبراق السودان سلام كسفنيو تباهيلو ز تبقسي منغست السودان خا نزي قداي زي بعلاك تفتحوا سلازي تخيل زخونه سب تاو منغستي تاو تقبر تسمعهم ابتو قداي زي كم اب هلخ يزلو قداي ناي مبراق السودان منغستي إريترا خا دحري مقراض ناي عامت ولا عامت فرغان حجي خا بالاخ سديدهم حسابات اقريبهم مسجله كفالات نايتي شجر زلا مبراق السودان تراخيبهم زته كغبريو يبهالي زلو جن حساب كنديو عود كخونيو مسجزه كنرينا جن تي شجر ناي السودان بعبيو تي قواماوي منغستي سلازيله تي غزياو منغستي اب السودان تتخيل زلو حساب حجي انصار إريترا وي انصار تي متتاونا إريترا تقبر زلو زخونه مثل زي بلو دو كبلو اي خلونيو شلل يريو مخنياتو كفتحوا وي انصارو كسرح سلازي خليو يبلا له استاذ عبد القادر حامد تفضل. الان في المحور الاخير ان شاء الله ونحاول برضه نختصر كسبا للزمن يعني. المحور الاخير هو ما يتعلق باريتريا ككل وفيه اطراف اساسيه اللي هو النظام
والمعارضة الأريترية والشعب الأريتري. يعني سنقول في هذه العناصر إن شاء الله بعض الأشياء. أول حاجة فيما يتعلق بالنظام الأريتري اللي هو نظام السياسي، الكل يعرف طبعا هذا النظام خطره وسوءه، وأنه بقى فعلا يعني نكبة بالنسبة للشعب الأريتري، بدل أن كان يريد أن يبني دولة ويسعد فيها بعد الاستقلال وبعد تضحية 30 عاما يحقق أحلامه وآماله، إلا أنه أحبط أسياس هذه الآمال وهذه الفرص التي أتيحت له بالاستقلال، أتيحت للشعب الأريتري بالاستقلال، فجعل أريتريا بالنسبة له يعني مكسبا ومغنما خاصا به، وبالتالي حاول يصيغ أريتريا ويعيد يعني تركيبتها من جديد حسب رؤيته الخاصة التي لا تعترف بالتعدد السياسي ولا التعدد الثقافي، وكذلك التعدد الاقتصادي. فحاول أن يجير كل أريتريا في شخصه وفي مجموعته التي معه فقط، هم الذين يعني يسيرون الدولة كما يريدون، وبالتالي لا أحد له وجود من قوة سياسية أو قوة مدنية في داخل أريتريا. فأصبح الشعب الأريتري الموجود في داخل أريتريا هو عبارة عن وجود كسجين يعني في داخل أريتريا، والذي يريد أن لا يعيش في هذا الوضع المأساوي يحاول في عملية الهجرة والهروب، لدرجة أن النظام حتى في داخله بدأ يتململ، يعني قيادات عسكرية وقيادات سياسية وجزء منهم الآن ما زالوا في المعتقلات. إذا قام هو بتصفية كل الشخصيات التي تحمل رأيا وفكرا وسياسة وإمكانات وقدرات حتى يخلو له الجو ولا أحد يزعجه ولا ينافسه. هذه قضية. الأمر الآخر هو العالم، المجتمع الدولي كله يعرف سوء هذا النظام وفشله في كل الملفات الإنسانية والحقوقية وغيرها، لكن مع هذا لا يريد أن يتدخل ضد هذا النظام بأي خطوة لصالح الشعب الأريتري. هو النظام العالمي معروف يعني تهمه مصالحه، وما دام النظام الأريتري لا يتدخل ولا يضر بمصالحه في المنطقة أو فلا جدوى يعني. وأريتريا ما زال يعني ليست هي الدولة التي تهم المجتمع الدولي ولهم فيها مصالح، لأنه هو أغلق كل الأبواب، فلا أحد يدخل في أريتريا لا من المجتمعات الأخرى ولا حتى من الأريتريين أنفسهم. لذلك أريتريا الآن عبارة عن صندوق مقفول لا يعرف أسراره وتفاصيله ومشاكله إلا النظام، ومن هو موجود من الشعب الأريتري كلهم مخنوقين، وبالتالي يفكرون في الخروج والهروب إلى غير ذلك. إذا النظام الأريتري استغل أيضا هذه الفرصة في الاستمرار على سياساته الإقصائية. إذا كان المجتمع الدولي لا يشكل عليه أي خطورة ولا تهديد ولا ضغوط ولا أي شيء، فلا بأس ليفعل ما يشاء، لكن حينما يتدخل على مستوى المنطقة فالمجتمع الدولي يتدخل للحد من خطورته، كما حدث في أيام الصومال، يعني وقت وقف مع حركة شباب المجاهدين ومع القراصنة وغيرها تدخلوا وفرضوا عقوبات، لكن هذه العقوبات لم تفرض من المجتمع الدولي ضد النظام بسبب انتهاكات حقوق الشعب الأريتري أبدا. لذلك هو مستريح، يعني لا يجد أي مشكلة مع المجتمع الدولي ما دام سكتوا عنه، ويفعل ما يشاء في داخل أريتريا وفي خارج أريتريا أيضا يفعل ما يريد. وفي النهاية التدخل أو الضغوط هي في إطار العقوبات على الأشخاص فقط القيادية بالنسبة للنظام يعني. فالنظام في وضع مستريح مريح يعني، ولا يحس بأنه في أي مشكلة أو خطورة تهدد بالنسبة له. فوضع النظام معروف يعني في هذا الاتجاه الجميع يتحدث ولا حرج. لكن ما المطلوب يعني تجاه هذا النظام إذا كان المجتمع الدولي هذا موقفه؟
من النظام، والنظام الأريتري يتعامل بهذه الطريقة. حتى دول المنطقة لا تستطيع أن تتحدث مع النظام الأريتري في شأنه الداخلي، بينما هو يتدخل في كل شؤون الدول المجاورة. تدخل في اليمن، تدخل في جيبوتي، تدخل في إثيوبيا، تدخل في السودان بصورة السافرة. كل هذه الدول يتدخل فيها ويؤثر فيها ويفعل فيها ما يشاء عبر طرق استخبارية وعبر عمل عسكري واضح وعبر أيضا مواقف سياسية وغيرها. لكن لا أحد يستطيع أن يتدخل من هذه الدول ولا المجتمع الدولي في يعني شؤونه الداخلية. فالكل يعني يتعامل معه كأنه يعني نظام أحمق يتصرف بلا عقل، وبالتالي يتجنب تصرفاته الحمقاء على الأقل يعني، فيحاول يتجنب استفزازه أو الدخول في أي مشكلة من مشاكله. هذا بالنسبة لدول المنطقة. أما المجتمع الدولي فلا يعني ما فارقة معه زي ما يقولوا بالدارجي، يعني ما دام هو لا يشكل عليهم خطورة في مصالحهم في المنطقة، وإذا شكل فحينها سيتصدوا له. أما الشعب الأريتري فلا بواكي له مع المجتمع الدولي. نعم. حجي تا ناي موداتا عنقص بزعبا كزارب زدلي بلا الاستاذ عبد القادر حامد بزعبا اب كلتا نغراتيو بزعبا تي سرعات اب اسمرا تتخيل زلو مبركالاي ناي تقاومتي قداماي تزاريبو زلو بزعبا تي سرعات اب اسمرا زلو دحرنا صنت اريترا بتسعان حد تخيل زلو سرعات كما عينت سرعاتيو يبلالو نا بوليتيكا يكون نا بقطبا يكون نا بكالي اب عندنا اب اريترا انتاي سريحو انتاي تسريحو بزعبو يوتي ارستي تزاريبو زنبره كساب حجي تن 3 عامات زخونو ناي تكالات ناي منغستي مهنات اي تراين قواماوي سراويت ناي اريترا غيرو اي فلطنيو تكالات ناي منغستي تكالات منغستي زبهلا كساب حجي تنصه تكال يلن تيزلو كناتات ناي كيناتيو بتن بتخبابين زلو هاجرات متتاو بسودان متتاو اب جيبوتي متتاو اب يمن اب اثيوبيا اب صومال كم تزرعنا انا قال كفالات نايتي شباب المجاهدين يباهلوا يدقفوهم نيرو سلازي عندي سرحو ابتا هاجرات ابتا كبابينا زلو هاجرات متتاويو اب عندنا تهجر تهزبي بملؤ تاثير يزلو اب عباي بيت مسرتي زنبر زخونا ناي نقداو من قصقاس يلن زخونا ناي سلام بايتو قوام ناص بريس زخون نغرات زي بعدنا تزاربوا لا ايتخلني خا بجكا مئسارن مقتالن حزبي مكفاع يزلو تكوناتات فطيرو زلو زي سرعه زي ابتا عدنا زقبرو زلو قدايات كساب كنديو عالم بو تقديسا كتزا نزارب تقينا تي سرعات اوش تعدو زقبرو زلو ني كالي زين هاجرات محبر هاجرات عالم زباهلو بزعبو اي قدسون يوم مخنياتو ابزي وان زين اريترا بخمي يوم يتمتوا تي سرعات ابعدو زقبرو زلو اي نعهم اسقاوا يكونن مخنياتو انصار ربحاناتو ما يكونن ابتا خبابي زلو ربحاناتهم نسوكم حاده حنسب يساتفني ربحاتات ناتهم كفصم حنسب خا انصاروم سريحو غن كساب اسغاي نجر انصارو سكم تكوزو ايكونن ناب كمزي درجه انت بصيحو خا ناب اغدا يم زغبرو اب اغدا خا ناب تهاجر ايكونن ناي ولق سباتيوم نايتهم حلفتي اغدا يغبرو كمتي ناي اب سومال زغبرو نجرات بإيجاد زتفصمه زتمرحه ناب محبر صفت عالم زخده اغدا نيرو تي غدا خا كساب كندي نتي منغستي يحسيو انتينا ني توم ابوليتيكا زنقساقسو حلفتي نعهم يوم تغيرو تي غدا جن نرابح حزب اريترا نرابح تي خبابي نسلام نايت خبابي مسفان ايكونن تسرع زغبرو زلو زعندرو زلو بتخبابينا محبر كلهم اب هاجرات عبيت هاجرات اب عالم زلو محبر عالم بمولو يريم زلو مخنياتو ابو متتاو كغبرو كقيرو لو تقبرو وين رفع حزب اريترا كحسبو اي تصبيني خاكباتهم مخنياتو تسرعات تابوش تعدو زعندرو زلو نتا هاجر يعنو حزب اريترا يعني زلو عنوت اب هاجر يتفصم زلا نعاهم انصارهم ابتا خبابي زغبرو نغرات
قدا غيرهم يفرارحوا ግን ክቅይሩ ወይ ብግዳማዊ ሓይሊ ለውጢ ከምፁ ኣይሓስቡን እዮም እዚ እንዲኡ እቲ ኩነታት ናይ ውሽጢ ዓድና ኣብ ኢትዮጵያ ዝገብሩ ዘሎ ሕጂ ከዓ ልክዕ ብከምኡ ኢኻ ከምቲ ናይ ሶማልያ ተሳስሩ ምክንያቱ ዝገብሩ ዘሎ ብሓይሊ ይኹን ብሓይሊ ሰራዊት ናቶ ዋፊሩ ዘሎ ወላ ብታሕቲ ፅላል ናይ መንግስቲ ኢትዮጵያ ይሰርሑ ዘሎ እምበር ካሊእ ግፍዕታት እዩ እቲ ግፍዕታት ዝፍፀም ዘሎ ኣብ መወዳእታ መንግስቲ ኣብ ከምዚ ደረጃ እትያነ ካሊእ ሃገራት ወሪራ ወራራት ክተካይድ ንሪኦም ዘለና እዚኣ መንግስቲ ኣብ ኣስመራ ዘሎ ኣንፃር የመን ወራራት ሪና ኣንፃር ጅቡቲ ኣንፃር ሱዳን ኣንፃር ሶማል ወራራት ይካየድ እዩ ዘሎ እቲ ዝሰርሑ ዘሎ ስራሕ ንረብሓ ህዝቢ ኤርትራ ኣይኮነን ንረብሓ እቲ ከባቢ ከዓ ህዝብታት ኣይኮነን ንረብሓ ሰላምን ርግኣትን ኣይኮነን ዕንወት እያ ኣብቲ ከባቢ ዝገብሩ ዘሎ ከም ድላዮም ይዕንድሩ ግን መንግስቲ ሃገራት እዞም ኣብ ሃገራት ዘሎ ሓያሎት ናይ ዓለም ነዚ መንግስቲ እዚ ዝኾነ ንዓቶም ኣስጋኢ ስለ ዘይኮነ ከም ድላይ ይግበር ኣብቲ ከባቢ ኣብቲ ሃገሩ ይብሉ ኣይግደሱን እዮም ዘሎ እዚ ዘሎ እዩ እቲ ኩነታት ሃገርና ኣብዚ እዋን እዚ ኣብ ሕማቅ ኩነታት እያ ዘላ ዓድና ህዝብና ብጃካ ምህዳም ብጃካ ከመይ ጌርካ ትሃድም ኢኻ ትሓስብ እምበር ኣብ ዓዲ ዝምለስ ሰብ የለን ዝወፅእ ከዓ ብሕጋዊ ዝወፅእ ሰብ የለን እቲ ዝወፅእ ከዓ ብስጉርዶ ብሃዲሙ እዩ ዝወፅእ ወይ ክመውት እዩ ኣብ መንገዲ ወይ ብሰላም ገይሩ ናብ ኢትዮጵያ ወይ ናይ ጅቡቲ ወይ ሱዳን ወይ የመን ሰጊሩ ናብ ካልእ ሃገራት እዩ ዝበፅሕ ሰላም ዝደሊ ህዝቢ ስለ ዝኾነ እቲ ህዝብና ከዓ ምስቲ ትግባራት ናይ መንግስቲ ተስፋ ቀሪፁ ስለ ዘሎ ዝኾነ ለውጢ ኣይረኣየን ኣብዘን 30 ዓመታት ስለዚ ካብዚኣ መንግስቲ እዚኣ ኣብ ኣስመራ ዘላ ዝኾነ ተስፋ ቀሪፁ ስለ ዘሎ ካብኦም ከዓ ዝኾነ ለውጢ ክመፅእ እዩ ኣብታ ውሽጢ ሃገር ኢልካ ኣይትሓስብን ኢኻ ብጃካ ናይ ወተሃደራዊ ሓይሊ ናብ ካሊእ ሃገራት ምውፋር እዩ ይብል ኣሎ ኡስታዝ ዓብዱልቃድር ስለዚ ናይ ውሽጢ ናይ መንግስቲ እቲ መንግስቲ ብከምዚ ኢና ንጉምግሙ ኣብታ ናይ ተቃወምቲ ኩነታት ናይ ተቃወምቲ ሕጂ ክዛረብ እዩ ኣሕፅር ኣቢሉ ከዓ ምክንያቱ ንግዜ ክጥቀም ስለ ዝኾንኩ ነዊሕ ክዛረብ ኣይደልን እያ ይብል ኣሎ ኡስታዝ ዓብዱልቃድር عدلات نخالي جزء نخالي سبق نفطر يقول له تفضل استاذ. يعني بس الان ان شاء الله نحاول نختصر برضو مزيد من الاختصار حول ما يتعلق بالمعارضه والشعب الاريتري. المعارضه الاريتريه اتيحت لها فرصتان، فرصه في السودان وبعد ذاك فرصه ايضا في اثيوبيا، لكن لم تستفد من هذه الفرصه في تحقيق الاهداف التي حددتها لنفسها وانشغلت يمكن بمشاكلها وتناقضاتها الداخلية. لكن من الحاجات المهمة جدا أنه استطاعت أن تتدرج في إيجاد الآليات التي تستوعب غالب القوى الأريترية والقوى المدنية، القوى الأريترية السياسية والمدنية. يعني كان عندنا زمان التحالف الديمقراطي ثم تطور الأمر إلى المجلس الوطني المركزي. هذه الخطوة تعتبر خطوة إيجابية وكبيرة جدا يعني. لكنها افتقدت إلى الآن للحيوية والفعالية، يعني ما زالت يعني هي أيضا في مرحلة التنظير والاجتماعات وتجاوز الإشكالات والخلافات البسيطة، بالرغم من أنه كل هذه المعارضة اتفقت على برنامج الحد الأدنى، وده لو مشت وأنجزت في بعض أهدافها يمكن كان ده يساعد في تجاوز المعارضة أيضا لكثير من الإشكالات التي توقف مسيرتها، الإشكالات الداخلية التي توقف مسيرتها. عموما في هذا الاتجاه نقول لابد من التركيز على المجلس الوطني وتوسيعه وتفعيله بشكل أقوى وأفضل، ويا ريت التنظيمات تركز يعني إذا كان عندها جهود وكفاءات وقدرات تدفع بها في اتجاه المجلس الوطني. لماذا؟ لأن المجلس الوطني يعتبر هو المظلة الكاملة لكل المعارضة وأيضا يعني محل قبول لدى الشعب الأريتري. فالشعب الأريتري يعني يئس من الانقسامات التنظيمية وبالتالي عايز مظلة كبيرة جدا تعمل على الأهداف الوطنية العامة وتسعى لتحقيق الإنجازات وتكون فعلا من الآن مهيئة لأن تكون بديل للنظام الأريتري في حالة سقوطه إن شاء الله قريبا يعني. إذن المعارضة
بما فيها المجلس الوطني لابد أن نتخلص من الروتين التقليدي الذي استمرينا عليه كل هذه الفترة، ولا بد أن نستحدث في آلياتنا وبرامجنا ونواكب العصر والمتغيرات المتلاحقة والمتجددة. كلما ظهرنا بهذا المستوى من الفعالية والتطور والتجدد، ده يعني يزرع الثقة في مجتمعنا الأريتري أو شعبنا الأريتري بصورة عامة، وكذلك أيضا الجهات الخارجية يعني تلاحظ أن هناك نوع من التطور والاستحداث في الوسائل والأساليب وفي وجود وفي تأثير وكذا. فهذا أيضا يجعل الجهات الخارجية تتعامل معنا وتنفتح في بناء العلاقات. إذن أهم نقطة نركز عليها فيما يتعلق بجانب المعارضة الأريترية أو نقطتين. النقطة الأولى أن التنظيمات هي في ذاتها يجب أن تتطور ولا تبقى في مكانها، لأنه إذا قويت هذه التنظيمات وأصبحت فعلا مؤسسة بما تعنيه هذه الكلمة في كل جوانبها، هذا سيؤدي إلى تقوية المجلس الوطني أو المظلة العامة. وإذا ضعفت هي وانشغلت بمشاكلها، هذه المشاكل أيضا مشاكلها الخاصة سينشغل بها المجلس الوطني، وهذا ما حدث في الفترة الماضية. إذا ندعو كل التنظيمات الأريترية بأنها يعني تطور نفسها وتبني مؤسساتها الداخلية، فقوة هذه التنظيمات وإصلاح أوضاعها الداخلية والحفاظ على وحدتها وتماسكها سيعطي للمجلس الوطني فرصة لأن يتقوى بصورة أفضل، وأيضا يعني يخرج من مربع حل الإشكالات التي تأتي بها التنظيمات فيما بينها. النقطة الثانية وهي نقطة الفعالية والكفاءة. إذا افتقدنا هذا الجانب فبالتأكيد المعارضة الأريترية لا معنى لها، فلا بد أن تكون لها الكفاءة والفعالية. والفعالية هي أداء الأعمال الصحيحة، وهي ترتبط بالقيادة، والقيادة هي التي تبني الأشياء الصحيحة المطلوب إنجازها. أما الكفاءة فهي أداء الأعمال بطريقة صحيحة، وهي ترتبط بالإدارة، والإدارة هي التي تبين كيفية إنجاز الأعمال. إذن الكفاءة مهمة جدا. بدون الكفاءة والفعالية وجود الاثنين مهم جدا. لابد أن تكون عندنا كفاءة وتكون عندنا الفعالية. الفعالية هي القدرة على التأثير، والكفاءة هي أن تكون لنا الأهلية والقدرة على حسن التصرف للقيام بالأعمال. فهذه مسائل مهمة جدا إن شاء الله. فإذا ركزنا على الأمور دي وأوجدنا هذه الفعالية والكفاءة إن شاء الله يعني ننطلق إلى الأمام ويتحسن وضع المعارضة وتستطيع أن تحقق الإنجاز، حتى وإن كانت هي بعيدة عن التماس بأريتريا ومجتمعها. على الأقل هناك في فرص في وسائل وفي أساليب كثيرة ومستحدثة يمكن أن نحركها ونستفيد منها إذا توفرت عندنا الكفاءة والفعالية. تفضل. شكرا استاذ عبد القادر. بالنسبه بزعبه ناي كناتات ناي تقاومو ناي اريتراويان ناي اريترا تقاومو يبلالو اتي كلتا عدن نيروم حنتي اب سودان تفطيره نيرا كال ايتي خاب اثيوبيا اتا اب سودان تفطيره زنبرت بغبو كتقامولا ስለዚህ قالوا ناب كاب سودان ناب اثيوبيا تغيروتي حيلي سودان ناي زي تقاومتكم مسغاغ ወይ ካብ ዓዶም ምምፃእ ምስ ወሰነት እቶም ተቃወምቲ ናብ ኢትዮጵያ ከይዶም እታ ዕድል ኣብ ኢትዮጵያ ተፈጢራ ከዓ ብግቡእ ክጥቀመላ ኣይከኣሉን። ምክንያቱ እቲ ፍልልያት ኣብ መንጎኦም ዘሎ ብሓሳብ ይኹን ብኻሊእ ክዕውቶም ኣይከኣለን። ንሓደ ዕላማዊ ናይ ሓደ ናይ ዕላማ ናይ ሃገር ሓደ ሽቶ ኣብኡ ክሰርሑ كسامعوا سلزي كألو كعوتو أي كألون يوم تب تقاومتي أب السودان يكون ويا إثيوبيا إذا حنت تطبق نجار زبالة كدان نيرو ناي ديمقراطيوي حيلي تفطيرو نيرو إذا مستجزي معبيلو ناب هجراو بايتو زنق بزح بارتتات أبو ناب هجراو بايتو تغيرو هجراو بايتو أبزوان زي بشوم كمشوم علو كاب بارتتات زقوم قرصيو اتي زي خدان زي جن كسرح وي كمعبل وي كسرحو بأدماعي كخون اي كأنا مخنياتو تم بارتتات بعلن نعوز وكلتناتهم ابو سديد مزلو تم بارتتات ازين دخومات نبل دخوينا اتي سرحوم اب اخيباتات اب سنة حسابي زلو اب جبراوي كساب حجي زخون سقوم تتات كوبرو أي كألون يزيم بارتتات يزيم ناي تقاومتي زباحل زلو
أسجائي زخون تي منجستي زخون سراح سريحهم أي فلتونيوم مغنياتو تي منقوم زلو فليليات تي بارتيتات بزيحهم قطرهم خا كم تتفلتو بزحيو تي هجرو بايتو نعهم زوكل كدان زلو كسرح انت خينو إذا بارتيتات زين سرحان بعلوم انت شو معباليتات كرقالو معباليتات كرق انت خينو ابن فتاتهم حيان نطفتات كسرحو هزبك ودبو دقفنا هزبك رخبو اتي زلو او وصاي زلو خا نعهم كطمتهم تخينو اب قبر كسرحو اللوم اب قبر انت زي سريحكا اب سنه حساب زلو اب اشمات ناي بارتيتات ناي تقاومتي زخونه سب او وصاي مصيو نعهم كدغفو سلازي دخل زخونه ناي قدام حيلي نعهم دقف قبر لهم سلازي دخل بعلوم ابتا عقمهم كحيل اللو كحيل انت خينو ابصرحهم كبرتو علوهم نهزبك ودبو كإلاتات أمانقوهم كله علو التسرح خا أدمعينت كله علو أدمعينت كله علو انتو خينو بمحضرانا كايد علو بكإلاتات كمرح علو كإلاتات عقمهم فتيشهم كما يجير كان زي كإلاتات زي متابع كان نتسرح نعوهم كتبو سرح بكإلاتات أدمعي سرح كسرح انتو خينو زين بارتات زين وشتاو عقمان كحيلا لون وشتاو عقمان نبتا أنفت علامة نايتي معواتنا هزب إريترا لو تكمت انتو خينو زين بارتات زين ناي حبار سرح كسرحة أدمعي سرح كسرحة بكإلاتات كمرحة ناي مدباتهم ناي بوليتيكا يكون ناي كالي مدباتهم شير غيرهم أمانقوهم سممع تفتيمو ناب كالي مدرخات كسوغرو يخولو مغنياتو أبتا كمتان الرياز لنا نتيجي ناب لوتي زخي زلو متكاتا نايتي منجستي أباس مرة زلا كخونو انتو خينوم زيهم بارتات زيهم عقمهم كحيلا لو سممع عمانقوهم كحيلا لو نتي هقراو بايتو زبهال زلو بتبارتات تقوم مثل زلو نعهو كحيلو اللوم كحيلو انتو خينوم أبو تساتيفهم مدباتهم حيلهم أب كله سرح بقبو كسرحو بكإلاتات كتمراح بخلو مدباتهم خا سريعهم ناب لوطي جزي كقيرو سلزخلو نخوينا نلابو مخنياتو تي هاجراو بايتو كساب حجي زلو نسيو تينا كله طرنا فينا كلهم بارتيتات زلو كنحيلو انت خوينا انا تي مدبات نايتهم بارتيتات بعلا كتحيل اللوا ناوشت او سرحهم كحيلو اللوم دقف كوصاي كرهبو انت خوينهم خا سريح كاي خا دقف تركب بسن الحساب وي باخيباتات غيركا دغفك كسب يلن يبلال استاذ عبد القادر بزيا ناي موداتا نطبيا زعبا تزاري بزلو زخونه توساخ انتلو استاذ عبد القادر تفضل. النقطة الأخيرة هي نقطة الشعب، والشعب يعتبر محور رئيسي جدا في أي عملية تغيير في أي بلد من البلدان. إذا ما تجاوب معها الشعب فلن يحدث هناك تغيير. المشكلة اليوم الشعب هو ليس جزءا في عملية التغيير التي ننشدها لعدد من الأسباب. أولا لأنه الشعب الداخل في الداخل لا يستطيع أن يمارس أي تعبير عن رأيه ولا يمارس أي شيء من الأعمال السياسية والأنشطة السياسية وغيرها، يعني نتيجة للحكم الدكتاتوري والمستبد الموجود في البلد يعني. وكذلك أيضا هناك يمكن الشعب في الداخل الآن مشغول بمشاكله الحياتية، الإعاشة والصحة والتعليم وإلى غير ذلك، وقد يكون جزء منه يعني حينما صعبت عليه الحياة في الداخل بدأ يفكر في الهروب على مستوى أسر، وعدد كبير جدا من عبر بوابات متعددة، عبر إثيوبيا، عبر إريتريا، عبر اليمن، عبر البحر، عبر السودان إلى مصر إلى غيره، يعني الآن بأعداد كبيرة جدا متواصلة في مسألة الهجرة. الشعب الأريتري حتى بعد ما الذي خرج أيضا وهو إما أن يكون منضوي في التنظيمات الأريترية أو يعني متوقف عن ممارسة أي نشاط سياسي، لأنه لا يرى هناك وجود جدوى من أي عمل سياسي، ما في إنجازات، ما في أي شيء. 30 سنة مضت ولم تحقق المعارضة ولا أي جهة من الجهات أي إنجاز في اتجاه مواجهة هذا النظام وممارساته السيئة.
لذلك حتى الذين خرجوا في غالبهم يعني انشغلوا بظروفهم وحياتهم الخاصة. فهذه اندماج أو مثلا حشد الشعب في عملية التغيير هذه بتحتاج إلى خطوات. أول حاجة ومقدمات مهمة جدا. أولا تكون المعارضة التي تتقدم وهي القائدة في عملية التغيير يجب أن تكون على قدر المسؤولية وعلى قدر هذا الأمر، ولا بد أن تحقق شيء من الإنجاز. كلما حققت إنجاز الشعب سيلتف حولها، لكن كلما وقفت في مكانها ولم تحقق أي إنجاز فالشعب لن ينشغل بعملية التغيير، وكل واحد يفكر في ترتيب أوضاعه بصورة خاصة. وبالنسبة لأريتريا المهم يتفرج فيها كما يتفرج الآخرون يعني. لذلك نحن نحتاج إلى قيادة قيادة على مستوى الوطن تمثل الوطن وتعمل للأهداف الوطنية العامة. تسمو هذه القيادة على الأطر التنظيمية الخاصة، لأن الشعب الأريتري زي ما قلنا فقد الثقة بكل الأنشطة السياسية الموجودة الآن للمعارضة، لأنه ما وجد إلى الآن مظلة عامة وقيادة عامة فعلا تفكر لعملية التغيير العام في أريتريا، وإنما غالب هذه القيادات مع أنها أيضا في مظلات عامة لكنها منشغلة بحساباتها التنظيمية الخاصة. لذلك عملية التغيير أيضا لابد أن نضع لها حساب بحشد الشعب في هذه العملية، ولا يمكن إذا تخلف الشعب عن عملية التغيير فلن يحدث التغيير أبدا، لأنه هو العامل الأساسي وهو المراقب وهو المتابع وهو الذي يعني يحفز ويشجع ويضحي أيضا كل التبعات على الشعب الأريتري بصورة أساسية. والمعارضة هي قائدة لكن القيادة أيضا لابد أن تسجل حضور في الميادين وتكون وسط الشعب الأريتري. طبعا في ظروف الآن ما تسمح لوجود المعارضة في الداخل، لكن على الأقل في الخارج من الخارج يجب أن يصل صوت المعارضة الأريترية عبر الوسائل والأساليب الحديثة إلى المجتمع الأريتري في الداخل، ويجب أن نلامس اهتماماتهم ويجب أن نلامس احتياجاتهم ويجب أن نعمل في توعيتهم، لأنه بدون وعي لا يمكن أن نقود أي عملية تغيير. هذا ما أردت أن أقوله في خلال هذه الندوة، وهذه هي الفقرة الأخيرة والنهاية، وإن شاء الله بالأسئلة والمداخلات والإضافات سيكتمل الموضوع بإذن الله عز وجل. وشكرا لكم، وإن كنت أطلت عليكم معذرة، فجزاكم الله خير يعني. ናይ መወዳእታ ንጥቢ ብዛዕባ ናይ ኩነታት ህዝቢ ክዛረብ እየ። أبو بكر افتح المايك. أبو بكر سايق. المكفول معلش المايك كان مكفول سوري ما انتبهت له. بالنسبه بزعبه ناي مودعتا نطبي كزارب الله زلي زلخو يبل الاستاذ عبد القادر حامد بزعبه ناي كنتات حزبي كزارب يبل له حزبي خاب كلتا مقيلو زلو حزبي اوش تعدي زلو حزبي او وصاي زلو اوش تعدي زلو كساب حجي زخونه تساتافنت ناتو ابزي قداي ناي كنتات هجرو اي رعنان مخنياتو تي بسرعات زلو ايفقد لهم يو እቲ ህዝቢ ኣብ ውሽጢ ዘሎ ኣብ ኩነታት ኣብ ዓባይ ቤት መሰርቲ ይነብር ስለ ዝኾነ ናይ ርእይቶ ባይታ ወይ ዝኾነ ናይ ተሳታፍነት ባይታ ኣየፍቅደሎም እዩ ናይ ሜድያ ኣየፍቅደሎም እዩ ስለዚ ኣብ ቤት መሰርቲ ስለ ዝነብር ካብኦም ዝኾነ ለውጢ ክመፅእ ኣይንፅበን ኢና ምክንያቱ ኣብ ቤት መሰርቲ እዩ ዘሎ ኣብ ሕማቅ ኩነታት ይነብር ህዝቢ ኤርትራ ولا تي زلو اوشت زلو بزعبا ناي منابابرو هيوتوم يو زحسب ملو معلتي كما يغيرو ني منابابرو هيوتو يزحسب كما يغيرو ني تي انجيرو كمرح يزحسب سلازي تي سرعت زخون نغر سلازي يفقدلهم بزعبا هيوتوم يوم زحسبو تي اوصاي زلو خا كابتا هاجر كلتين وي ابتا عدي بتا زلو كنتا تنبر وي زخفو خان اب سدتي زمرح
سدت خاب ناب يمن ناب إثيوبيا ناب بحر جيرو ناب السودان ناب إثيوبيا يزمرح ناب جيبوتي يوتي تهزبي أبو مثبت حقا ناب من نبابر هيوتي يزقاتمو أب معسكرات لاجين يأتو أب حماق كناتاتي زنبر كساب ناب تا دليا زل بوتا يبطح بجبت ديو بالسودان ديو ناب بحري ديو أو كلا هجرات كساب متأمامني بوتا يبطح بزعبا كناتاتنا هيوتهم يوم زحسبو إتو حزبي كساتف إنتي بايتا ناي تقاومو تقرص إنتي بارتيتات ناي تقاومو خا حزبي كساتف أي خلينيو إنتي حزبي كساب حجي 9 كاميتيناتو كنبل أبتنا أي تقاومو مدبات أي ساتفنيو مخنياتو كابتا هجر مسوطة زخونة لوتي ن3 عامت ناي بارتيتات ناي زوم تقاوم تزباهلو زلو زخونة تكباراوي إذن وقعوا نقرات إذن سريحهم إلهم أي أمنون يوم سلازي كساتف أيدلنيو زعدمو نقرات يلن لوتي أي رئنيو معباليتات يلن أبتن ناي مدبات ناي توم بارتيتات ناي تقاوم تزباهلو زلو سلازي تهزبك أبعدو مسبسين أب انجيرون أب هيوتو يزمرح بزعبا ناي محياش ناي هيوتو يزحسب مبرنا بتقاومو ناب دقف ناي تقاومو قد أي حسبنيو نزيك نوتو كنابهم نابتا مدرخ ناي تقاومو كساتف حزبي انت حسيبنا زين بارتيتات زيان عقمان كحيلا لون مدبات ناي ميديا كحيلوا مدبات ناي ممحدار ناي قوامهم ناي كل سرعتهم نايبتا ناي هجروا بايتو كحيلا لو مدباتو كحيل كسرح له مخنياتو حزبي زخون نطفات انت زيريو زخون معبال انتريزيا دق فكا سبيلن لو ما بززلونا كناتات نرينا زلنا إتهم حلفتنا هاي بارتيتات خاب تعب بزعبنا هاي تبارتيناتو إذا حسب بزعبنا هاي معبالنا هاي بارتيناتو إذا حسب ناي حنتي ناي حبار رئيتو بزعبنا هاي مدحان هجر بزعبنا هاي مدحان حزبي كحسبو هاي نرئيو من زلنا شير غيرهم ناي حاد النتو مدل ديلهم حزبهم كتحنو ناي هجر كتحنو حاد ناي قرصي أبو كسر حساب حجي وقعاوي زخونة وي ناي فتسامة أكل نزو قدات زي سرح حساب حجي أي تراين سلازي تهزبي درجات تصفى قريصو أوش تزلو سرعات أوش تأثير زلو بتا منقستي من بابرو كمرح أنت خيلو أبو تطنبير زلو إتهم قالوا تخا أوتاي ناب هيوتهم يوم زبايو مخنياتو تصفى قريصهم 3 عامات كابزن بارتيتات ناي تقاوم تزباهل زخون لو تسلازي رأيو زخون أنصار زي منقستي زخون سقمتات وسيدهم سريحهم سلازي يقولوا سلازي ترايت تزبي درجات تصفى قريصو ناب هيوتو يزمر رحزلو إذا كنا تكبر انتخوينا زوم حلفتي ناي جدن حنسب شير غيرهم زي انقفتها زلو امانغو زلو كوغد الله ناي علامة ناي هجروا علامة أو تساتيفهم كلاتهم تسيهم نزي حزب كتحنون هجر كتحنو كسرحوا الله وزقبهم يبل الله التاريخ زلوا بحتوتات كن ملسوس زنقل نوع احتزاري بي سلازي عدلات الحزب قفتو يبل الله أستاذ عبد القادر حامد حلافي ناي قدايات وطاي ناي أسلاماوي قبائي ناي إريترايو لومي قاشانا زنبري شكرا لكم يعني لنا لكم شكرا استاذ عبد القادر استاذ ابو بكر شكرا لكم. الان الفرصه للسؤال والجواب. حجي عدلني حتى ملسين استاذ بصراحه انا حاخذ لي زي 2-3 وارجع خلي استاذ امين جابر يتابع معك الترجمه حتى اعود. اوكي شكرا لك. 2 معلش الله يخليك. تمام الله يخليك. استاذ عبد القادر يا مرحبا. الحرب الإثيوبية الداخلية أفرزت يعني انقسام في الساحة الإريترية بالنسبة للتقييم أو الاصطفاف مع أي جهة، إذا كان مع المركز ولا مع تيغراي. بالنسبة للمؤتمر الإسلامي ما موقف من الحرب الإثيوبية؟ أجاوب وش يا؟ تفضل. نعم. الحرب الإثيوبية الأخيرة مش كده مع التيغراي دي ولا؟ نعم، في طبعا حصل اصطفاف ما بين مع السيادة ولا مع تيغراي؟ إحنا لا يعني كمؤتمر إسلامي يعني بنعتبر أنه الحرب اللي حصلت دي هي شأن داخلي في داخل إثيوبيا، يعني بين الحكومة
إقليم من أقاليم دولة إثيوبيا يعني. وبالتالي هذه إشكالات داخلية. نحن ندعم دائما في اتجاه حل المشكلات بالحوار وبالتفاهم، وإذا عجزت عن حل مشكلاتها وساءت الأمور فيما بينها يمكن أن تستعين بالوسطاء ممن يثق فيهم الطرفين، وإذا كان برضو أن تستعين بالعدالة الدولية وغيرها يعني. لكن نحن لسنا مع يعني استخدام أساليب الحروب، لأن هذه الأساليب تتضرر منها الشعوب، والدولة كلها أيضا تتضرر منها. ولذلك نحن لسنا لا مع الحكومة الإثيوبية ولا مع التجراية، أو ضد هذا أو ضد هذا، وإنما ما نمتلك إلا أن ندعو إلى أنه يغلبوا العقل ويجلسوا مع بعض ويتفاهموا ويجروا المصالحات فيما بينهم. لكن نحن لسنا مع التجري. نحن دائما نقف ضد كل من يتعدى على مصالحنا وعلى حدودنا وعلى أراضينا ويهدد سيادتنا، فنحن ضدها. أما ما يتعلق بالإشكالات التي أريتريا يعني ليست مستهدفة فيها، فهذه تعني الجهات أو الأطراف اللي بينهم مشكلة، وبالتالي نحن دائما ندعو إلى حل هذه الإشكالات بالطرق السلمية فيما بينها. ويعني فنحن لسنا مع التجراي ولسنا مع أبي أحمد ولسنا ضد أي طرف من هذه الأطراف يعني. نعم. شكرا لك. أستاذ أمينو. تي حطو طبعا استاذ ابو ناصر زحطته زعبازي ابو ايثيوبيا استخايده ود ناتكم مرقص كمي مستيناي الاولوነት ሀገር ዝብሉዶ ወይ ድማኒ ምስቲ ገለሸና ابي ايثيوبيا ዘሎ ሲናትኩም مرقص كمي መስል ኢሉ حتيቶ نحنا بقدامነት نريو ጉዳይ ያለው ተዳ ኮይኑ እቲ ابي ايثيوبيا ተረኺቡ ዘሎ حدحداዊ ነናይ ገዛር ሶማው ኢትዮጵያውያን زكاية زلو وقئي كل جزء نحنا نوقع ندقفن بسلام نفتح من رجاء كله فتحجرون زي تساوعيت نجبره نساتهم تقيلهم عبتربيزا بجبو كوفي لهم بسلام فتحوه تي زحاشة مرجعان السيو نزخ جبرو أبزي بقولو جزء كمان بفتوتي مونجنياتات غيرهم نتقدايك فتحوه كابو حليفو بزون فتح طريق تقايلو كمانه أبناء علم بخاو حقي أبو وريد كاون تزلو شجرات بسلاماوي أجباب فتح زيتي نحنا نتوع نمتصون مالتي انت نحنا أب قني نايت حدا أكل ويانصار حدا أكل زبهل كم زعينة مرقص شريس يبلنا نحنا نسلامنا نتوع بتوساخي معنا زقدسنا كل جزء نلولاونت هاجرنا يكون كبرت هاجرنا زتنكف نجارات كوينو عين قبلونينا مسؤول تطوعي مبلن قداي أبي إثيوبيا تولعوا جن وشتاوي شجراتنا إثيوبيا أبنن حدهم سلزخونه تأجيع نحضر له أبنت كأني يبلمان شكرا أستاذ. شكرا أستاذ أمينو. نذكر بأن الفرصة الآن للسؤال والجواب إذا في أسئلة الناس حاول تشارك. هو تعدل حجينا يحطون ملسني تغفي تدلو زخون يحط له زلو ولا انت رايحين يعني يحطون قرب تعدل تغفي تدلو يدكم حافظ تبلو لهم. أستاذنا أبو وفاء. أيوة. طبعا بالنسبة لكم كحزب إسلامي يعني محتاج يقدم تطمينات لإخواننا شركاء الوطن بالنسبة لنظام الحكم في رؤيتكم انتم كحزب اسلامي، ما هي رؤيتكم نظام الحكم مستقبلا ان شاء الله بعد تغيير؟ اظن هذا السؤال يعني غريب، انا اقول باعتبارنا احنا موجودين في المجلس الوطني. نعم صحيح. وفي المجلس الوطني وقبله في التحالف الديمقراطي ومتفقين على الرؤية السياسية بكاملها ومن الأطراف الموقعة والعاملة. فمهما يكون يعني أنا أقول بالنسبة للتنظيمات هي ذات مرجعيات مختلفة فكرية وأيضا تنظيمية،
لكن في النهاية كلنا كمعارضة باختلافنا الأيديولوجي واختلافنا التنظيمي، تجاربنا التنظيمية وغيرها، كلنا اتفقنا على برنامج الحد الأدنى. وبالتالي أظن ما في نحن برنامج على مستوى أريتريا نختلف فيه مع الآخرين الذين وقعنا نحن وهم في المجلس الوطني. فرؤيتنا واضحة، هي نفس رؤية المجلس الوطني، وسنعمل على هذا الاتجاه مع إيماننا بأن كل تنظيم له خصوصياته التنظيمية الخاصة به يعمل بها في مساحاته الخاصة، لكن وقت نجي على في مساحة الوطن العام فنحن ملتزمون بما وقعنا فيه من اتفاق ورؤية سياسية وطنية على مستوى المجلس الوطني للتغيير الديمقراطي، وسنعمل على هذا الاتجاه. ولا مشكلة يعني كلنا في الوطن سواء، وكل واحد يجب أن يجد نفسه في أي تكوين وطني عام، لكن كلنا نتفق على رؤية واحدة سياسية. وأظن يعني هذا الأمر ليس صعبا، يعني متفقين نحن مع المجلس الوطني في هذه الرؤية. شكرا لك أستاذ أمينو. يا تحطوا لك تايز بالنيرو زيادة متأممان من قاس خون ويكانت تخطط لا يسبروه نخون له أما تاي إبرا نسخهم انت عينت من محضر كل يوم تصرحوا وي رئيس لكم زبلي حتيتوه والله تحطون عي قرب جرمن ميلو مخنياتو نحنا أكلنا إثراها جراو بايتوينا أبي إثراها جراو بايتو حنتيتو دولو تشارتر ملو بملو كأن السمامع بقو مسرت كأني مسؤوم حضيرنا لكالس دلنا إنا مالتي كابو فليز بلي نحنا إثرات محاضرولو نحنا بزتوسن عينن ريونا جريلن نقداي هجرز ملكت نحبر كلتنا إثراويان بدرجة بايتو زلنا يخنوي كل إثراوي زرادة دقلون زقبلون خونو كله أبتنا إيديولوجي هناك سن حسابات في اللي أبنفسه كفود بوي بارتخ واللي يقول إذا خاني نتي وشتاوي ناتنا راي في حزب ويكا في بارتي نصر حلو قداي خونو كله نهاجر زملكات جن لك كمتي كله إثراوز دليو بمسرة في تشارتر ماي إثراها جراو بايتون تسامي أنا أتنازل لنا بقو مسرة إثراف من رحنا مغبالي. شكرا أستاذ أمينو. أستاذ أبو حازم عندك أي إضافة؟ فتح المايك أنت. أستاذ أبو حازم. أبو بكر رجع ولا لسه بالله عشان أنا بتحرك دحين وقت الصلاة رحان عندي. أنا موجود أستاذ أمين جابر موجود أنا. بارك الله. متابع. شكرا لك. أستاذ إسماعيل تفضل. السلام عليكم ومساء الخير. شكرا. أنا عاوز أسأل يعني إذا كنت فهمت صح، يعني أول شيء قال إنه بالنسبة للتحالف الوطني أو المظلة قال لقوة المظلة يعني من قوة التنظيمات المندوية في ظله. أظن قال كده الأخ المحاضر. في طرحين أنا على حسب علمي، في طرح يقول لا، التنظيمات لازم تجمد برامجها وتجمد نشاطاتها الخاصة وتسعى يعني لأمور المظلة. يعني حاسة كمان اللي سمعته من الأخ عبد القادر هو العكس، يعني بالعكس إنه التنظيمات دي تتقوى، ولما تتقوى يعني يتقوى يعني ألا ترى هنا تناقض يعني، أو كمان إذا كان تناقض هذا موجود يعني فعلا على في ساحة التحالف الوطني، هل يكون هذا العنصر لإضعافه أو لشلله لشلل اللي قاعد يعاني منه؟ هذا هو سؤالي وشكرا. شكرا لك. تفضل أستاذ عبد القادر. لا تعارض في الموضوع. يعني هو لو احنا استطعنا
يعني وده الكلام أنا قلته قبل شوية برضه، قلت يعني لابد أن نهتم بالمظلة العامة وندعمها بكل الكوادر والإمكانات والقدرات حتى تشق طريقها إلى الأمام وتكون عندها الكفاءة والفاعلية. تمام. لكن انشغال كل تنظيم بنفسه ويترك المجلس الوطني ولا يعطيه يعني قدر من الوقت والاهتمام، هذا طبعا لا أحد يقول به. وحتى الطرح الثاني ذكرته هو في هذا الاتجاه، أنه إحنا يجب يعني عملية التجميد هي فيها شيء من الصعوبة، لأنه المجلس الوطني أصلا عضويته كلها تنظيمات هي، فهذه التنظيمات أصلا هي مكتسبة العضوية على أساس أنها تمارس نشاط سياسي وتنظيمي، ومتى ما فقدت يعني هذا الشرط تلقائيا المجلس الوطني فقد عضويته يعني. فوجود التنظيمات وفعاليتها لا يتعارض أيضا مع تفعيل المجلس الوطني وإعطائه الأولوية باعتباره المظلة الوطنية العامة والتي تخدم الأهداف العامة. أما التنظيم فهو في حد ذاته ممكن أن يعطي بعض الوقت لبرامجه الخاصة، لكن ليست على حساب البرامج العامة. فنقلب الأولوية تبقى للمظلة العامة، ثم بعد ذلك الأولوية برضو للتنظيم الخاص. لكن أي عضو غير صحي ويعاني من أزمات في نفسه لا يستطيع أن يعمل في داخل المجلس الوطني بالصورة المطلوبة، باعتبار أن عضوية المجلس الوطني هي عضوية تنظيمات وكيانات يعني، وليست أفراد يعني. والفكرة بتاعت الجبهة المتحدة هذه يمكن أن نحشد لها كل الأطراف، ليس بالضرورة يعني التنظيمات تجمد نفسها تماما يعني، لكن التجميد هنا ليس المقصود منه هو التعطيل تماما، وإنما التجميد هو تجمد بعض مشاغلها التنظيمية لتوفر هذا الوقت وهذا الجهد للمظلة العامة. هذا هو كان المقصود من مسألة التجميد، فليس هناك تعارض. بكر سيد حتونا استاذ اسماعيل انتهي بالنيره انا كمت حجي سميع يا زنبركو كاب استاذ عبد القادر حامد اتن بارتتات مدباتن كحيله نتي هغراو بايتو خا ناب مدباتو كحيله مالتي بلالو الكايلو انا سمعكو قد محجيجن اتن بارتتات مدباتن دسكيلن نتي نقفتات ناي هغراو بايتو كحيله تباهيلو نيرو قد محجي حجي سمع خوجن عن صاريو كما يوتي قداي زي إلو تحتكم يا نيرا أستاذ عبد القادر يبلالو أنت إلو زو قداي زي أمانغو تي ناي نتفتات ناي تبارتات مانغو تي ناي هجراو بايتو زخون أنت فيليلي يبلون مخنياتو تن تي تسمع معنا نور زنبرنا تن بارتات قال كفال نايتي نتفتات دسكيلان أبنت فتاتنا هجراو بايتو كساتفا نتي عمامات ناتو كفت سما يتباهيلو نيرو ونتي مدباتون خاقل كفالاتي دسكلا نسا بتي بارتتات خالتي أبتي حتي هجراو تسلال ناي هجراو بايتو زلوان نتفتاتن بقبو انت تسلاسيلو نتي هجراو بايتو حيلي هبو أبو الساتف خا يتوم حلفتي هون ويتوم مرحتي ويتوم مدبات بتبارتات بتي انت عشمو كفت سمس لزخل بزح أقام يبولون في اللي بزح يبولون أمانغوزي من نايتون نبارتات هون وينايتي هجراو كدان اتخالي كل مدبات مدسكال كل أبحنتي جنبار كساتف زي أكلات نايتي تقاومتي زباهل زلو زي مسجزة كان بطحون متساعي كحسبوا يخل اتزال لنا يو جزاجن قال مدابات نايتهم بارتات تدسكيلو نبتهم حقراوي بايتو كنحيل مداباتو كنحيل أبو كن ساتف يزيو تباهيلو نيرو مثلا نيلو وشكرا. شكرا لك. صدق خير ياسين. صدق خير. أيوة مساء الخير. مساء النور تفضلي. أهلا. أولا تحياتي لكم أستاذ أبو ناصر، وتحياتي للحضور وتحياتي للأستاذ عبد القادر حامد
وأشكره شكرا جزيلا على المحاضرة القيمة واستفدت كثيرا. سؤالي هو أنا في الموضوع ما يخص أثيوبيا كدولة فاعلة في المنطقة، يعني من خلال الموقع يعني خاصة سكان الكبيرة ودورها وكذا يعني. والسؤال هو إنه يعني بما أنه أثيوبيا فعاليتها هو يمكن قد تكون بعض الدول تحاول فرض هذا الدور وسلب الدور من الدول المطلة، يعني من خلال، وأثيوبيا من خلال موقعها ما عند المنفذ البحري حتى تلعب ويكون دورها دور فعال يعني. فهل هذا الدور المفتعل يعني، ونحن عارفين علاقتها في المنطقة ذاتها يعني، فهل هذا الدور المفتعل هو مثلا الرؤية بتاعت الأستاذ عبد القادر أو رؤية القوى الوطنية نفسها يعني، ولا هو دور أصلا مفتعل والمحاولة من سلب هذا الدور من دول أخرى على حساب الدول الأخرى يعني؟ فما بعرف الاعتراف بهذا الدور المفتعل أم هو يعني، حبيت بس أوضح النقطة دي يعني. موقف القوى السياسية بتاعتنا نحن، وخاصة الأستاذ عبد القادر وضح إنه فعالية هذه المركزية دولة مركزية ولها فعالية ولها دورها، وبالتالي السلام اللي يأتي إنه ممكن يأثر على الدول، ولكن نحن لا نرى من أثيوبيا سلام أصلا يعني عبر التاريخ. فكيف انقلبت هذه المعادلة؟ شكرا. شكرا لك. ولا في ترجمة؟ تفضل. طيب، بالنسبة للدور، طبعا الغرب عموما من زمان والى اليوم يعني، انتم لو تلاحظوا في فتره تقرير المصير كانت دائما كل الدول الغربيه يعني بما فيها امريكا موقفها كان مع اثيوبيا، وفي رغبه امريكيه ورغبه غربيه في ان تكون اثيوبيا هي الدوله المحوريه. دي طبعا رغبه اكيده هي، ولكن ايضا هذه الرغبه مبنيه على واقع كمان يعني. اثيوبيا الان هي مع توجهاتها الثقافيه وهي من حيث الامكانات البشريه وكواقع سياسي ايضا فيها مقر منظمه الوحده الافريقيه وغيره. هذا واقع طبعا. هي الان يعني من حيث القوى البشريه ومن حيث المساحه ومن حيث الامكانات هي يعني فعلا يعني لفتت الانظار، وبالتالي وتاريخها برضو زمان، ويمكن كل الاتفاقيات والتسويات السياسيه التي تمت في ايام فترات الاستعمار في التنافس والنفوذ في المنطقه كانت اثيوبيا طرف رئيسي يتم التشاور والتعامل معه. فهي اصلا فرضت وساعدها الواقع الذي هي عندها برضو كمان من الكثافة البشرية وغيرها في أن تكون يعني مؤهلة للقيام بهذا الدور. نحن الآن يعني لا يعني هذا أنه يعني هي خلاص يعني نتماشى معها في ابتلاع لأريتريا. إذا كانت هناك أي أفكار لابتلاع أريتريا فنحن لسنا معها يعني، لأن الشعب الأريتري ضحى 30 عاما وسيقاوم أي محاولة للالتفاف على استقلال أريتريا وإعادته من جديد إلى التاج الإثيوبي أو غيره. فهذا الأمر طبعا مرفوض تماما، وستظل المقاومة والرفض بصورة مستمرة. لكن هي كدولة جارة ولها وجود وهي أساسية في المنطقة، نتعامل معها وفقا لمصالحنا ومصالح شعبنا في أريتريا يعني. وهذا التعامل لا يتوقف بس على إثيوبيا فقط، بل مع دول الجوار، وتكون العلاقة هي بدل تكون علاقة صراع واحترام وإلى آخر، تكون علاقة بتاع التعاون وتكامل ما أمكن، لكن ليس هذا على حساب أريتريا والتفريط في أي شبر من شبرها
سواء كان يعني محاولات الحصول على منفذ بحري، هذا طبعا يعني مرفوض بالنسبة لنا كتنظيم، وأظن هو مرفوض بالنسبة للشعب الأريتري ككل. نحافظ يعني نحن مع الحفاظ على وحدة أريتريا جغرافيا بما حصل لها من استقلال وسيادة في منطقة وإقليم جغرافي معين. هذا الأمر لابد أن نحافظ عليه، وهو مكتسب وضحينا من أجله ولا ينبغي التنازل منه أبدا يعني. شكرا لك. أستاذ أبو بكر. እታ ሕቶ ካብ ኡስታዝ ኣኽያር ዝመፀት እንታይ እያ ትብል ብዛዕባ ናይ እቲ ዓብዪ ተራ ንኢትዮጵያ ክትፃወቱ ትኽእል ኣብታ ከባቢ ዝበልካዮ ንሳ ዓባይ ሃገር እያ ሃብቲ ብህዝቢ ይኹን ብኻሊእ ይኹን በቲ ስፍሓት ናይ መሬታ እታ ቀዳማይቲ ሃገር እያ ዓብዪ ተራ ክትፃወት ትኽእል ኢልካ ነርካ። እዚ ተራ እዚ መን እዩ ሂብዋ ብኸመይ ረኺባቱ? ምክንያቱ ንሕና ከም ኤርትራውያን ልዕሊ ካብ ኢትዮጵያ ዝኾነ ሰላም ርኢና ኣይንፈልጥን ኢና፣ ዝኾነ ፅቡቕ ነገር ካብ ኢትዮጵያ ርኢና ኣይንፈልጥን ኢና ብጀካ ኩናትን ግፍዕን። እቲ ተራ ክትፃወቱ ቀዳማይቲ ሃገር ክትፃወቱ ትኽእል ከባበይ መፅኡ ብዛዕባኡ ክሓትት يدل زلخ إلى أستاذ أخيار ياسين. أستاذ عبد القادر انتهى إلوا نحن مجمريا إتي أب وقعاوي زلو أبتا إثيوبيا كابت انتي عباي هجريا أبو زلو ولا إتم أب تاريخ زمتو تي حيالو جزاتي مس إثيوبيا أبتا قدايزي ناي حبار ريتو مس أي ما خروني روم أبتي زلو أب جزء ناي فيدريشن خا أب حمساتات تي توزد سقمتي ني رابحة إثيوبيا وحيال هجر سلزخونت ناي جدا إريترا بتحتيا بجزء ناي فيدريشن ناي 10 عامات بتخون هاللوا تباهيلو بدحريو ناي تي تجبر سمع خا فريسو إثيوبيا نتا إريترا بملأ تقليلاتها أنا حنتي زوبنا تغيراتا مخنياتو إتي أطمامتا نايتهم هجرات معراب بملو نإثيوبيا كم وساني هجر أبت خباب زلا بحزبي يخون بهبتي يخون بخالي نجاراتيو معها يوم كم وكيل يرقوا سلزي أبايتا زلويو نحن خا كم إريتراويان إتي أطمامتا زي أبزو وانزي كن غيروا وي كن زخونو كن غيروا سلزي نخيل أبزي قداي زي أزجاي نهجرنا أنتو خينو أب قداي ناي ناتنا إريترا أب قداي لاونا إريترا أب قداي ناي بحري نابو يسحب أنتو خينو نحنا كنقاومنا ومرقصينا فلوت يو أبزو قداي زي أنصاروينا حزب إريترا خان لاونا تهجروا تنكف أب بحري يخون أو ودبات يخون أب كالي يخون إريترا رساز خالات هجريا رساز خالات لاونا سلازلوا نعاهو تنكف نجر انتولو نحنا بملؤ نقاوم ولا بحجة عامتات كان قال سلزم خيل زوج دايزين عنا أسقاي أيكونن جن تزلو أبايتها زلو كاب حمساتها جميرو زي حجرات أفريقيا تي قندي بوتناتو أديس أبابا يزلو إثيوبيا يزلو توم عبيت حجرات خا مس إثيوبيا يما خرون تكونتات نايتي رجعت نايتي زوبا أنت حسيبهم مس إثيوبيا يوم زاربو زخونه كناتات حما كناتات إثيوبيا أنت تفطيرو خا نهم أسقاي سل زخونه نسلامين رجعت إثيوبيا يوم زحسبو نحنا خا كم نايشتو حجرات أبتكبابي نزلنا لو نتنا كن حلو شير مسؤوم مكبر مسؤوم سمعنا سلام مكبر مسؤوم نايرب حتاتنا نايرب حتاتهم حساب نتي سلام نتي زوبانا كخون بخموينا نحسبنا سنة حساب نبلينا زلنا نبر ناي لو نتنا تنكف وين لو تهاجرنا زحسب كجزء زحسب جزءات انت متيون احنا نهاجرنا كنا زحنينا نهاجرنا نقالة سيبلا الأستاذ عبد القادر. شكرا لك. أستاذنا أبو وفاء. يا مرحبا. في ظل دعاية النظام التشويهية للعمل الإسلامي الإريتري وجهد الكثيرين بفكر العمل الإسلامي الإريتري والطرح السياسي للعمل الإسلامي، فده بيستدعي استحضار المراجعات الفكرية للعمل الإسلامي. فما هي آخر المراجعات الفكرية والسياسية لمكونات العمل الإسلامي الإريتري؟
والله يا اخي ما اظن في مراجعات كبيره يعني واساسيه. اذا كانت المراجعات انت تقصدها في اطار طبعا استاذنا السياسي العام. في بعض الناس توقفت في مرحله الحركه الاولى، وبعض الناس متوقفه في محطه التشويه اللي كان بيقوم بها النظام بالعصابات اللي كان بتقوم باسم الجهاد وترتكب جرائم في الشعب الإريتري. ففي اشياء كثيره جدا صراحه يعني الناس يعني ما مواكبه فيها، فبالتالي نعم تفضل. ايوه، هو المراجعات. استاذ صلاح انا ما سمعت السؤال. السؤال استاذ يعني الاستاذ انا في ظل دعايه النظام التشويهيه. ايوه انا السؤال ما سمعته لان النت كان. ايوه طيب في ظل دعايه النظام التشويهيه، دعايه النظام التشويهيه للعمل الاسلامي الإريتري، وجهز الكثيرين فكر العمل الاسلامي السياسي ده بيستدعي استحضار المراجعات الفكريه والسياسيه لمكونات العمل الاسلامي الإريتري. فما هي اخر المراجعات الفكريه والسياسيه للمؤتمر الاسلامي؟ تفضل. هو المراجعات هي مراجعات غالبا سياسيه هي وليست فكريه. غالبا هي سياسيه وليست فكريه، يعني فكريه بمعنى كتنظيم ما زلنا محتفظين نحن بمرجعيتنا الاسلاميه وفكرنا الاسلامي وكل شيء، ونعتقد بانه الدين الاسلامي ده هو دين فعلا يوجه في كل مجالات الحياه. عنده رؤيته في الاقتصاد، عنده رؤيته في إدارة العمل السياسي، عنده رؤيته في القضاء، عنده رؤيته في الأحوال الشخصية، عنده رؤيته في التعامل في العلاقات الدولية، عنده رؤيته في حاجات كثيرة جدا. كويس؟ فهذه الأمور لم يحصل فيها تراجعات يعني. كما أن لكل تنظيم له أيضا أيديولوجيات وأفكاره الخاصة التي ينطلق منها في تأسيس رؤيته السياسية وبرنامجه السياسي وهكذا. فهذه موجودة، لكن المراجعات التي حدثت هي مراجعات سياسية، وأظن هذه تحصل بتغير الأحداث والأحوال السياسية. وواحدة من الحاجات اللي إحنا زمان كنا نؤمن بأنه مسألة العمل العسكري يعني لابد أن يكون موجود في كل الظروف والأحوال، لكن بعد أن حصل في صعوبة في الأمر ده فالناس رأت أنه لا تستطيع أن تقوم بهذه المهمة العسكرية، وبالتالي رأينا أن نركز على الجانب السياسي والإعلامي. إذا كان هناك من عمل عسكري نريد أن يقوم فيجب أن يكون عمل عسكري موحد، بمعنى على مستوى المعارضة الأريترية ككل، حتى يكون هذا العمل العسكري هو نواة وبديل للجيش الأريتري في داخل أريتريا إذا دخلنا إن شاء الله. أما أن يكون هناك يعني مجموعات كل مجموعة لوحدها تقيم عمل عسكري وتبقى هذه المسألة اللي قدام حتكون فيها إشكالية، لأنه كل واحد سيحتفظ بسلاحه وبمجموعاته، وبالتالي ستكون هناك حركات ومجموعات مسلحة إلى آخره يعني. فهذه واحدة من الأشياء اللي يعني حصل فيها نوع من التغير. إضافة لذلك أنه يعني أما موضوع التعايش والمشاركة كل الأطراف فهذا أمر يعني كنا نؤمن به سابقا وما زلنا يعني لا نريد إقصاء أي طرف من الأطراف لأسباب أيديولوجية فكرية. الجميع أريتريين وكل حزب وطني أريتري له أن يعرض برنامجه بما يراه هو، لا نكون أوصياء على الآخرين بمعنى نقول لا بس الموضوع للإسلاميين فقط أو كمان للعلمانيين فقط أو لغيرهم، لا، كل واحد بيعرض بضاعته. لكن متى هذا العرض سيكون إن شاء الله في مرحلة الدولة، يعني حينما ندخل وتكون المرحلة الدستورية والانتخابات وكل شيء، فكل حزب يعرض بضاعته وبعد ذاك نؤمن بما يراه بما يختاره الشعب ونسلم به. لكن من البداية أن نقصي أطراف لأسباب أيديولوجية أو لمرجعيات فكرية معينة ونحتكر ممارسة السياسة لمجموعات معينة أو أحزاب معينة، فهذا طبعا لا نراه وغير صحيح. فنحن نؤمن بأن كل أي طرف أريتري
له الحق في أن يمارس حقوقه السياسية بالطريقة التي يراها، وتعرض على كل الأريتريين. فإذا اختاروا برنامجه فأهلا وسهلا، لأنه نؤمن بالتداول السلمي وبالطرق السلمية وغيرها. شكرا لك. الله يجزاك. أبو بكر. يلا إتا حتى أنت يا تبنيرا بزعبا إتي منجستي أسمرا تبلو زلا أنصارنا زخون من قصقاص إسلامي ومن قصقاص ناي بوليتيكا أنصاركم بزحيو زرباتات يو ناي تكافؤكم يا زلا بخمي يخم ترؤوزي قدايزي بزعبا ناي زين السوم زبلو أنصارون تايما محياشكم تقبروا أبتانا أي مدابات ناتكم نايتا بارتيناتكم يبلو حتيتو استاذ عبد القادر انتاي زميل زلو بزعبا نايزي قدايزي نحنا مجمريا بيننا عين سرحنينا مس كالوت بارتيتات نناتهم سنة حساب زلو مسؤومين نسرح تي تسمع معنا له زلنا ناي نعنا كلاتنا زما حدادر نعتنا كلاتنا تسمع معنا له قوام سلزلو نحنا بزعبانا إزي قداي إزي مسكالوت يا شير غيرنا يانا تي سما معنا له تفرمنا له نأمنا له بوك نسرحنا متعينا يكون ويا بهجرنا تات متزلق قوامي هجر متصرحت بهجر تمرا محدادر هجر انت تسريحو مدبات بوينا كنساتف كم سبنا يبلالو مالتي كم زخولو بارتي اتي ممحياشات نقبرو انتخينو مستوم كالوت نسما معلو زلنا أبوليتيكاوي زي تتكوريو أبكالي إن الطفاتات ناي حساباتنا بزعبا ناي بارتيناتنا بزعبا ناي حسابات ناي أسلام تمركيزو زلو زي نحنا بريئتناتنا ناي قطبا يكون ناي كالي يكون ناي بوليتيكا يكون ناي كالي كل ذا تقاللي سلزلو أبتا ناي هايمونوتنا بوئينا أبتا بارتيناتنا نعوينا نأمن مسكالي شير انتغيرنا جن مستوم خالوت شير نقبرا أبقوداي ناي بوليتيكا كله نعانا زم حدادر كل بارتا زم حدادر تسمع معنا له زفرمنا له بوينا أبناء قداي بوليتيكا نقاصاقص إتي منقصة تولو زلا نحنا تولو زلا بو يعني قد سنية مقنيات نسا علامة اللهم نزي قداي إزي بزعبو ناي كما يقول كان زي اللي نقرات العيل كان ككاف أنا زحسب زلو منقصتي نحنا بزعبو بزحين قد سنينا نمطائي كم تام محياشات زجبرنا ينقر انتلو قدم إن زخونو بارتي نايتهم تقاومتي ناتو التحدرات نيروم ناتو معسكرات نيروم نايتو مدابات ناي والتحدراوي سرحات نيروم مستيجي زي إذا قداي زي كديسكال الله تباهيلو مس كلهم بارتات تسمع معنا وناي والتحدراوي قدايات دسكينايو من تايا توكيرنا أبناء بوليتيكاوي من قصقاص أبناء ميديا من قصقاص هنا توكيرنا نسرح هنا زلنا أبناء والتحدراوي كنحسب من تخوينا نبيننا يكوننا نقبرو مغنياتو زخونة انتاينا أمن زخونة بارتي وي زخونة كفال ناي بوليتيكاوي سرحات ناتو والتحدراوي تخوينو ناتو والتحدراوي معسكرات ناتو والتحدراوي حيلي انت غيرو أما تاي أب إيرترا مس انتاي شجرك فتريو نناتكا والتحدراوي حيلي معسكر غيركا أبكالي كينات كينا أتو حداوي كينات كيف تم ناي والتحدراوي سرح انتخينو كلهم زيهم كلهم بارتات ناي تقاومتي نحادي والتحدراوي علامة زخون حيلي تتفطيرو كم سبنا كم كلهم بارتات نستاتف حيلي ندقف شعو عدنا مسأتنا هجرنا ناطع مساوطانا زي حيلي زي سراويتنا إريترا كخون نمنه كل ذا ساتف كل ذا بقى أبوليتيكاو نطفت تخينو تقوى بقوام تم حدادر هجر انت تفطيرا شعو كم سبنا كانوا ودادرينا مداباتنا ان حزب كنا قال حينا حزب خا بتا مداباتنا بتازر او امنت انت احديرو منا كم سبنا كانوا ودادرينا نطفتات خا تي حزبي زدقفو قعوتيو زي انا عملنا الله نحنا مصاي هجر اريترا بلا الاستاذ عبد القادر حامد. شكرا لكم. استاذ ابو احمد صلى احمد. شكرا اخي صلاح الدين ابو ناصر، وعبرك الشكر موصول الى الضيف الكريم الاخ ابو وفاء عبد القادر حامد، وحقيقه احييه على هذا التبيان وايضاح راي المؤتمر الاسلامي الاريتري وطرحه لمفاصل ومحاور عنوان الندوه المتعلق
بالتطورات الراهنة في القرن الأفريقي وإريتريا. وكذلك والله أحيي الأخ أبو بكر الصايغ على دور الترجمة الموفقة حقا التي أضافت للندوة عمومية المعرفة والمتابعة، وذلك ما يميز مبدأ هذا الجروب حوار لوعي مشترك. ثم ضعني أنتقل إلى استفسار أو استفهام أو التعرف على صورة أو تفسير أشمل وأوضح بالنسبة لما أشار إليه الأخ عبد القادر حامد في الذي يختص بدور السودان ومدى حتمية دوره في تحقيق يعني أي تغيير وإصلاح في إريتريا. استفساري يمكن لو يعني بصراحة شوية مستفهم، إذا كان يوضح أكثر هل فعلا السودان له هذه المقدرة. ربما يكون السودان أخي عبد القادر عامل من العوامل المساعدة كما كان إبان الثورة الإريترية في مرحلة الكفاح المسلح. لكن ماذا يعني الأخ عبد القادر من حتمية بأنه لا يمكن، لأنه وردت العبارة هكذا، وإن كان في الترجمة شوية تلطف الأخ أبو بكر يمكن استحسن شوية، لكن التعبير ورد بمعنى أنه لا يمكن أن يتحقق أي تغيير وأي إصلاح في إريتريا بدون دور السودان. فأنا ما أعرف هذه الحتمية يعني تفسيرها عشان يوضح، لأنه النتيجة الماثلة بالعكس أمامنا هي صورة عكسية، بأنه لا يمكن أن تكون هناك حلول في الوضع السوداني وإلا بالاستعانة بالنظام الإريتري، وهذا أيضا ورد ضمن المحاضرة فيما يعني مبادراته ووجوده وحضوره في إطار مشاكل السودان. فما أعرف يعني كيف يمكن إنه ما ممكن يتحقق تغيير بدون دور السودان. فدي الدائرة شوية مراجعة. وأنا أقول أيضا هل فعلا الأخ عبد القادر يرى للسودان أو في كل سياسات الحكومات السودانية استراتيجية ثابتة واضحة في التعامل مع إريتريا ما بعد التحرير والاستقلال؟ وأشكرك. شكرا لك أستاذ وفاء. شكرا على الأسئلة والملاحظات. يعني أول حاجة، إذا كان أنا فعلا فهم من كلامي أو قلت ذلك يعني الموضوع بالحتمية، فهذا طبعا يعني غير صحيح. أنا يعني الحتمية دي غير موجودة يعني فعلا، وملاحظتك في محلها. لكن السودان هو عامل رئيسي وأساسي، عامل مساعد كبير جدا في أي تغير يمكن أن يحدث. ما أقصد من ذلك اليوم يعني، وإنما يعني أي دولة تريد أن تحدث تغيير يعني فلا بد، إذا كان هي تواجه نظام ديكتاتوري استبدادي، يجب أن تبحث من أقرب منطقة تنطلق بها لإحداث هذا التغيير. وحتى الدول الكبرى الآن إذا أرادت أن تواجه يعني في منطقة ما يعني نظام معين أو عمل معين، فدائما تحاول أن تكون قريبة من موقع المواجهة حتى توفر لنفسها الكثير من الجهود. وفي هذا الاتجاه السودان يعتبر هو أنسب بلد، باعتبار زي ما قالت أختنا أخيار أظن مش كده، أنه بيننا وبين إثيوبيا أصلا كان في مرحلة بتاعت استعمار، وما زالت هناك البعض من الإثيوبيين يراودهم إعادة إريتريا إلى حظيرة إثيوبيا كدولة، وإن كان هذا الموضوع الآن صعب ومتعسر أصلا. عموما يعني أنا لا يعني حتى إذا كان قلت ذلك فهذا طبعا غير صحيح، أنه ما في حتمية في أنه بدون السودان نحن ما نقدر نعمل أي شيء، والسودان هو أساسي، هو عامل رئيسي وكبير جدا. وأنسب دولة الآن للانطلاق لأي عملية تغيير عن قرب ومن تماس هي السودان.
والتاريخ يشهد على ذلك في فترة الثورة وما بعد الثورة، حتى في العهد القريب في عهد الإنقاذ برضو كمان الشغل والمحاولات اللي حصلت والتجمع كان أول حاجة وجوده كان في السودان، ثم انتقل إلى إثيوبيا وغيرها يعني. والمعارضة ما زالت برضو موجودة، صحيح هي ما تستطيع أن تمارس عملها السياسي بشكل كبير لوجود أيضا قاعدة كبيرة جدا من شعبنا في السودان لعملية التواصل مع الداخل في أريتريا. في عوامل كثيرة جدا تجعل السودان هو الدولة الأفضل يعني الاستفادة منها في عملية التغيير، يعني هي عامل مساعد كبير جدا. هذا ما يعني أقصده إن شاء الله يعني. بالنسبة للسودان الآن في الظرف الحالي هي غير قادرة فعلا أن تقوم يعني أن تساعدنا في هذا الاتجاه. الآن غير قادرة، فهي مشغولة بنفسها، وهي زي ما قلت يعني النظام الأريتري نظام أسياس هو الأكثر قدرة على التأثير على السودان من السودان على أريتريا. والسودان أصلا اليوم ما يفكر في أي تأثير على أريتريا ولا على يعني الدفع باتجاه التغيير لهذا النظام. هو يعني كون النظام ذاته يعني يسقط منه بهذه الطريقة وبهذا المستوى، بالنسبة له دي حالة مريحة وسيستمر عليها. لكن أنا أقصد يعني بنظرة عامة، يعني بنظرة عامة العوامل المتوفرة في السودان يعني المفيدة والمساعدة بدرجة كبيرة جدا غير متوفرة في أي مكان آخر. وأي عملية تغيير يعني قد عن بعد في البلدان البعيدة تحدث بعض التأثير، لكن لا تحدث التأثير الكبير الذي يحدث بالانطلاق من دولة مجاورة. هذا ما كنت أقصده. والشعب السوداني أيضا يعني جزء كبير منه بحكم التداخل وكذا يتعاطف مع الشعب الأريتري ومعاناته. والاستراتيجية، هل هناك في حضور مثلا حضور استراتيجي أو تفكير لحضور استراتيجي للسودان؟ لا السودان ما عندهم ده صحيح. السودان أصلا هو بيتحكم على أمزجة الأشخاص أكثر من استراتيجية يعني تنطلق من دولة. ولذلك حتى في الإنقاذ كانوا على اختلاف، يعني الحزب الحاكم على اختلاف بين يعني رأيين. رأي يعني يقول نحن نتعامل مع النظام الأريتري ونطبع معه العلاقات ونحل معه كل الإشكالات، وطرف آخر يرى بأن هذا النظام هو مشكلة هو ولن يعني سيحدث لنا إشكالات وله ولا بد أن يعني نقف ضده يعني. فهم دائما كده يعني. فعلى كل حال الرأي السائد دائما هو رأي الرئاسة أو القصر الجمهوري كما يقال في السودان، هو الذي يسير الأمور. ولذلك تلاحظ في مراحل التاريخية المواقف تختلف من حكومة لحكومة تجاه التعامل مع القضية الأريترية. فليست هناك استراتيجية ثابتة. وممكن السودان يعني هو السودان لنفسه ما عنده استراتيجية الآن ثابتة لحل مشاكله ولتأسيس دولته والانتقال بها إلى مستوى أفضل وحكم راشد، ما عنده. فلذلك هذا الأمر لا يعول عليه. لكن أنا أقصد من حيث الفرص، فرصة السودان هي بالنسبة لنا أنسب وأفضل، حتى وإن كان السودان بيمر بظروف سياسية صعبة، يعني في مساحات ولو ضعيفة جدا يمكن أن نتحرك ونستفيد منها في التأثير على الوضع في الداخل. هذا ما أقصد. أشكرك. شكرا جزيلا. أستاذ أبو بكر. مرحبا، أهلا وسهلا. أستاذ أبو أحمد، شكرا على الثناء. بزعبانا كنتات ناي سودان تزاريب كم تانا سمعكو سودان ناي جدن أبتا قداي ناي إريترا كساتا فلو تكن أحدث انت خوينا أبع زخون لو تكمت انت خوينا بإريترا سودان ناي جدن كساتا فلو زي أنا جدن زيا كاب منتايا تبقيسا مخنياتو أبتن ريو زلنا كنتات مستي زلو كنتات حجي متتاو ناي منغستي إريترا نرينا زلنا بقداي ناي سودان بأنصارو خا منغست السودان زخونو متتاو بقداي ناي إريترا أي تقبرنيا. ስለዚህ እዚ ናይ ግድን ከባቢ እያ ዝመፀት ይብላሉ ሓቲቱ እታ መልሲ እንታይ ነይራ ኣነ መጀመርያ ኣነታ ናይ ግድን እንታይ ኢለ እያ ቅሬታ ብል ምክንያቱ ኣነ ብዛዕባ ናይ እቲ ዘሎ ዕድላት ይዛረብ ነይረ ኣብ ሱዳን እቲ ተፈጢሩ ክፍጠረና ዝኽእል ዕድላት ንለውጢ ዝመርሐና ዝሕግዘና ዝፃወት ዓብይ ተራ ዝፃወት ዕድላት ኣሎ ኣብ ሱዳን ይብል ኣሎ። ምክንያቱ ኣብ ሱዳን ህዝቢ ኣሎ ብጉዳይ ናይ ኤርትራ ዝኣምን
مبركال اي حزبي نا اريترا حزبي ولا تقاومتي ولا زخون نطفات تبلهم اب السودان كساب حجي بزحات يمزلو حجازي ترى كتصاوت زخلو እቲ ዕድላት ዘሎ ኣብ ሱዳን ናይ ሳውራና ወላ እቲ ስርዓታት ኣንጻር ሳውራ ኮይኖም ወላ ተራ ነይርዎም ወላ ኣንጻር ሳውራ ኤርትራ ገለገለ ኣብ ገለ መድረኻት ኣንጻር ሳውራ ኤርትራ ተጠው ኢሎም ነይሮም ግን እቲ ህዝቢ እቲ ዘሎ ባይታ ንዓና ሓጋዚ ነይሩ ወላ መንግስቲ ናይ ሱዳን ኣንጻር ሳውራ እንተኮይና እቲ ህዝቢ ይሕግዘና ነይሩ እቲ መሬት ናይ ሱዳን ኣብኡ ከም ድላይ ንንቀሳቀስ ነርና ምክንያቱ እቲ ኣብ ውሳኔታት ኣብቲ ናይ መንግስቲ ናይ ሱዳን ኣብታ ናይ ክልል መንግስቲ ናይ ሱዳን ዝግበር ውሳኔታት ኣብኡ ይተርፍ ኣብታ ናይ ቦታ መንግስቲ ማለት እዩ ካሊእ ንሕና ዓብይ ዕድላት ኣሎ ዝኾነ ሓይሊ ለውጢ ከምፅእ ኣብ ኤርትራ እንተኮይኑ ናይ ግድን ሱዳን ሓጋዚ ተራ ይፃወት ብዙሕ ዕድላት ስለ ዘሎ እዩ ኢላ እምበር ሱዳን ኣብታ ዘሎ ኩነታት ሕጂ ኩነታት ዘሎ ሱዳን ንዓና ክሕግዝ ዘይኮነስ ብዛዕባ ናይ ኣብ ዓዱ ዝኾነ ርእይቶ ንጹር ርእይቶ የብሉን መንግስቲ ሱዳን ኣብዚ እዋን እዚ ኣብ ናይ ሓድሕዳዊ ሽግራት ኣትዩ ስለ ዘሎ ንዓና ዝኾነ ግን ንመጻኢ እንተሓሲብና ዝኾነ ለውጢ ኣብ ባይታ ክንንቀሳቀስ እንተሓሲብና ሱዳን ዓብ ተራ ክፃወት ስለ ዝኽእል ሓጋዚ ተራ ክፃወት ስለ ዝኽእል እያ ብኸምኡ እያ ኢላ እምበር ብካልእ ኣይኮነን ናይ ግድን እንታይ ኢለ ያቅሬታ ይብል በአንጻሩ ሓቲቱ መጀመርያ ኢሉ ስትራቴጂያዊ ኣጠማመታ ናይ ሱዳን ብዛዕባ ጉዳይ ኤርትራ ክሳብ ሕጂ ዝኾነ ስትራቴጂያዊ የብሎም ሓቀኻ ይሁ ኢሉ ሱዳን ኣብ ወላ ኣብ ግዜ ሳውራ ይኹን ወላ ሕጂ ዝኾነ መንግስቲ ኣብ ሱዳን መፅያ ንኣኑ ጉዳይ ናይ ኤርትራ ዘይኮነስ ወላ እቲ ጉዳያት ናይ ሱዳን ብስትራቴጂያዊ ኣጠማምታ ክፈትሑ استراتيجية وطن أوصيهم نبدايات السودان تشجرات ناي السودان كفتحوا إلهم أي حسبون يوم اتزلوا ناي ببي جزيو قالوا السناتو سانيتات يوزو بتاو السانيتات يوم زمرحوا مالتيو ممرحيتات يوزكايد مبر وساني استراتيجية وطن يقولهم سلازي إن إريترا كحجزو وي إن إريترا انتاي ترى تتعاوت معاهم إلهم بكل شنخاتو استراتيجية وطن أوصيهم سلازي فلتو نحنا حجازي نجارات الله تعبي ترى تتصاوت كنا قصاقز نخرج له بايتا سلزلو إلى أمبر نخاله يكونن إلو شكرا شكرا لك صدر رمضان شكرا يا أخ أبو ناصر مسموع صوتي إن شاء الله مسموع تفضل أول عندي بس كده حاجة فنية كده لاحظت لها في المشاركة في اثنين ياسين عثمان وفي ابو احمد وفي صلاح علي احمد انا زي كان عندي فكره انهم الاثنين دي حاجه واحده يعني اذا غلطان صلحني بس حاجه عابره كده كلهم مشاركين في الزوم دي واحده هي المداخله حقتي انا هو طبعا الراي الرسمي هو طارحه اخونا عبد القادر ابو وفاء اظن ابو حازم قبل سالته انت ويكون موجود بس الفهم كعضو في المؤتمر الاسلامي في قضيه الحرب دي اذا فيها اي تصليح يكون الراي ابو وفاء ويمثل التنظيم في نقاط كده حسيت بها تحتاج توضيح. أول حاجة في موضوع موقفنا من الحرب الموجودة في أثيوبيا. الحاجة المؤكدة بالنسبة لي أنا في طرفين في المعارضة الإريترية نقيضين الاثنين ما يمثلوا وجهة نظر المؤتمر الإسلامي. الطرف اللي يقود أماني الإياسو والمجموعة اللي معاه اللي بترى نحن مع التجراي نخش بحرب بجيشهم بقوتهم بس كيف ندحر النظام ده ونتفاهم مع التجراي ده أكيد ما رأي المؤتمر الإسلامي. الرؤية الثانية دي طبعا من حقهم كمعارضة إريتريين هم من حقهم يعبروا عن نفسهم ولكن المؤتمر الإسلامي في الرؤيتين دي المختلف. الثانية الرؤية بتاعت الوقوف مع النظام بالمجان بحكم شنو؟ الوطن في خطر والدفاع عن الوطن والدفاع عن كده والوقوف مع الدكتاتور بدون المسوغات. المسوغ الأول إنه في خطر على إريتريا داهم. النظرية دي في المؤتمر الإسلامي ما وصلناها خطر داهم يحدد الكيان الإريتري بهذه الطريقة. الموضوع الثاني الزول الآن الماسك الوطن والعامل فيها هو سيد الوطن ما وجه نداء لأي جهة مع أنه أحيانا قضايا الوطن ما تنتظر نداء من أحد لكن كإجراءات في نداء فما في توجه نداء أنه الوطن خطر من قبل الدكتاتور. ففي ناس
يعني وقفوا الوقفة دي ومن حقهم، لكن ليس رأي المؤتمر الإسلامي. إذن النقطتين ديل النقيضين ديل المؤتمر الإسلامي موقف ما معهم الاثنين ديل. المؤتمر الإسلامي موقفه موقف المجلس الوطني. التفصيل البسيط الموجود فيه إنه كان حتى اللحظة ويانا تجراي الحزب الحاكم مع كل ما فيها من سلبيات، مع كل ما فيها من أشياء، حتى اللحظة كتنظيم ويانا تجراي ما زال معترف باستقلال إريتريا وبسيادتها كتنظيم رسمي. ما طلع ده النقطة المهمة جدا في التعاطي السياسي. لابد يكون تحليلك صح، إنه حتى الآن ويانا تجراي ما طلع منها أي كلام بالتنازل أو بالتراجع عن حق إريتريا في الاستقلال. ده برضو موقف له يحسب لي قدام. الثاني دخول القوات الإريترية في استرجاع بادمة عندنا نحن مسألة شرعية. لو قام بها النظام يعني قام بها دي نحن نتفق معه فيها، لو ما قام بها كان المفروض يقوم بها. فكان رأينا في الحرب دي يعني حماية أرضنا والوقوف ضد الاعتداء إذا حاولوا التجري يدخلوا علينا نحن، واسترجاع بادمة دي نحن بنجيب فيها. ده موقف بالنسبة لنا شنو يعني واضح. ده الرؤية حقتنا في المؤتمر الإسلامي. بعد ذاك طبعا تبقى المسألة سياسيا على مدار، لكن دي حبيت أوري موقفنا المختلف من النقطتين الأوائل. والشيء الثاني موضوع ويانا تجراي، والشيء الثالث في ماذا نجيب في موضوع الوطن في استرجاع بادمة، وفي نفس الوقت الوقوف يد واحدة إذا تم الاعتداء على إريتريا. إذا تم الاعتداء على إريتريا بصورة واضحة حنجيب نحن مع الوطن. لكن دي تقريبا النقطة اللي حبيت شنو أوضحها بالنسبة لإضافة لما وضحه أخونا أبو وفاء وأخونا أبو حازم موجود وآخرين موجودين في الرؤية بتاعت المؤتمر الإسلامي. وشكرا جزيلا. شكرا لك أستاذ أبو بكر ساير. وطبعا تعقيب هو أو إضافة. لا تعقيب. أستاذ رمضان انتهي بالنيرو بزعبان هي تي استمهروا قال نقطات وريدي مزلو تي استاذ عبد القادر زبلو نايتي بارتي زوكل بخمو نردو مالتيو جن انا قال ريتوتا تلني ابزو قداي زي ناي والقي مالتيو كم ابال ناي زي اسلاماوي قباي يبلالو بزعبان هي أبتا أبنا هجروا بايتو قداي قال بارتالو ناي أمان الرياسو يلو بزعبا أب كل حيلهم مس سراويت وياني تقرأي كساتفو وفيرهم يمزلو أب تاشمونا تومي زاربو مسوكو وفريوم مسو كل حيلهم مسوك كساتفو يمي بلالو إذا خامر قصينا هجروا بايتو أيكونن مبل كالاي خا قال كفال نايتوم ابالات نايتوم هغراو بايتو نتي منغستي رترا تبرز زلا انتايو هغرنا للاونتنا اب حدغا يزلا هغرنا اب حدغا يزلا نحنا اب كل سب كوفر له كل سب كساتف له زبل حسابات دعوه امينهم بزي زخون واغا مس منغستي رترا تطو ايدوم يمزلو وقال لك فالنا هجروا بايتو يبلالو إذا خا نايتي هجروا بايتو علامة أيقونة نايتي هجروا بايتو أي وكلنيو إذا خا كمان يوزر رأي يبلالو مبل سالساي إتي ناي سراوي تيرترا ني بعد ما محرر أنت أتيوم نيروم أنا بملو أدق فوميلو مخنياتو إزي حجاويو ني أب مريت تيرترا أب جزءات نايتي جراي سرزنا برت نعها كنا دحين أنت أتيوم نيروم أنا أدقفهم قلنا اتخالي أي دقفوني أي بلالو مبل سالسا يزخونو تلاقي لعونة إريترا رجيسو أنا مريت إريترا أتيو زواجا أنت متيو نحنا نتزلو سرعات نتزلو سراويت كندقفوينا مغنياتو هجرنا كنا دحين بلالو كساب حجين مرقصين هاي هجراو بايتو انتايو مرقصين هجراو بايتو كساب حجي كاب توم وقعاويان حلفت زبهلو ناي ويانا تقراي كساب حجي كاب افهم وي مقلت إتات ناتهم انتصار لولاونة إريترا انتصار هاجر إريترا ناصنة إريترا كابهم زخونو زربا سلازي سمعنا
إذا خا نعهم مرقتي نعهم يمزح السب مغنياتو كساب حجي أنصار هاجرنا أنصار لون هاجرنا تزاريبهم سلزي فلتو نحنا أبتا قدايناتهم نسمع مع مالتي يبلالو هاجراو بايتو كساب حجي كاباتهم زخونو أنصار هاجر إيرترا ولا أنا إيرترا زخونو حما نجر سلزي تزاربو لو نحنا رجيتهم وي بقال يخون وي بحيلي كساب حجي سلزي فتصمو إذا خان كابانا زي نخبرو نجر يبلالو أستاذ رمضان كاب أبالنا هاجراو بايتو نا إسلامه هاجراو بايتو شكرا. وأبو بكر معلش معلش صراحة أستاذ رمضان أخ أبو بكر استخان هاجراو بايتو بزحته كيركا مالتي أنا إسلامي وجباي إريترايد بدل خواني. أوكي نا إسلامه وجباي أوكي. كسن كلا شوعت شو منتج زيت أكيسكا نا هاجراو بايتو مركز تلك إسلامي وجباي إريترا مسكا. أوكي هو يقريتها تي أيوة تي زبلو تي أنا ناي هاجراو بايتو إلى زغلاسكو ناي مرغصي ناي غباء اسلاماو غباء اريتراي بارت مالتيو تي بزعبو تزاريبو نيرو يقريتها بلقا ناي لايف مترجم بزح شجرات الله ناي نت مزحال الله قال قالات مانغو يقارط ስለዚህ يقريتها بال ناي هاجراوي ناي اسلاماوي غباء اريتراي تي بزعبو يزارب نيرو بزعبا مرغصناتو مالتي يزارب نيرو هو اتاقندي افت هاجراو بايتو تامتكل ناتو مبزحتو بزناي قداي ناي اثيوبيا دوسدو سقمتتات نحنا نعون الصعوبه انا قنت زياده بفلاي ناتنا اتريئتو ناي بعل امان الإياسو مستقراي قلنا ندون تعدد بال وتاريئتو ناي قلهم هاجراويان والدبات دمابزي عدناس اب حما كونات هلومو مس ديكتاتور تطو نبلبل اذا كلت ريتو جاتن اسلامي غبا اترا ريتو يكونن زين معناتيو سلازي شكرا وضحتها. نعم شكرا استاذ رمضان وضحتها يعطيك العافيه. استاذ باشاي درينيرو اوكي كما سمع له اوكي كما لهم كما كانهم እንደገና ረመዳን ከሪም ጾም ኩሉ ጋሻ ይቀኒልና عدمتي يقنيلنا كلكم بحبرة أنا حتوناتي قرب مش ناي أخيار ناربات تزانت تخونيا أبناء إثيوبيا أقدا سنة عباي هاجر سلزخونات هابتام سلزخونات سلزي تأمتنا يكالوت عدتات ناي عبيت منقشات مش إثيوبيا سلزخونة ولا أنت صحفت ناي أفريكان يونيون أبو خون توصلنا للمخنيات هاجر هاجر سلزخونات يا زبل الزراربا بو أي برهالين مخنياتنا أشتا هاجراتون بسلام كنبران بزلون ريسورسز كاخ معبلان خيالات سلزخونة بعالم مالتي إثيوبيا عند حري أبعقرقر نوع عامتات كتكسر كوينا كونتات ناتنا خميك خوني نشتي سلزخونا مالس التايم مالتي خمو نخبر هالكام انتي أقداسنت استراتيجيكا أقداسنت صبو غيركا قديت كان يركا قدم كيح بحر مالتيو بابي الماندب كله هابتاتني عالم زحالفولو سلزخونا نحنا أقداس سلزخونا كلنا يتمتانا مالتي ولا عبيت منقستات هنا ولا تنابريجن زلوا ولا إثيوبيا ها بعبيو مالتي حجب إثيوبيا خمسة خيار زبلاتو قد محجوهم بزح كزيان الزاربلو صبو نقر مسيرنا يفلتن أب حدنا تهالو أب عقرقر هالو كل كذي عنا مستموتيو زي بزح ملكتها هالو حجي فأواج تراي زوسن ديكونسي ترى بالكسب درجاون أبالاتهم عبيتي مهوراتهم أبالات بارتيات ناتاتهم اندحر عنا تمت هرقف قف زبابرو خوينهم كل كذي بحدا قال لنا ماتي بسودان أبنت كوموجتي منا يفلتن متحبار انت دي كوينو ناتهم بحري ناتهم كسايس لا افدقس لزلهم شجر قتي منا يفلتن شجر كل ساعه باثيوبيان بتوم نعاز تحابروا حيلتات عبيتي ريجينال يكونوا ولا على امريكا يكونوا ولا بيست ويست يكونوا كلهم عبيت المنقسات مالتي سلازي نحنا ناتنا نجر انتاي كخوني بتحاده مقدي انتاي الكاميركا يلنا نحنا قداماي ون
استاذ حسن اسد دي حقي تري تغاغي يلنا ننكزت مسانا يلو ادراشا يبلنا نحنا يلو لومو نسخه لكعكم يخا تزاليب كامالتي سلازم ناتنا نجر كميك خوين يلكات تحاسبو مزخونه تازسي كميك خوين يلكات تحاسبو اتنا ايو غداي بغدايم زغبرو حيالان منغستات حبابيروم عند هاي اثيوبيا دي تعيش خوينا بصحفت كقير ايكل انديو نا افريكان يونيون ولا ناي نيويورك بعلو نايتي يونايتد نيشنز بعلو عند هاي امريكا زي تواصل خوينا مع عالم نحيل خوينا تسمع له ابكال عد خبر ايكال انديو وسان ديلس نزي كم يجيك تجبره مالتي كم يجيك تقول صوت خير ناسنا خونتات كم يكون حانتي ازيا تخلعيتك انت اندهرنا حنا زي لنا خوينا استفلالي مرقص علينا خوين ودباتنا مالتي نحنا خبل كله انت دا كم سخات قرص كان احنا سلامنا اثيوبيا ندلي انا ونكم يدل خمس سخات ولا زلخه مالتي اثيوبيا سلام كلوا ندلي حزب سلام كلوا ندلي اغرغر كي كلنا ابو ندلي وقططو كبل ندلي بسلام بزات خفتحو ندلي لك كنت نسخه زلك مرقص انا ونكم لنا مالتي اندحري اثيوبيا اب اثيوبيا زلنا عرا انا ودبات زفار على خوين قال يوم نتوقع يدقفوا امم سوياني خوينهم كاني زخونه ነገር فتحكو غبرو ابي ኤርትራ ይኹን ወላ ኢትዮጵያ ይኹን غبرو ማለት እዚ ነዚህ ወሰኑሉ ተخላ አብርሃም ገልጾ ሁሉን ባይቶ ወኪሉ ተሰማምዕና ከም ወፃና ወላ ሓንቲ ሽግር ከም ዘይብልና ይሉ ገሊጽዎ ማለት እዩ ንሳቶም ምን ኮሙ ማለትና አይኮነን ኢሎም ቶም ሸውዓተ ውድባት ዘሎ ወላ ሓሮት ዘሎ ምስ ወያኔ ዝተሓባበሩ ኮሙ ማለትና አይኮነን ኢሎም دحراي نريهم باريلنا قديفنايو انت داهم غيرهم دحراي نريو إلنا قديفنايو تخلا ابراهام يوحنس اسملاش لماني بفلاي نايت ماريكم انت تخونكم زوم اي دون نو فيسبوك واتيوم نيرم ولا بيوتيوب نواتيلو نشوعات ودبات وكيل امسيانه مرغزنا مسويانه هون كام غلاصي مقلاشيو إلو وشينو مالتي اذا ነገር ስለዚህ ተፈልጡ ዲኹም ደሓን ከም ዘለኹም ጌርኩም ተወስድዎ ሓድነት ከም ዘለኹም ጌርኩም ተወስድዎ እተባይቶስ بخمس عينات درجة نابي قوسي في حتي لو خيد الكا تحسب يغني لي استاذ ابو بكر دقائق كنت الاستاذ باشاي هو بيسال عن انه رايي قال الراي اللي انا حاتكلم فيه قال يرتبط مع ما قالته الاستاذه خيار ياسين بخصوص انت قلت انه اثيوبيا هي دوله كبيره ودولة تملك من الإمكانيات ما يجعلها مؤهلة لقيادة هذه المنطقة منطقة القرن الأفريقي وأي تأثيرات غير مستقرة أو سلبية في إثيوبيا بتأثر في هذه المنطقة لأن إثيوبيا دولة كبيرة وتملك إمكانيات بشرية ومادية واقتصادية والاتحاد الأفريقي موجود فيها وإلى آخره الكلام اللي أنت قلته ولكن أنا بسأل قال إذا ما هو وضعنا نحن كإريتريين أو كدولة إريتريا إذا كان إثيوبيا دولة غير مستقرة إذا كان إثيوبيا دولة تعيش في صراعات دائمة إذا كانت إثيوبيا دولة نحن زي ما قالت الأستاذ خيار ياسين من إثيوبيا من خلال ال60 أو ال70 خلال الأعوام الماضية نحن ما شفنا أي نوايا حسنة من تجاه إثيوبيا غير العدائيات وغير الأطماع وغير التهديدات وغير الحروب فمن بأي حق نعتبر إثيوبيا هي نموذج في المنطقة وهي اللي يمكن أن تقود السلام والاستقرار فإذا كان مقر الاتحاد الأفريقي موجود في إثيوبيا فهذا لا يعني أن الدول الصغيرة ليس لها أي دور تلعبه أو ما تستطيع أن تعيش في سلام أو استقرار في ظل وجود إثيوبيا وإثيوبيا لابد أن تكون هي قائدة المركب قاعد يقول الأستاذ اسم الله باشاي فالسؤال ده بيطرح أنه قاعد يقول نحن كدولة صغيرة واثيوبيا كدوله كبيره طيب يعني ايش اللي يمنع انه مقر الاتحاد الافريقي اذا كان اثيوبيا دوله غير مستقره وما تتمتع باي سلام واي استقرار وتعيش في صراعات دائمه لماذا لا يتم تغييره الى دوله اخرى واذا كان حصل مثلا قال في مجلس الامن هو في نيويورك مثلا اذا كان امريكا دوله غير مستقره فمن الطبيعي انه يتم تغيير الموقع بتاعت المجلس الامن او مكاتب مجلس الامن وكذا فمن اين جاء هذا الكلام بالنسبه للاراء الموجوده في المجلس الوطني قال هنالك انقسام جزء يدعم ويانا تجراي
بيدعم نضالاتهم ويدعم حقوقهم وعلى استعداد انه ينطلق من ارضهم لتغيير الاوضاع في اريتريا، وجزء اخر بيرى غير ذلك. ده الانقسام الحاصل في الوسط الاريتري. قال بالامس القريب كان يتكلم يوهنس اسملاش باسم 7 تنظيمات في الفيسبوك، قال نحن سننطلق من اثيوبيا وسنقود عمل مسلح في اثيوبيا. اذا انا سمعت العباره دي صحيح، قال حننطلق بعمل مسلح من اثيوبيا ومن تجراي لتغيير الاوضاع في اريتريا. فهنالك من يجاهر بدعمه لتجراي وهنالك من يرى غير ذلك. فكيف تقيم لنا الوضع ده؟ وبالنسبه لرؤيتكم سواء كان في المؤتمر الاسلامي او المجلس الوطني الاريتري حسب ما قال الاستاذ اسم الله، اذا في اي معلومه في النص بسبب رداءة سوء النت فاتتني، اتمنى انه استاذ امين جابر اذا موجود يساعدنا في تصحيحها، وشكرا. شكرا لك استاذ عبد القادر. اي نعم. فيما يتعلق اول حاجه باثيوبيا، دي نظره المجتمع الدولي لاثيوبيا بانها دوله اساسيه ومحوريه، وزي ما قلت بيتعامل معها بصوره متميزه عن الدول الاخرى. دي اظن حاله معروفه هي على المستوى الدولي. ومن كلامي لا يفهم بانه احنا خلاص يعني نستسلم لاثيوبيا ونبقى زي او تبع لها، لا ابدا. احنا عندنا يعني كاريتريين نشتغل في شغلنا ونحاول ان نصلح واقعنا ودولتنا ونجيب فيها نظام راشد ويهتم بالتنميه وتكون دوله فعلا يعني تفرض نفسها على المنطقه وتبقى رقم اساسي. هذا بفعلنا ما في مشكله، هذا الاتجاه يستمر وهذا ما نؤمن به، ويجب ان تكون اريتريا فعلا ذات رقم اساسي في المنطقه ويكون عندها دور ولا يمكن تجاوزه وكذا. لكن الان نحن نتحدث الان عن الواقع الموجود في اثيوبيا، واذا في يعني جهه تستطيع ان تغير في هذا الواقع فما في اي مشكله. يعني احنا بس تحدثنا عن واقع موجود وتعامل المجتمع الدولي مع هذا الواقع فقط. يعني لا يعني هذا انه خلاص نحن يعني اثيوبيا دي يعني نسلم لها كل الامر ونبقى تبع لها وزي لها ولا ننافسها ولا لا ابدا. اذا كان الان دوله قطر يعني ما شاء الله يعني باقي محور رئيسي جدا في على مستوى العالم في تسويات المشكلات والازمات الدوليه يعني، فما في شيء يمنع ده، بس بجهدك انت وبعملك. مع وجود هذا النظام نحن لن يكون لنا اي تاثير. الان النظام معزول، اريتريا معزوله لا وجود لها، لا احد يسال عنها. فاحنا خلينا نشتغل في اتجاه اول حاجه اصلاح واقعنا والاتيان بنظام راشد ويهتم باريتريا ويبني الدوله والمؤسسات، وبالتالي تبقى رقم مهم جدا في المنطقه وتستطيع ان تفرض رايها وتقول رايها وتطالب بمصالحها وكل شيء. ما في اي مشكله لا كبيره على اريتريا. يعني في النهايه مصلحتنا هي الاهم. يعني هذا فيما يتعلق بالجانب الاثيوبي. اما ما يتعلق بجانب التعامل مع الموقف مع حرب التجراي، قلنا نحن يعني دي مشكله داخليه هي، ويجب ان نساعد اذا كان عندنا امكانيه او مواقفنا يعني لا تنحاز على طرف ضد طرف اخر. يعني ده ما نراه. احنا الاثنين الحكومه الإثيوبية وحكومة تيغراي في النهاية عندهم مشكلة داخلية فيما بينهم، ندعو إلى حلها بالوسائل السلمية ولا يعني وعملية الاحتراب نحن ضدها دائما في أي مكان من الأماكن، لأنه اللي يتضرر منها هي الشعوب والبنيات التحتية كلها تدمر. والآن تيغراي فعلا تدمرت وانتهت يعني، أو حصل فيها ضرر كبير جدا يعني. فنحن لسنا مع التيغراي بصورة هنا. للتيغراي زي ما قال أخونا رمضان عندها مواقف إيجابية، نحن يعني نشكرها على مواقفها الإيجابية، وإذا كان أيضا يعني لها سلبيات فنحن برضو سلبياتها ما نقر بها، ولا نسمح لأي طرف من الأطراف يعني أن يتدخل في شؤوننا الداخلية ولا يمس بسيادة بلدنا ولا يعني حفظ إلى آخره. فده هو موقفنا يعني. فنحن لسنا ضد التيغراي بصورة كاملة ولا ضد الحكومة الفيدرالية الإثيوبية بشأن الحرب، يعني بشأن الحرب الجارية بينهم. دي مشكلة داخلية نحن لسنا طرفا فيها، وإن كان النظام دخل فيها كطرف ونحن هذا التدخل طبعا نرفضه ونديره بشدة.
كان بس عليه أن يقف في حدوده، وإذا حصل أي اعتداء من أي طرف كان يعني للمساس بالسيادة الأريترية، فلا بد أن يدافع. ونطالب كل الأريتريين شعبا وغيرهم أن يدافعوا عن أرضهم تماما. يعني نحن في هذا الاتجاه يعني. شكرا جزيلا. لو تقريبا ما رديت على تقريبا سؤال اخ باشاي ما كانت كده يعني. سؤال اخ باشاي بيسأل يعني المجلس منقسم على اثنين يعني. أيوة. في جزء يقول انه نحن يعني متفقين نحن ما نتدخل في شؤون اثيوبيا، وفي جزء بيقول نحن مع التجراي مع ويان واقفين يعني، ونحن حنشتغل معاهم يعني الجزء السبعه تقريبا كده. هي كانت السؤال الاخ باشاي. فيما يتعلق بالمجلس الوطني أنا طبعا لا أستطيع أن أتحدث. أنا أمثل الآن هنا المؤتمر الإسلامي. أستاذ عبد القادر. أنا بصفتي صلاح أبو ناصر عضو مجلس وطني. أيوه تفضل. في الاجتماع أنا طبعا ما الثاني مشارك. للمجلس الوطني صدر قرار بأنه يمنع تدخل أي قوة عسكرية أجنبية في تغيير النظام. تمام. تغيير نظام عملية وطنية بحتة. وهذا نحن التنظيمات السبعة في منها تنظيمين فقط هم داخل المجلس الوطني، هم التزموا بالقرار ده، بحيث انه هم اذا لقوا اي مساعده ماليه خلافه حيستعينوا بالمساعدات، لكن هم نفسهم ما متفقين بانه يكون في تدخل عسكري مباشر. تمام. فده الاتفاق التم وطلع قرار بموجب الكلام ده. غير كده ده كله كلام ما عنده حقيقه، ما عنده اي يعني حقيقه. واذا شذ في الموقف تنظيم من التنظيمات لا يعني هذا انه يعبر هو عن المجلس الوطني. المجلس الوطني يعبر عنه ببياناته بقراراته. المجلس متفق، والتنظيمين بتاع السبع تنظيمات في المجلس متفقين مع قرار المجلس بعدم تدخل الخارجي في شؤون الاريتريا في التغيير. ده الموقف الرسمي. نعم تمام. تفضل استاذ ابو بكر وضح لي. بالنسبه للاجابه على سؤال الاستاذ باشاي، الاستاذ عبد القادر قاعد يقول انه نحن طيب اوكي سر معلش ترى سيايا بزعباي كامل سينتايا نحن اثيوبيا عباي هغاريا مبالنا نحن يكونن زي غدايزي تكون تزلو عباي تزلو يزو سنو اتي اطمامتا نايتم عبايتا هغارات ناي عالم زلو ابزو وانزي اثيوبيا بخمزي ميتو متوا زيا بزعبا اتي انا زبلكو ابتوق عاوز له تاطمامتا ناي عبايتا هغارات بعالم زلو بخمزي طمتوا مباليسي بخالي كي تردو مخنياتو نحنا اتي زلو عبايتا إنا نقلت زلنا كساب حجي زلو اثيوبيا كم تعباي هاجر ابتا خبابي نسايا وساني تراكت تصاوت تتخيل يبلو توم عبايتا هاجرات ناي اوروبا يكون امريكا يكون كالوت يكون بخمزي يقمتوا اتي زلو عبايتا خاكم يزلو نحنا جن نمطاينا كم اريتراويان تان اشتا هاجرنا بصفحتها يكون ولا بحزبه نعها كنسرح كنحيلا كعباي ترى عبي ترى كتصاوت ابت كبابينا زي نعانا كم اريتراوان ترى ناتنا يو كنسر حلو زغبانا يو نمطاي هاجر اريترا مالتيو بتزلو كناتات حجي اتي سرعه ابو زلو زخونه زمدناتات يبلون مس زخونه هاجراتنا عالم ايراخبنيو اتي هاجر بمول اتعصيا زلا زخونه ترى اتصاوتنيا بجكا متاو اب سودان اب صومالين اب غلو نغرات ياتوفر زغن نسلام ايكون سلام ايدغفني زغداي زين بجكنا عغرغرن ناي باسن ناي شجرات يفطر بتخبابينا جن نحنا كم تقاومتي اتي غداي ناتنا حيلنا مسمراتنا حادناتنا دلدينا كما يغيرنا نسرح متكاتا نايتي سرعت كنخون شعو نتا هاجرنا عباي هاجر كتخون نعها نسرح مغنياتو بقطر كم زبلكايا قطر نشتا هاجريا جن عباي هبتام هاجريا عبي ترايا تصاوت ابتا خبابي ازلو عبي ترى كم تصاوت يا تقبر زلا نحنا خا ولا بصفحاتهم ولا بناتنا نشتا هاجر تخون جن ببوليتيكا بسلاتنا ب تي عبعدنا زلو رجعت مس سرحنا له عبها عبي ترى كنت تصاوت ابتا كبابينا سلازي نخيل زين متاعينا نقطفو اتزلو جن ابزي وانزي اثيوبيا بخمزي متمتوا توم عبيت هاجرات اب محبر عالم زلو يبل قالو اتي قداينا اثيوبيا
نحنا مرقصينا انتايو እዚ ጉዳይ ናይ ኢትዮጵያ ብሰላምን ብዘተ ብሰላም ክፍታሕ እዩ ንድግፍ ምክንያቱ ኣብ ኩናት ዝመጽእ ነገር የለም ብጀካ ዕንወትን ህልቂት ናይ ሰብ ስለዚ ብሰላም ክፍታሕ ጉዳይ ኤርትራ ንድግፍ እቲ ስርዓት ዝገበሩ ምትታው ኣብ መንጎ ንምሕራር ባድመ እንተኮይኑ ንሕና መደገፍናዮ ነርና ሃገርና ተወሪራ ወራር ኣብ ውሽጢ ዓድና እንተኣትዩ ከዓ ነቲ ስርዓት ክሳብ እቲ حرارة ورار يفشل وي نمكتو نحنا مس التسرعات مدقفنا نيرنا جن تي أجندة نايت تسرعات نتي أبتاع وش تجراي زلوا أو كل تجراي زي ما حدا زلوا يعني تجراي نعاون مدفع إذا علمت نحنا أين دقفونينا أب حد حدا وكينات ناي زخونا حجرات كنأتو لولا أن حجرات كنا خبر زقوبنا يقول له أستاذ عبد القادر حسب ما فهمت من الكلام حقه وشكرا. كي حوش اللي من تتا نتسرعات مدقفنا يثبل لا تمر جز أو زلوا يكون نوعه إكسكلود غير زار بكذا نوع أبزخون يكون ساعات أنا نوعه نايلو لا ونثنا مفرسي قدامي سلا ناس لزخونه أبقمت ونا يتخون نوعه بفتشو أندرستود غير وسيري زلوا أنا تحطه بنتصور أب إثيوبيا أنا بعلان عناسي أب حماق كنتات تهلو أب سبوق كنتات تهلو نعانات دليلنا لزخونه بوخا أنا 3 عام تقادلنا معنا بوخا أنا خنديش جراس سدة رخيبنا مالتي وخالوت قروابتي ولا حنت هاجر بجيبتي مسألنا بسوماليا مسألنا بسودان مسألنا ولا بزخونة مسألنا مالتي لازم إحنا مسألنا كل شيء قرب إثيوبيا سلزخونة نزي بإثيوبيا مسألنا نجر كنمكتو excluding ناتنا قداي دولنا ناس مرامو نقدفونا إرترا دولنا نقدفونا زي سرعزي مالتي لازم بزي درجة زي خطر الدقاني زي اللي كازو اللي خو مالتي أنا لازم سرعزي at any cost زخونة يخون نجار يكبر هيدقفوني مغنياتو نعنا قل قول أفنا ده في الناس هات في الناس اللي سرعاتي قدام علامنا نعوم بنقاري at any time at any cost وفتشم ولا ونحج ختال لنا يلو نعنا فتاوى مسيرون تمسعون أنا زعمنو تخصص بر تحباباري يكونن تخصص دلو زخونة سرعات أمام تخرج سرعات يكون أبي إثيوبيا عند حدا جنيان عنا ولا سلام هلوا أي هلوا سلزقنا سي كم يخات قبره إثن ودبات أو خات فناج إلين كلواسي سلمنتا يقوم حدا إنا تقولو نزا أنا سير كتقول سلي يدلو اللقاء حدا خمسة كونكم دماني نهله تخلى أبرها زبولو يوهانس اسم الله زبولون كا حجي نايك أربعة جزء أستاذ بشاي سلازي نازي كتقول سلنا يدلو كارلو أستاذ بشاي يا أستاذ أبو بكر لو سمحت أيوة الكلام ده بالله ايوه هو الاستاذ باشاي قاعد يقول شنو؟ انا فاهم كلام انا اترجم له انت موقف المجلس ايوه هو قاعد يقول انت تترجم له ولا انا اترجمها؟ هو قاعد يقول انه الاستاذ باشاي قاعد يقول باختصار شديد انا ما سالت عن الاوضاع في اريتريا، انا بعرف النظام الموجود في اريتريا، انا ما سالت عنه، انا بتكلم في انه العداء التاريخي نحن في تاريخنا ما شفنا شيء ايجابي او نوايا حسنه او اي شيء من اتجاه اثيوبيا عبر التاريخ. كل اللجوء وكل المعاناه وكل المشاكل وكل الاضطهاد اللي حصل لنا للشعب الاريتري جانا من اثيوبيا، فبالتالي انا داير اعرف وجهه نظرك فيما يتعلق بالشان الاثيوبي تماما في نظرتهم لاتجاه الشعب الاريتري. ما قاعد اتكلم في النظام ومواقف النظام الحالي، انا بالنسبه لي النظام شيء مفروغ منه، نظام يجب ان يحاكم، نظام يجب ان يقاطع، نظام يجب ان يتم تغييره وما يجب ان نتعامل معه باي شكل من الاشكال، لانه نعرف النظام ما هو هذا النظام اللي يحكم في اريتريا الان. نحن ما محتاجين الى شرح بالنسبه له، ولا اذا عايزين ناكد مواقفنا واضحه ولا تحتاج الى اي الاوضاع بالنسبه للنظره الاثيوبيه. انا عايز اتكلم وكنت انتظر انك توضح لي النظره في نظرتكم انتم تجاه الاوضاع في اثيوبيا، وخاصه انه المعارضه الاريتريه كانت في اديس ابابا، كانت في اثيوبيا، وكانت تعاني من الانقسامات بسبب النظره الاثيوبيه وبسبب التدخلات الاثيوبيه. وخير الدليل على ذلك ان المعارضه الاريتريه حتى الان ولا المجلس الوطني غير موحدين في نظرتهم تجاه اثيوبيا. اللي قالوا يوحنس اسم الله امبارح واللي قالوا تخلي وهم في المجلس الوطني اثنين يختلفوا تماما قاعد يقول، فبالتالي الرؤيه لازم تكون واضحه بالنسبه لي قاعد يقول الاستاذ باشاي. استاذ ابو بكر نريد توضح له حاجه بالترجمه لي انا حقول بالعربي كويس. ايوه المجلس كموقف مجلس، انا عضو مجلس،
وفي المؤتمر في الاجتماع الثاني للمجلس الوطني، الاجتماع الدوري الثاني، ايوه طلع قرار بانه يمنع منعا تاما تدخل اي قوه اجنبيه عسكريا في اريتريا. ايوه واذا حصل الكلام ده بالاستعانه باي تنظيم اريتري حيتم اتخاذ موقف تجاهه من المجلس الوطني. وفي تنظيمين من 7 تنظيمات هم اعضاء مجلس ملتزمين بالكلام ده. طبعا ده مع امكانيه الاستفاده من اي مساعده ماديه او عينيه من اي جهه مفتوحه للمساعده الماديه والعينيه. التدخل العسكري ممنوع بتاتا. والتنظيمات الاثنين تاع اسم الله في البلين وافقوا على الكلام ده سلفا. تفضل وضح الحته دي. ايوه استاذ اسمع لاش استاذ صلاح انتي بالزلو نسو كما ابال هاغراو بايتو እቲ ሃገራዊ ባይቶ መርገፂኡ እንታይ እዩ ብንጹር ውሳኔታት ዘውፅኣ ሃገራዊ ባይቶ ኣብ ጉዳይ ናይ ለውጢ ወይ ምቕያር እቲ ስርዓት ኣብ ኣስመራ ዘሎ ዝኾነ ግዳማዊ ሓይሊ ምጥታው ኩልኩል እዩ ወሲኑ ኣይንቕበሉ ኢና ዝኾነ ሓይሊ ናይ ካልኦት መፂኦም ነዚ ስርዓት እዚ ክቕይሩ ወይ ምስኡ ተሓባቢሮም ነቲ ስርዓት ክቕይሩ ምጥታው ናይ ግዳማዊ ሓይሊ ንዓና ኣይውክለናን እዩ ኩልኩል እዩ ይብል ኣሎ። እዚ ኣብ ቦትኡ እናሃለወ ግን ዝኾነ ምትሕግጋዝ ናይ ፋይናንሳዊ ሓገዝ ይኹን ወይ ናይ مساعدات عينية مالت كمزي لوجيستيك عينت ወይ ናይ ሓገዝ ዓይነት ክንቅበል ንኽእል ነቲ ደንበ ተቃወምቲ ነቲ ስርዓት ኣብ ኣስመራ ዘሎ ክቕይሩ ግን ምስ ካሊእ ሓይሊ ተሓባቢርና ክንሰርሕ ነቲ መንግስቲ ክንቀይራ እቲ ውሳነ ናይቲ ሃገራዊ ባይቶ ንጹር እዩ። ኣብዚ ጉዳይ እዚ ንዓሁ ዝረገፀ ከዓ ኣዋጃት ዘውፅአ ወይ ኣብ ምስተካሊ ስራሕ ዝሰርሕ ንሕና እቲ ባይቶ ውሳኔኡ ክውስን ስለ ዝኽእል እቲ ውሳነ ናይቲ ባይቶ ንጹር እዩ ይብል ኣሎ። شكرا لك استاذ جيتوم. استاذ جيتوم مبرهتو. مرحبا تحنا مسيكم كلكم. شكرا بطعمي غني لنا استاذ عبد القادر صبوع مشى تامسينا نتي نسخت تمنيو تحاسبوها قا انا مساخال لكم يكون امبر قال political correctness إلكم دا شلل كيتولو امبر تسعة خميتي سويلة تقديرين امبر هاي قصركن تسعة خميتي نهاجراو بايتو تتأكد سامسيخا بزعبا حدنت ناي تقاومو دنب تقاومو بوليتيكا وحيلتات كتبلن كلها تسعة خميتي هاجراو بايتو تبل I don't mind ساقم يبلينجن تدليت كا كلنا بحبار كنسرح مخانو قليس كايخا مسألة القبابلة عن توي إيديال إلانيرا ده حرقة دي فيها لأنه مليش كايخو انت سمعنا ساخة ده حرزنا السودان تموكرو مرأي ناسي أب إيرترا السلاماوي حزب وي بارتي نمولو إيرترا كم حدرا وما أب شرع مرحة بحقي تم حزب إيرترا تمريس قلنا كان كايدينا إلكا of course بحقي ندحر مسيو زخونه يكون سرعات كم حادر حزب مريس هو كوشن يبلون كن كساب كنديتي إيرترا بمنبابسي كساب كنديكم حزب إيرترا بملو بشريعة خم حادر كفقد يلكم تأمنوا زي حنتي بيت دوجي حتى بحق ندحر مسيو من حقه طبعا እንደገና ኣብ ክንዛረብ እንከለና ሓደ ውድብ ወይ ሓደ ሰልፊ ምስ ዝኾነ ይኹን ዝምድና ክህልዎ ነፃ እዩ። ዝምድና ስለ ዘለዎ ሰራዊት ናይ ፀላኢ ወይ ሓይሊ ሒዘ ክመፅእ እየ ኢሉ ክትርጎም ቅድሚ ሕጂ ኢልናዮ ኢና ብድሕሪ ሕጂ ከዓ ጌጋ ምዃኑ ክንሕብር ዝምድና ክህልዎ ምን ሓቁ ኣብ ዝኾነ ዓለም ምስ ፓርቲ ድዩ ምስ መንግስቲ لكن انت حزب مصن إيرترا بتخلنا نسمع على يقيد كمزا صلاح ابو ناصر زبالا مالتي زمدنا خلو نصايو سراوي ديو خالق حيلي حزب مصن ديسم معنا سلازخونه ايفقدون يبل مالتي مسال قبابله اتم سب politically correctness
ፀላኢ ህዝቢ የብልናን ፀላኢ ሃገር እውን የብልናን ፀላእቲ መንግስታት ግን ኣጋጢሞምና እዮም ብድሕሪ ሕጂ እውን ከጋጥሙና እዮም ሓደ ንሱዳን እንድሕሪ ከም ኣዴና ገይሩ ዝርያ ኮይኑ ካልእ ንትግራይ ኣዲኡ ገይሩ ክርያ እንታይ ተሓራሙ ወይ እውን ንቀጠር ኣዲኡ ገይሩ ክርያ እንታይ ተሓራም ክሳብ እንታይ ሒዙ ንኤርትራ መፅእ በቲ ሕጊ ኩልና ንሰማምዓሉ ክሳብ ዝተሰማምዐ ስለዚ ብደቡብ ዝመፅእ ፀላኢና እዩ ብሰሜን ዝመፅእ ድሓኒ ዝብልዎ ዘረባ ፖለቲካሊ ቁሩዕ ኣይኮነን ሓንቲ ግዜ ኣብ ሂወተይ ናፅነት ኤርትራ ንመጀመርያ ግዜ ዝፈለጠ ንረብሕኡ ክብል እምበር ንጥቕምና ኢሉ ዝገብር ስርዓት የለን ግን ንረብሕኡ ክብል TPLF ኣብ መሪሕነት እንከሎ ንመጀመርያ ግዜ ንናፅነት ኤርትራ ዝተቐበለ እዩ እዚኣ ሓንቲ እያ ንኣብነት እንደገና ብድሕሪ ሕጂ ዝመፅእ ስርዓታት ኣብ ኢትዮጵያ እንታይ ይገብር ስለ ዘይንፈልጥ ናይ ዘለኣለም ፀላኢ ዝበሃል ነገር ብሃገር ደረጃ ብህዝቢ ደረጃ ቁኑዕ ኣይኮነን ካባኹም ዝያዳ ፈትዮም ኣይኮንኩን ግን ከዓ ፖለቲካሊ ኮሬክትነስ የዛርብ ዘለኹ ካልኣይ ምስ ሓወይ ዓብድልቃድር ዝሓቶ ክሳብ ሕጂ ዝክልተ ዓመት እዚ ብሓባር ሓደ መሪሕነት ክንገብር ላዕልን ታሕትን ክንብል ፀኒሕና ሓቅኻ ከዓ ይፀዓሮ ኣሎ ግን ከዓ ጋይና ኣይተበፅሐን ገለ ካብቲ ፀገማትና እዚ ናይ ሃገራዊ ባይቶ ኩነታት ኣብ ውሽጡ ሓንሳእ ገሊኡ ሰርድ ወይ ዝኸውን ሓንሳእ ገሊኡ ምስርዓት ጠጠው እንተበልና ይግባአና ፀረ ትግራይ ዶ ገለ ይብል ሓንሳእ እዚ ፀገማት እዚ ዶ ይኸውን ኣዳናጉይና ዘሎ ويغني. شكرا لك استاذ ابو بكر. شايف النت كان متقطع والصوت كان ما يسني كثير ففي بعض الاسئله او التوضيحات اللي ذكرها الاستاذ باشاي انا راحت مني ولكن بشكل عام انا حركز في الكلام اللي قاله. هو قال انه انا اتفهم او اتفق معك في كل ما طرحته من قضايا بالنسبه لرؤيتنا لتطوير المجلس الوطني والرؤيه بتاعت تقويه الاحزاب وتقويه الالتفاف للجماهير وحتى الرؤيه المستقبليه في اريتريا. وقلت انه انتم كحزب اسلامي منطلقاتكم او الاساس الفكري او السياسي اللي ترتكز عليه وهو الشريعه الاسلاميه. فبالتالي اذا الشريعه الاسلاميه كحزب سياسي انتصرتوا اول قانون بحكم القانون في اريتريا هو اوصلكم الى السلطه فانا لا اعترض عليكم باعتبار انه نحن لازم نحترم القانون. قال ولكن الى اي مدى انك انت حتحكم بلد بالشريعه الاسلاميه وهنالك طوائف اخرى في داخل البلد كحزب سياسي كافكار سياسيه موجوده عندكم. بعدين هو اتكلم في انه في النظره السياسيه بالنسبه لبعض المقاطع انا راحت مني للاسف لانه الصوت كان يتقطع لكن لحقت بعض الاشياء نظرتهم في النظره. هو قاعد يتكلم بشكل عام في نظره البعض لاثيوبيا ونظره البعض للسودان. البعض يشوف انه السودان هي الام وينظر لها كامه واي خطر يجي من السودان ما بيتخوف منه وبالمقابل اي خطر يجي من اثيوبيا هو يعترض عليه. وهنالك من يعتبر انه اثيوبيا هي امه واي خطر يجي من اثيوبيا بيقبله وبيعترض على الاتجاه الثاني. دي الخلافات الموجوده في اوساط المجتمع الاريتري قاعد يقول او نظره النخب الموجوده في الصراعات بين من يتقبل السودان ويعتبرها هي ام ومن يشوف ينظر لاثيوبيا هي كدوله ام بالنسبه له. فالى اي مدى نحن نقدر نوفق في النظرتين ديل ما يحقق مصالحنا الوطنيه العليا. واذا كان في بعض النقاط استاذ قيتوم انا ما اعتقد انه هو بيتكلم عربي شويه يتكلم عربي كويس يمكن يشرحها بالعربي لانه النت انا كان يتقطع معي استاذ صلاح. يعطيك العافيه. استاذ قيتوم. هو معلش انا اساعد الاخ ابو بكر في نقطه محدده في السؤال الاول. هو يقول مش على يعني الى اي مدى ثقتكم انتم في مساله انكم فعلا يعني تقدروا تصلوا وتحكموا بالشريعه في وانتم عارفين هذا المجتمع قدر شنو يعني ثقتكم في انكم ممكن يعني تقودوا هذا المجتمع بالشريعه وانتم عارفين تكوين المجتمع بمعنى اخر. ايضا في سؤال ثاني هو في اطار علاقات التنظيمات السياسيه مع اي احزاب او مع اي دول محدده.
يعني يقول من الغير معقول، وده عمل غير سياسي، انك انت لما واحد اتجاه سياسي يحدد علاقاته مع اي حزب كان، انه الناس ديما تترجموا بانه هذه العلاقه ديما مربوطه بانها هي فيها استخدام سلاح وتغيير النظام. شكرا. شكرا لك. شكرا استاذ ابو احمد. انا في البدايه والسؤال الاخر كان متردد. ايوه معلش كتر خيرك حق زكادو بيتهم هو اولا في سؤال ممكن اولا في شويه حاساعد. اولا في سؤال طرحه رديب الشاي يعني واجبت عليه مرتين، لكن شويه في حلقه يعني بسيطه فادله منه ممكن، وهذه الحلقه تخلي السؤال تظهر انه ما اجاب ما تمت الاجابه عليه. تحته ناي باشاي كل تجزيه تدقاقيمو قنعمل سكواد مالت واهيبون تقنونيش تي نقر سلوز بودل وكم زي تملسو غيرو كريخ النسخه انتايو ابي بايتو مستقراي كوينوم كي كالوسو نزل سلطان كاليوز دليو اللو ኣብቲ ባይቶ ከዓ ዝኾነ ይኹን ብወፃኢ ክመፅኡ ወይ ምስ መፃዊ ሓይልታት ኮይንካ ክእለ ዘለዎ ስርዓት ነቲ ስርዓት ምእላይ ዘይቅበል ከዓ ትባይቶ ኣሎ። ስለዚኦም ክልቲኣትኩም ዘይተሰማማዓኩም እንከለኹም ከመይ ጌርኩም ተሰማሚዕና ትብሉና እሞ ብሓደ ባይቶ ከዓ ኣለኹም ዝብል ነይሩ። እታ መልሲ ዝተዋህበት እቲ ባይቶ ብልግፅ ናይ ወፃኢ ሓይሊ ኣብ ክንዲ ኤርትራውያን ኮይኑ ነዚ ስልጣን እዚ ከኣልዮ ኣይቅበልን እዩ። ዋላ እውን እተን ሰልፍታት እተን ውድባት ምስ ዝኾነ ይኹን ናይ ብሓይሊ ክንኣልዮ ኢና ብናይ ወፃኢ ሓይሊ ሓገዝ ካብ ወፃኢ ረኺብና ከኣልዮ ኢና ዝብላ ድማ ንገዛእ ርእሰን ነዚ ናይ ባይቶ ናይ ዝኾነ ይኹን ናይ ወፃኢ ሓይሊ ኣብ ኤርትራ ንኸይኣቱ ኣይድግፋን እየን ንሳተን እውን እተን ኣብ ባይቶ ዘለዋ ናይ ታይም ባይቶ ካብተን 6 ግን 7 ኣብ ባይቶ ዘለዋ በቲ ናይ ባይቶ ውሳኔ ቅዩዳት እየን እዩ ዝብል ነይሩ። እታ ናይ ጎይትኦም ካልአይቲ ነጥቢ ማለት ኩሉ በብ ስምዒታቱ ገለ ንሱዳን የቅርብ ገለ እውን ንትግራይ ወይ ንኢትዮጵያ የቅርብ ገለ እውን ንካልኦት ሃገራት ክቅርብ ይኽእል እዩ። ስጋብ እዞም ሓይልታት እዞም ብሓይሊ ድዮም ብውልቀ ድዮም እዞም ሸነኻት እዚኣቶም ስጋብ ንኤርትራ ዘምፅዎ ጉድኣት ካብ ዘየሎ በዚ ዝገብርዎ ዝምድናታቶም ናይ ሓዲኦም ቅቡል ዝኸውን ናይ ካሊኣት ናይቲ ሓደ ከዓ ቅቡል ዘይኮነሉ ምክንያት ኣይርአን ከምኡ ክኸውን ኣይግባእን። ብከመይ ትርእይዎ ከነዚ ዝመስለኒ ነይራ። ترجمة بالعربي استاذ جرماي. ግርማይ معلش ወስካታ ኣብዚ ባይቶ ሓደ ሰርድወ ይብል ሓደ ከዓ ምስ ስርዓት ጠጠው ክንብል ኢና ኩርና እንተኮይኖም ይብል ዘሎ ውሽጣዊ ፀገማቱ ደኸውን ክሳብ ሕጂ ኣደንጉና ትብል ነጥፋ السؤال الثاني أضاف عليه طبعا في داخل المجلس في من يقف يعني في من يقول نحن حنقف مع النظام إذا كان في النظام يعني واجه مشكلة من الخارج، والآخر يقول نحن لا نقف مع النظام. فالرؤيات المختلفة هذه هل هي عائق في عدم تقدم المجلس إلى الأمام؟ الرؤيتين المختلفتين. أما السؤال الثاني هو إذا كان في جهة يعني عندها نتيجة لامتداداتها أو نتيجة لإحساسها ونتيجة لتقديراتها أنه يعني تقرب السودان أو تتعاطف مع السودان، وجهة أخرى تتعاطف مع أريتريا مع تيغراي أو مع إثيوبيا، أو جهة أخرى مع جهات خارجية أيضا قد تكون قطر ولا السعودية ولا. يعني إذا كان هذه الاتجاهات ما أتت بضرر لإريتريا من علاقاتها هذه، فهل هو من الصواب أنه علاقة معينة أو تعاطف معين أن يكون يعني مقبول، وتعاطف وتآزر آخر أن يكون مرفوض؟ هل هذه صحيح؟
شكرا لك استاذ قرماي. تحت اصلا عن الترجمه استاذ قرماي كويس. استاذ ابو بكر طلع للظرف. تفضل استاذ عبد القادر. تمام. استاذ قرماي تابع بالله للترجمه على الاسئله والمداخله. اول حاجه ما في عباره الشريعه الاسلاميه، انا لم اقل بذلك، لكن قلت يعني كل تنظيم له منطلقات فكريه وايديولوجيه. تمام. ويصيغ برنامجه الوطني من منطلقاته الفكريه، كما أن الاشتراكيين اليساريين العلمانيين عندهم منطلقات فكرية معينة على أساس يصيغوا برنامجهم. أيضا سيكون لنا نحن كتنظيم يعني منطلقاتنا إسلامية ومرجعيتنا الفكرية هي إسلامية، سيكون عندنا برنامج وطني. هذا البرنامج الوطني سيطرح، لكن ليس بالضرورة بطريقته بتاعت الشريعة الإسلامية بكل تفاصيلها وبكل هداية، لأنه ذات يعني فكرنا الإسلامي بيراعي بالمناسبة التعدد وأحوال المجتمع المختلفة كويس، ويقدم رؤية اقتصادية يعني هي أيضا تشترك فيها يمكن كثير من القيم الفكرية في أشياء كثيرة. يعني مثلا عندنا قواعد معينة: لا ضرر ولا ضرار، يعني لا تضر انت بالاخر ولا الاخر يضر بك ايضا. يعني فلا بد ان يكون هناك في يعني اشياء الناس تراعيها من كل النواحي، ولذلك هذه التفاصيل لن ترد اليوم. نحن الان متفقون كتنظيمات بكل اصنافنا الفكريه، الان متفقين على برنامج حد ادنى للمرحله الانتقاليه الى ان تاتي المرحله الدستوريه. المرحله الدستوريه كل تنظيم سيطرح رؤيته من منطلقاته الفكرية والتنظيمية ويعني رصيده التنظيمي أيضا وخبراته الثورية وغيرها كويس. كل واحد يعرض فكرته، وبعد ذلك أنا يعني لا أضمن ولا غيري يضمن أنه سيفوز برنامجه أيضا في الفترة الدستورية بالنجاح، لكن كل تنظيم سيمر بمرحلة بتاع التعبئة وتوضيح لبرنامجه والسياسي الذي يطرحه، ويتحالف ايضا مع التنظيمات الاخرى التي هي اقرب اليه ايضا في نفس الرؤيه وفي نفس البرنامج. حيكون في هناك مشتركات وتحالفات وشغل كبير جدا كما هو معروض لديكم، يعني حمله اعلاميه وغيرها. فاذا هذه الفتره سيكون الحكم عليها في حينها يعني كويس. فنحن ما قلنا الآن يعني نحن سنطبق الشريعة الإسلامية، لا، لكن قلنا سيكون عندنا برنامج من منطلقاتنا ومرجعياتنا الفكرية والإسلامية حنطرحه. هذا البرنامج ليس بالضرورة أن يكون لا علاقة له بالقضايا الوطنية العامة ولا بالمصلحة بتاعة الوطن بصورة عامة ولا شيء، سيراعي كل الواقع الموجود وكل التعدد الموجود وكل الأشياء الموجودة. ستكون عندنا رؤية، وهذا من حقنا ومن حق التنظيمات الأخرى أن تطرح أيضا رؤيتها وبرنامجها بما تراه من منطلقات الفكرية. أظن النقطة دي يبدو وضحت. يعني النقطة الثانية اللي هي يعني رؤية الشعب الأريتري أو انقسامهم أن إثيوبيا هي دائما الأفضل بالنسبة لنا، والطرف الآخر يرى أن السودان هو الأفضل ويعتبره هو يعني الجهة الآمنة بالنسبة لهم هم وكذا، ويتخوف من إثيوبيا، أو العكس برضو كمان البعض يتخوف من السودان ويعتبر أن إثيوبيا هي جهة آمنة بالنسبة لهم وكذا. يعني نحن لسنا مع هذا ولا مع هذا، نحن مع مصلحة الشعب الأريتري. كل من يقف مع مصلحة الشعب الأريتري مع قضايانا الوطنية العادلة ويساعدنا في هذا الاتجاه نحن معه. ولذلك لاحظت يعني الناس كانت موجودة في السودان حينما أتاح السودان ووقف مع المقاومة ومع المعارضة الأريترية وأتاح لها الفرص، اشتغلنا معه يعني في السودان واستطعنا أن ننجز بعض الأهداف على الأقل في جانب التعبئة الجماهيرية وكذا. حينما أغلق السودان وقفل علينا كل شيء مشينا إلى إثيوبيا. إثيوبيا رحبت كويس ودعمت إلى حد ما. فنحن أي فرصة تتاح لنا لخدمة أهدافنا ومصالح شعبنا نحن معها. فلا ما عندنا صداقة دائمة مع جهة معينة ولا عداوة دائمة مع جهة معينة. هذه المواقف يعني تتغير وتتحرك وفقا لمبادئنا ومصالحنا وأهدافنا الوطنية. من يقف معنا في هذا الاتجاه فنحن نستفيد منه ولو في الموقف الإيجابي اللي يقف معنا فيه. إذا كان عنده مواقف أخرى سالبة
قديمة أو حديثة نحن يعني ضد فيها تماما يعني. هذا فيما يتعلق بالموقف من السودان وإثيوبيا بصورة عامة. بالنسبة للرؤيتين المختلفتين في الحرب الموجودة في إثيوبيا من أعضاء التنظيمات بصورة عامة بغض النظر عن هل كلهم موجودين في المجلس أو غير موجودين، أيضا دي وضحنا فيها. نحن يعني نأمل أنه دائما لا نبقى جزء من المحاور، يعني زي ما قال في المداخلة برضو في دول تانية حتجي في المنطقة وتطلب مننا أن نكون جزء من محورها وهي عندها مشكلة في نفس المنطقة مع جهة أخرى. فنحن لا نريد أن نكون جزء من أي محور من المحاور ونتبنى سياساته ومواقفه ونعمل لمصلحته، لا. نحن أي جهة أيا كانت قريبة بعيدة في المنطقة في غيرها تقف معنا نحن معاها، وهذا ما أراه هو الرأي الصائب. أما أن نقول والله يا أخي نحن بس مع التجراي أو مع بأحمد مثلا، ده ما ينفعنا. دي كلها مشاكلهم، بكرة حيحلوا مشاكلهم هم. إذا حلوا مشاكلهم وبقوا إخوة نحن حنعمل شنو تاني؟ يعني ما ينفع مواقف زي دي. دائما أنا أكون على قد حالي، يعني أكون في إطار قضيتي وأخدم قضيتي والكل يحترمني، حتى أنا لو عاديته بالمناسبة هو ذاته بيحترمني لأنه يعتبر بأنه مس بمصلحتك أنت، يعني كما هو لا يرضى أن تمس أنت بمصلحته يعني. فهذا ما أراه إن شاء الله. شكرا لك. الرؤيتين فعلا يعني دائما أي خلافات داخلية في المواقف الكبيرة زي دي بتأثر بالمناسبة في مسيرة المجلس الوطني وفي مسيرة أي قوى سياسية. دائما كلما نحن على الأقل في القضايا الرئيسية والكبيرة والجوهرية يجب أن نتفق. إذا ما اتفقنا في القضايا الرئيسية والجوهرية حيكون هذا الخلاف له تأثير على مسيرة العمل للمعارضة الأريترية. شكرا لك. أستاذ قرمي. بارك الله فيك. أستاذ قرمي تفضل، افتح المايك. المايك استاذ قرمي، المايك افتح المايك. بمجمرتا أنا أتقدمي تحتوخ ملسون كله شريعة زبها النجر أي العالكون اتزال عالكو نجر جن هاجراو بروجرام كابتي نمرحلو سنة حساب مسرت زجبري كاب أزمن شوي بوليتيكاو بروجرام زتلوت أما ني مرجان نهاجر نمرحن زتكن كم تكلو كال وين كابت زمرحلو سنة حساب ويزي قتلو سنة حساب تمر بيسو بوليتيكاو بروجرامو هاجراو بوليتيكاو بروجرامو زندف نمرجاو زقرب بزعبو يتزاري بنبر بزعبا شريعان زرزراتون بشريعة زمر حاجرن بزبل تشرشوا بتغستاي وصن كم زبل نجروين يبلنان تي زرزراتو كاليو جن أبتي نحنا نمرحلو التحساسبا وين تقتلو ناي إسلامنا التحساسبا نجزارسو كم سنة حساب كم سلتكاو سنة حساب أبو داي كتبا أبو داي محبراوي كونتات أو داي قال ناي من بابرو كونتات من سلازاتو كابو زمن شوي حدا بوليتيكاو بروجرام نمرجع نقربوها هاجراوي بوليتيكاوي بروجرام بمنفس نايتن نمرحلو نأمنلو سنة حساب زتمركوسة خوينو نقربو مالي زخاء حدوين كام تاسبقنا نأمنلو نخالقوت عين قد نفسنا عين قد بخالقوت وين قد عين دلن نبل سلازي كم تمزخونه ناي مرجع بروجرام زغربو وي ني هاجر نخمر حلو ني مرجع زغربو بروجرام كم تي كاب تحساس بوم زمن شوي ناتاتو ما قطبا يدير رايهم اب محبراو قداي يدير رايهم اب سيفيلاوي قداي يدير رايهم كابو زمن شوي بروجرام يزلوهم كابتن ستاتهم زختلو سن حساب نحنا كابتن ختلو سن حساب حدا بروجرام يلونا اذا بروجرام زي خا هاجراو بروجرام كوينو نمرجع يقرب
بتمرجع بتي زقربنا ناي مرجعوين كمسكالوت كنلافللو نخيل እዚ ኩሉ ድሕሪቲ ናቲ ስርዓት ናይ ምልጋስን ድሕሪቲ ስርዓት ምእላይን ክዝረበሉ ዘለዎ ነገር እዩ ግን ብመሰረቱ እቲ ሰሪዓ ዝብል ኣብቲ መደብ ኣይ ተዛረብ ኩሉን ከምኡ ኢና ኣይኮነን ስለዚ እቲ ብዛዕባ ዝመፅእ ንዛረበሉ ኩሉ ግዜ ካብቲ ንሕና ንምርሓሉ ንኽተሎ ስነ ሓሳብ ዝቆም ፖለቲካዊ ፕሮግራም እንተዘይኮይኑ ዝርዝራት እቲ ኣብ ሸሪዓ ዘሎ እንደገና ከም ዘለዎ ንሒዝካን ፕሮግራም ምቕራብ ኣይኮነን እቲ ንቕረቦ ፕሮግራም ከዓ ንረብሓ ኩሉ ዝኸውን ኩሉ ኩነታት ኣብ ግምት ዘእተወ ንብዙሕነት ዘኽብር ንኻልእ እምነታት ዘኽብር ኮይኑ ዝቐርብ ፖለቲካዊ ፕሮግራም ክኸውን ስለዚ እዚ ማለተይ እቲ ናትና ፕሮግራም ክብል እንከለኹ ከምቲ እዚ እውን ቶም ካልኦት እውን ልክዕ ዝኽተልዎ ስነ ሓሳብ ይህልዎ ፕሮግራሞም ከዓ መሰረት ናይቲ ብመሰረት ናይቲ ዝኽተልዎ መንፈስ ናይቲ ዝኽተልዎ ስነ ሓሳብ ሒዙ ይመፅእ ንሕና እውን ከምኡ ማለት እዩ ኣብታ ካልእት ሕቶ ከኣቱ ኣነ እዚ ምስ ሓደ ምምሕዝዛው ወይ ምስ ሓደ ወይ ምስ ሱዳን ወይ ምስ ኢትዮጵያ ወይ ምስ ትግራይ ዝብል ንሕና እዚ ምሕዝነታት እዚ ምስ ኩሉ የለና ንሕና እንሪኦ ምሕዝነት ኩሉ ግዜ ንረብሓ ኤርትራ ዘቀደመ ዝኾነ ይኹን ምሕዝነት ኢና ንርኢ ስለዚ እዚ ክንብል እንከለና ግን ማለት ካብ ሃገራዊ መትከልናን ካብ ልኡላውነትናን ካብ ነፃ ፖለቲካዊ ውሳኔታትናን ከይወፃእና ናይ ካልኦት ሓገዝ ኣይንደሊና ማለት ኣይኮነን ናይ ካልኦት ሓገዝ ንቕበል ግን ናይ ዝኾነ ይኹን ምስ ዝኾነ ይኹን ወገን ወይ ምስ ዝኾነ ይኹን ዘሎ መሓውር ኣብቲ ከባቢና ይኹን ኣብ ርሑቕ ቦታታት ዘሎ ይኹን ምስኡ ኣብ ዝኾነ ይኹን ወጊና ምስኡ እንኸደሉ ምክንያት የለን ኩሉ ግዜ እንሪኦ ረብሓ ሃገር ጥራሕ እዩ ረብሓ ሃገር ከዓ ኩሉ ግዜ ምስቲ እትመሓዘቦ ንዘለኣለም ኣይትመሓዘቦ ኢኻ ናይ ዘለኣለምነት ምሕዝነት የሎን ግን ናይ ዘለኣለም ናይ ሃገር ረብሓ ኣሎ ስለዚ መትከላትናን ሃገራዊ መርገፅናን ከይገደፍና ረብሓና ሃገርና ብዘቀደመ እንገብሮ ዝምድናታትን እንገብሮ ዕርክነታትን ክለዋወጥ ይኽእል ምስቲ ኩነታቶም ናይ ምልዋል ስለዚ በዚ ኢና ንሪኦ እቲ ናይ ምስ ካልኦት ክህልወና ዝኽእል ምሕዝነት ኣይ ምስቲ ጠጠው ኣይንብል ምስ ጠጠው ኣይንብል እንተደኣ ምስ ኢትዮጵያ ጠጠው ዝብሉ ሃልዮም ምስ ሱዳን ጠጠው ዝብሉ ወይ ምስ ሰዳብ ዝተገፁ እንተደኣ ሃልዮም እዚኦም ናቶም ጉዳይ ኮይኑ ንሕና ግን ምስ ኩሉ እቲ ንሶም ዝገብርዎ ነገራት የለናን ምስቲ ንረብሓ ኤርትራ ዘቀደመ ዝምድናታት ብዝግበር ምስኡ ኣለና ንዕኡ ኢና ጥራሕ ንቐድም اوكي شكرا قرماي طيب استاذ عبد القادر يعني طبعا في 5 ايادي مرفوعه في مجال تنتظر ل5 اشخاص ولا نعطي الفرصه للناس اللي ما اخذوا فرصه؟ الان بيقول 3 الان بقول 3 برضه استاذ احمد نافع شايف في الرسائل الكاتبه إيه؟ هو رافع يده هو ممكن حيقول الاسئله بنفسه اذا الاسئله مختصره ما في مشكله ممتاز هم 3 اشخاص ان شاء الله باختصار شكرا الله يديك العافيه اوكي استاذ اخيار تفضلي مساء الخير تحياتي لكم جميعا وتحياتي للضيف الأستاذ عبد القادر حامد بس أنا شوية نقاط يعني عندي تعليق يعني في بعض طيب احنا نعطي فرصة للناس اللي عندهم سؤال زي أستاذ أحمد بعدين بعطيك أنا عشان التعليق نخليها في الآخر إذا سمحت يعني ماشي الحال طيب تفضل اوكي بشاي حطوتا دي دلكا ويس ريتو قالي نو استا خوينا مس اندرستاند غيرني قالو قرار استاذ عبد القادر ديكونسي غويتوم ساي غويتوم بغيغا تردي مثل زلو نفسي كبرهالني
اوكي كبكا عدل بقى انا استاذ احمد نافع حطوطات اللون وعدل كنا استاذ احمد. بسم الله الرحمن الرحيم. صوتي مسموع؟ مسموع يا استاذ. نعم. في البدايه تحياتنا للشيخ عبد القادر او الاستاذ عبد القادر حامد على المحاضره المختصره. عندي اسئله صحفيه مباشره ربما قراها هو، ف تعتبر اسئله صحفيه مباشره. السؤال الاول: حسب المعرض التعريفي في أدبياتكم، قرأت أكثر من مرة أنه المؤتمر الإسلامي يهدف إلى أن في إريتريا إلى أن يكون منظمة مؤسسية في هيكلها الداخلي، والتي تتميز بدورها السياسي والاجتماعي بين المجتمع الإريتري. هذه الرؤية العريضة المنشيت الموجود في أدبياتكم، فهذه تمثل غايات وأهداف داخلية وليست رؤية. والمتمعن المتخصص في هذه الرؤية يرى أن الصياغة تعكس اضطراب وضبابية في الرؤية، والرؤية لها قواعد وأطر للصياغة. ألا ترون أن المكتوب هذا يعكس فقط رؤيتكم الداخلية لأزمة انقساماتكم، ولا يعبر عن رؤية تنظيم سياسي حيمثل يوما ما على مستوى الدولة، لا يعبر عن رؤية تنظيم بشكلها العلمي؟ كيف ترون ذلك؟ وعلى ذكر التقسيمات، جبهة تحرير أريتريا انقسمت إلى 3 أقسام، ونحن متابعين لانقسامات الحركة الإسلامية الأريترية، الانقسام الأول والثاني والثالث. فجبهة التحرير قد نقول أن معظمهم بعثيين واشتراكيين وعروبيين وهكذا، ويختلفون في مناهج معينة ومرجعيات. أما الحركة الإسلامية منذ صدور صحيفة النفير لحركة الجهاد الإسلامي الأريتري التي أحتفظ أنا بنسخة منها، شعاركم واعتصموا بحبل الله جميعا، ومنهجكم ومرجعيتكم هو القرآن. فأين يكمن الخلافات والصراعات؟ ده السؤال، سؤالين مدمجين. السؤال الأول. السؤال الثاني: هناك تحولات في بعض توجهات الحركة الإسلامية، الحركات الإسلامية الأريترية، من ضمنهم المؤتمر الإسلامي، وتحولهم هذا واضح من مستوى التطرف والتكفير وسفك الدماء، وهذا عايشته أنا في معسكرات اللاجئين منذ بداية حركة الجهاد الإسلامي الأريتري في 88، ونحن عانينا من هذا التطرف. وكذلك التحولات الآن الحالية في الرؤية عن المستقبل وعن الفلسفة والنشاطات، هل هذا ناتج عن ضرورة سياسية تكتيكية أكثر من كونه تحول ممنهج بفعل انعكاس لقناعات داخلية؟ كيف ترون؟ السؤال الثاني. ورقمي توضيح للسؤال الثاني: كثير من ادعاءات قيادات في حزبكم والأحزاب الإسلامية بأن التغييرات هذه نتجت عن نقاشات مطولة وقناعات فكرية وكذا، ولكن من خلال تتبعنا لقراءات ومخرجات وكتابات المنتمين لحزبكم وقياداتكم نجدهم لا زالوا متمسكين بنفس المفردات في الخطاب والأحاديث كإسلاميين، بنفس الفكر الذي قد لا يؤمن بالدولة القطرية حتى. السؤال الثالث والأخير. أستاذ أحمد يا ريت آخر سؤال، last one. السؤال الثالث: هناك معظم المسلمين حتى قبل المسيحيين في إريتريا، وده مقال أنا قرأته لأحد الزملاء في فيسبوك، يرون بأنكم أنتم الإسلاميين تعتبرون السبب الرئيسي الذي فتح شهية النظام الشمولي في إريتريا للقمع ضد المسلمين بإعلانكم للجهاد المقدس، والذي لم تستطع أن تنطق حضرتك كلمة جهاد في جميع حديثك في هذه الأمسية، وتجاوزته بعبارة العمل العسكري.
معظم المسلمين يرون أنكم ساهمتم بشكل كبير في ترسيخ مبدأ تقسيم المجتمع لمسلم ومسيحي، ولذلك القبول لديكم في الساحة الإريترية مساحته ضئيلة. كيف ترد؟ شكرا جزيلا أستاذ. شكرا أستاذ أحمد. قرماي لو تترجم بس الأسئلة باختصار. قرماي الأسئلة مكتوبة أخي قرماي، ممكن تستند عليه. أستاذ قرماي يفتح المايك بالله. أنا تقدميتي حتى أي حسكوانا بتصحف كده الياخا. فتن حسكين دلها جمر الموند. أوكي. تا قدامي تحطوا بابتي صحفاتكم كم زقلصو وي سنداتكم كم زقلصو حدا تكالاوي الصراحة أب هاجر جلزبل جن عبيت نجارات أقميتو بزحكة زي برهيو سلازي إزي نجزع رسو بكمي تبرهوا يعتبر نيرا مخنياتو تأقميتكم موزل لهم بغللوا كتنتان ويبغللوا خجل زخل نجارات أيقونن كال إزي كم زغيركا زي بروه تقميتو دلو والدباوي رئيتهم كم أسلة خوندي ويس بمخنيات نايتي أبونغوتي إسلامهم انقصاصات زلو فلليات نعوء كالتعارق وينعوء نعوء كمالت فتح نخجبر زمسي زبليو كالي أب كالي صحفاتكم وين كل جزء تختلوه ناي قرآن ممرحن ناي قرآن من قدن نزيخم تقدمون يركم تخلوا سراحتنا بزي ويكل امنتنا بزي من كيدنا تقولون يركم سلازي ابزي دحيروز ترى يجن بتخال اي حطيو متخيار تغيرو مالتيو سلازي نسخه كابتي قدمت زتراي الروف اكايدا زنبره ناتو سيتاتن ناتو تستوسد من قدم سلا أسكافن وين أسم بعدن سلا زنبرة ديخم ندحريت تملسكم ويس بوليتيكاوي مكيار مبخنيات نتزلو تشبط كونتات نت بوليتيكا كتمسليهم زرعهم ملوات مسؤولين التحيزو أبتي إذا سرعات مجزع رسو كم زجيرو قبل علي منا أبناء مسلمنا منات كبيتش كونا كورز خالي نجزع رسو اتينا حكوم ناي جهاد واج زورددو أي تبلون بخوز سخاتكم مخنيات دو أيكونكم النزي التسرعات نتيز وسدو بشافن شقوان تكبرات مبقسيو ناتاتكم ناي جهاد مؤواج نيرودو إلكم أي تعاملون زبلا حفتوتاتين مسازي أني تندحسكوان أبتي تمكرو مشفشاف أنا ناب السودان ودالاجئين نكلخو أبتلاجينيا نساهم زري إخوة دستبال كونيرو وي تعذيبه ندقنا ون تي لو مشاتسي جهاد زبلوا قال كيوس أكا أبكندا وتهدراوي سرحيتات الكاتكي كايلو غلط بحاني قرماي أبتي ملسخي بن كله بزيادة اختبرات. أوكي تفضل أستاذ عبد القادر. طبعا الأسئلة كثيرة لكن ما في مشكلة وكلها تتعلق يعني التنظيم فعلا وسياساته إلى آخره يعني
وأشكر على هذه الأسئلة. أولا النقطة الأولى اللي هي ذكر بأنه منظمة مؤسسة وكذا، هذه ليست رؤية لتنظيم سياسي، وإنما هي رؤية داخلية، يعني رؤية داخلية فقط. لا أبدا، يعني إحنا برضو يعني نعرف الاستراتيجية، ودي واحدة من استراتيجياتنا. الهدف الكبير والأساسي اللي احنا ماشيين عليه يعني وأنشأنا من أجل التنظيم، أن هذا التنظيم يجب أن يكون تنظيم يمتلك كل المقومات ويكون مؤسس من كل النواحي، من حيث البناء التنظيمي والإمكانيات والقدرات والخبرات والتأهيل وإلى آخر، حتى يكون واحد من التنظيمات الأساسية والقوية والمتميزة في أريتريا. دي الرؤية. تفاصيل الوصول إليها كيف، هناك في أهداف مرحلية، في خطوات، في كذا في كذا في كذا إلى آخر يعني. فهذه رؤية فعلا هي رؤية استراتيجية وضعناها، ده فهمنا له. ونحن برضو قرأنا عن الاستراتيجية ووضعناها من خلال يعني دراستنا لوضع الاستراتيجيات، وعندنا فكرة عن وضع الرؤية الاستراتيجية. ويمكن التنظيم الأول الذي وضع رؤية استراتيجية بنفس تفاصيل وعناصر الرؤية الاستراتيجية هو المؤتمر الإسلامي. كويس، يعني حسب علمي أنا، طبعا هذا حسب علمي. فإذا كان أخونا أحمد أستاذ أحمد نافع لا يراها رؤية يعني هي سياسية، فهذا طبعا نحترم وجهة نظره. على كل حال احنا مقتنعين بأن هذه الرؤية كما وضحت هي معمولة بأن نصل نحن في النهاية إلى هذا الوضع اللي هو تنظيم مؤسس من كل النواحي، ويكون فعلا تنظيم يتمتع بكل الإمكانات والمؤهلات والرؤية والبرامج السياسية وغيرها، ويكون واحد من التنظيمات الأساسية. هذا ما تعنيه العبارة الواردة في أدبياتنا، وليس المقصود منها هي رؤية داخلية أبدا يعني. فيما يخص انقسامات الإسلاميين كغيرهم يعني من التنظيمات عادي. إذا كانت التنظيمات الثانية ما عندها يعني مثلا اختلاف في الفكر كويس، فنفس الشيء الإسلاميين الذين حدثت عليهم الانقسامات لم يكونوا يعني عندهم مشكلة في الأفكار الرئيسية، لكن هي ممارسات سياسية، ممارسات إدارية هي التي أوجدت بعض الإشكالات، وفي النهاية حتى لا يعني حدث الانقسامات كما حدثت في التنظيمات الأخرى. فالإسلاميين ليسوا ملائكة وليسوا مقدسين أيضا من الأخطاء والإخفاقات، يحصل ما يحصل لغيرهم. وبالتالي يعني هذه المسائل هي مسائل عادية، هي يعني بدل أن نعطل بعضنا البعض فيمكن أن تعمل أي مجموعة. وأنا أعتبر أنه الدخول في التنظيم هو بالطوع والاختيار، وليس يعني أمر خلاص دخل لا يخرج أبدا. يعني أنا الأمر بالنسبة لي يعني أتفق على برنامج وأوافق على هذا البرنامج وحسب الشروط والعضوية وإلى آخره أدخل، ومن حقي أن أستقيل عن هذا التنظيم بشكل فردي أو بشكل جماعي إذا كان رأيت لا يلبي طموحاتي وأهدافي وكذا يعني. فهذه ليست مشكلة كبيرة يعني. ليه يعني الإسلاميين يبقى يعني إذا حصل فيهم انقسام يعني هذه بلوى كبرى؟ لا، كغيرهم يعني من التنظيمات التي حدثت فيها الانقسامات، لكن نحن مع معالجة هذه الانقسامات والعودة إلى مظلات عامة، كل مجموعة تلتقي في أفكار أساسية ممكن أن تتعاون وتتكامل في أدوارها. بالنسبة للتطرف وما التطرف كان تجاه النظام الأريتري فقط، لكن لم يكن هناك تطرف تجاه الشعب أبدا. حتى في داخل أريتريا المجاهدين الذين دخلوا كانوا يتعاونوا مع المسيحيين في بعض القرى، يعني ما كان في أي مشكلة، ولم يستهدفوا يعني شخصا آخر مسيحيا ولا غيره لأنه غير مسلم أبدا، ما في كلام زي ده. كل ما كانت التطرف، وأظن هذا التطرف نشترك فيه كل القوى الأريترية يعني، كما يتطرف النظام نحن تطرفنا ضده يعني وأقمنا عمل. وكوننا نسمي كلمة جهاد هو القتال، يعني الجهاد هو القتال كويس، وأظن كلنا أيضا نقاتل يعني.
والذي يدافع عن عرضه وماله ويقاتل أيضا عن نفسه، ده هو جهاد. فهو مصطلح معروف لدى المسلمين، لكنه لا يختلف عن كلمة القتال يعني. وليست مشكلة يعني عبارة الجهاد استخدمناها أو لم نستخدمها، فعبارة القتال برضو هي تدي نفس المعنى ونفس الغرض. لكن العبرة لماذا هذا الجهاد ولماذا هذا القتال؟ هل لأنه أنت تقاتل هذا الشخص لأنه يختلف معك دينا؟ هذا غير موجود أصلا. ومن أن انطلق الجهاد لم يستهدف جهة معينة على أساس أنها تختلف معه دينيا، لا. ولو كان هذا صحيحا يعني ما كان أصلا حصل تواصل مع أي قوى من القوى السياسية أو المسيحية. وأظن في تواصل حتى على مستوى القسيسين بين مشايخ والقسيسين وحاجات كثيرة. يعني المتتبع لهذه الأمور يلاحظ بأنه يعني الإسلاميين لم يكونوا أيضا يعني بعيدين عن المجتمع بكل فئاته وأصنافه وتنوعه الديني. الخطاب الديني، الخطاب الإسلامي، طبعا كل واحد يعبر بطريقته وبأسلوبه وبعباراته، لكن المعنى هو المطلوب. هل المعنى فيه مشكلة؟ لكن قصة أن أنا أستخدم مصطلحات إسلامية، ما المانع؟ غيري يستخدم أيضا مصطلحات هو تربى في فكر معين أو مثلا مقتنع بفكر معين، هذا الفكر له مصطلحاته. نحن كإسلاميين عندنا مصطلحاتنا، هذه المصطلحات أظن في استخدامها لا ضير، لكن ما المعنى المقصود من هذه المصطلحات؟ وهل هو فعلا تولد إشكالية أم لا تولد إشكالية؟ هنا الكلام يعني. كون النظام يعني ظهور الإسلاميين هو الذي أعطى سبب يعني مبرر رئيسي للنظام بأن يقمع الشعب الأريتري أو جزء من الشعب الأريتري، ده كلام ما صحيح يعني. كويس، لأنه الإسلاميين هم جزء من المجتمع أصلا، موجودين يعني زمان موجودين وإلى الآن موجودين، لكن أن يمنعوا لأنه إسلاميين من ممارسة أي عمل سياسي، وبالتالي هذه ذريعة طبعا يستخدمها النظام دائما. وأظن المجموعة ناس أبو علي وقت عملوا محاولتهم بتاعت فورتو ديك وكده، برضو ناس يعني ألصق عليهم تهمة الإسلاميين، فعادي دي تهمة النظام، ويحاول أن يلصق على خصومه الطائفية وأن دول ناس إسلاميين، بينما هؤلاء كانوا معه في نفس النظام وشغالين معه وكل شيء. فهذه المبررات غير صحيحة، أنه كان النظام يعني أخذ مبرر لقمع الإسلاميين. تقسيم المجتمع إلى مسلم ومسيحي، طبعا نحن مجتمعنا الأريتري متعدد الأديان، وأهم دينين موجود في أريتريا هو الدين المسيحي والدين الإسلامي، يجب أن نقر بذلك. كويس، وأن الدين المسيحي له يعني المؤمنين به بأعداد كبيرة، ونفس الشيء برضو كمان المسلمين بأعداد كبيرة جدا. فأنا لا أستطيع أن أقول لشخص تجرد عن دينك تماما وعيش بغير دين في داخل أريتريا، لا. لكن نحن نقول نحترم بعضنا البعض بمعتقداتنا وبتعددنا الديني وكذا، ونعمل تعايش سلمي ووطني، وفي هذا الاتجاه نحن شغالين، ولنا بحوث وندوات ودراسات، وأخونا الدكتور حسن السلمان يمكن عنده رؤية في هذا الاتجاه، وشغالين في هذا الاتجاه. فما في أي مشكلة في التعايش بين المسلمين والمسيحيين من زمان وإلى اليوم يعني. كويس، لكن بس كونوا نحن بس عبرنا بأنه نحن إسلاميين وننطلق من فكر إسلامي خلاص نحن جينا نشق المجتمع إلى كده، لا، هذا الكلام غير صحيح، لأنه مجتمعنا أصلا فيه مسيحي وفيه مسلم، فيه إسلامي وفيه علماني وفيه أيضا قومي يعني من القوميات والحاجات، وفيه أنواع أخرى أيضا، تعدد ثقافات وكل شيء. فنحن المطلوب مننا الآن نعترف بهذا التعدد وبهذا التنوع، كويس، ولا نقصي طرف من الأطراف، ونحاول أن نعمل من هذا التعدد والتنوع يعني موازنة أو توازن نستطيع أن نلملم بها أطرافنا مع بعض، ونعمل بتعايش وبسلام، ونرتضي نتوافق على برنامج الحد الأدنى، ونعمل على أساسه في إدارة
الدولة الأريترية. أظن نحن لا نمانع في هذا الاتجاه ومستعدين، ودخلنا على هذا الأساس مع القوى الأريترية المتعددة الأفكار في تحالفات وفي عمل، وخضنا حوارات في هذا الاتجاه أيضا، وسنستمر إن شاء الله في هذا الاتجاه. لكن يعني أن نعتبر أن نحن الإسلاميين هم أساس المشكلة في أريتريا فهذا غير صحيح. يا ريت الأطراف الأخرى كلها تكون يعني متوافقة وموحدة، والإسلاميين هم الوحيدين الشاذين عن هذا التوافق. يمكن كان نصدق هذا الكلام ويعني نعطيه يعني نوع من الاعتبار، لكن لا، كلنا سواء في هذا الأمر. شكرا جزيلا. شكرا أستاذ عبد القادر. تفضل قرمي. تحطه بزحينيرو مجمرتان تحطوها يقنيل لي أتي زقمتنا يو عب صحفاتنا نرأينا مالت زي بزح زي برهد وشتاوي رؤيتهم دي زبل كاجن وشتاوي رؤيتنا أيقونن كمو أيقونن تايدا كله استراتيجي مسرتاوي رؤيتنا هاجرنا كله الناس رؤيته بزرزر زقربنا إنا بأفلطنا وين استراتيجيكاو إنتنا الرأينا بهاجرنا زتمت إيو كمو غيرنا إزز جبرنا دما سقيل كازي كونه بمصنعتي زقمتنا يو إيو كمي غيرنا نابون بس تحكالو حتى خوينو وتي سراح زديون نابون نابتي استراتيجيكاو إنتنا ريتونا نوبصح كم تقول خالق سعر زقبر نحناون نقبرو إيو سلازي كأفلطونا نجزا أرسو أبداي بوليتيكاوي مدباتنا رؤيتونا استراتيجيكاوي ابنتنا نخطلو تاكتيكن بأنا برؤيتوي إسلاماو قبائي تي زحاشة نزقو دايزي بنشور زقمت إيو إلي زأمن سلازي ترؤيتونا كمزيو ناي وشتاوي نوشتاوي زتمت زي كونه ناب هاجرنان ناب تنبصحو دلينا زلنا علامان أب هاجرنا زلنا الرأية تكل زرع خيال صحف نعقو زتمتن نعقو نمرقاس كأ كل زكالو من قصاصات نقبر له زقمتنا نجاريو أكمامتو خا بمصنعتن بأفلطون زتقمته ني هاجر تمت نبر وشتي سلفاوي تمت ونصوص تمت أيكون كان بزعبة جهاد زبل تغسكان الكامي جهاد كبهالن كله زي إسلامي ترمينولوجي وإسلاماوي قال سلزخونه نخالق سمو يخل جن انتهي مالتي انت دعنا تقيسنا جهاد موقع مالتي سلزي كل خاب زعبا موقع يزاربي راح تي كل وين يواقع توقع بجنزب يخون بحساب يخون بقلبات يخون سلزي تي جهاد مبالنا موقع مالتنا عيو أبزخونه يكون تنكال أوتو الدواتوين زي واقع بز كل من قدتات نتي كبس حودي لين دلوانا قرأت المعنقفات مزخونن زي واقع يلوان انت بجنزب انت بحساب انت بقلبت يسلزي تي جهاد أنصار زخونه يكون امنت كم زي كونه زي نصر تخون له كم خم زي كونه وي اتي اب ارتراز نبرنا له زخونه يكون اماني كريستنا اب صدم زاتنايو وين اب شجر زاتنايو مخنيات يلن اي تجبرن كم وين يلو كمستزخ سب يلن سلازي كابت حساسبات وكابت تراغواغما تجهات بحالهم كله كال نقل غيركا كوسد يكال زغن كومو ايكونن سلازي مالت تي قال
نحنا نتقملو تيرمس ወይ ተርሚኖሎጂ እንጥቀመሉ እስላማዊ ተርሚኖሎጂ ዝኸዓ ሽግር ክኸውን የብሉን ሽግር ይፈጥር ኢልካ ምዝራብ ንገዛ ርሱ ጌጋ እዩ ጌጋ ተረድኦ እንተዳ ተፈጢሩ ከዓኒ ፈጢሩ ከዓ እቲ ቁኑዕ ተረድኦ ክመጽእ ኣለዎ ጥሩፍነት ናይቲ ስርዓት ካብ ጥሩፍነት ናታትኩም ዝነቐለ ዝብል ትኽክል ኣይኮነን ንሕና እቲ ዘርአናዮ ጥሩፍነት እንተዳ ሃልዩ ልክዕ አንጻር እቲ ስርዓት ክህሉ ይኽእል እዩ ግን እዚ ጥሩፍነት እዚ ንገዛ ርሱ ኣብቲ ናይ ኤርትራ መቆሚያታትን ኣብቲ ናይ ኤርትራ ሕብረተሰብን ንዑ ዝጠመተ ኣይኮነን ኣብ ኤርትራ ክልተ እምነት ኣለዎ ኣብ ኤርትራ ብዓብድ ማለት ብዙሕ ክፋል ናይ ህዝቢ ኤርትራ ዝኣምነለን ንሰን ከዓ ክርስትናን እስልምናን እየን ንሕና እንኣምነሉ እዚ ክልተ እምነታት እዚ ነንሕድሕዱ ኣፍልጦ ክለዋወጥን ክከባበርን ኣለዎ ኣብዚ ጉዳይ እዚ ከዓ ኢና እንሰርሕ ወይ እዚ ጉዳይ እዚ ኢና ንክንፈጥር ኢና እንሰርሕ ሽግር ድማ ከም ክልተ እምነታት ኣብ ኤርትራ ምህላውና ሽግር የብልናን ቅድሚ ሕጂ ዝተረኣየ ሽግር የለን ድሕሪ ሕጂ ዝረአ የለን ስለዚ እስላም ስለዝበልና ኣብ ክልተ ንመቕሎ ማለት ኣይኮነን እስላምን ክርስቲያንን ነንሕድሕዶም ኣፍልጦ ክወሃቡ ነንሕድዶም ክከባበሩን ኢና ንፅውዕ ከም እስላማውያን ግን ንሕና እስላማውያን ኢና እንተበልና ከምቲ ካልእ ስነ ሓሳብ ኣልዒሉ ዘልዕሎ ወይ ስነ ሓሳብ ዘለዎ ንሕና እውን ከምዚ ሓሳብ ንኽተሎ ስለዚ እዚ እውን ሽግር እዩ ኣይንብልን ስለዚ እቲ ሕቶ ብሕፅር ዝበለ ተመልሲ እዚአን እየን ነይረን ብተወሳኺ እቲ ስርዓት ኣብ ሃገርና ዘሎ ኩሉ ግዜ ንዝኾነ ምንቅስቃስ ናቱ መግለፂ ክህቦ ይርአ ንባዕሉ ብበዓል ወዲ ዓሊ ዝተገብረ ምንቅስቃስ ንዑን ከይተረፈ ከም እስላማዊ ገይሩ ገሊፅዎ ስለዚ እሱ ከምኡ ገይሩ ስለዝገለፀስ ንሕና ኢና ጠንቂ ከስማዕ ኣይክእልን እዩ ባህርያት ናይቲ ስርዓት ዝሕብር ኢሉ شكرا قرماي شكرا استاذ عبد القادر اوكي انا بعطي فرصه لاستاذ اخيار واستاذ باشاي نخلتيهم عدل كبومي وان شاء الله تستمع عليهم وبعد كده اذا عندك اي تعليق ولا شيء تسوي تفضل استاذ اخيار مساء الخير هلا مساء النور انا عندي كان تعليق في بعض المفاهيم أول نحن كأريتريين بصفة عامة بكل المنظمات والأحزاب قضيتنا قضية وطنية يعني وصحيح جانب السياسي ولكن قضية وطنية يعني دي في المقام الأول وبالتالي الناس لما تتكلم المفروض كل الأحزاب عندها مشكلتها مشكلة وطنية وبالتالي برامجها كل برامج وطنية إلا ما يعني ما بعرف إذا في اتجاهات فدي مسألة يعني والأحزاب الإسلامية ما أظن أحزاب شاذة لأن برامجها كانت برامج وطنية قبل التحرير وبعد التحرير لأنها مشكلة قائمة يعني وأريتريا لا زالت تعاني من يعني اضطهاد يمكن أشد من الاستعمار الأثيوبي يعني فدي نقطة يعني مركزية لما نتكلم نحن المفروض الإنسان ينطلق من النقاط المركزية حتى يكون يضرب في هدفه وما تكون في هناك هوية أو هوى أو كمان عملية بتاعت تباينات شديدة يعني دي ملاحظة واحدة الملاحظة الثانية المفاهيم الوطنية في حالة يعني المشروع الوطني انضرب في إريتريا جات مفاهيم قريبة يعني مفاهيم شوهت وهي مفاهيم في أساسها مقصودة ولكن نحن نستعملها بشكل مباشر أو غير مباشر ونشوه نضالاتنا يعني اللي هي إنه المقارنات بين أثيوبيا وأريتريا يعني أنا لا يمكن أن أقارن الشعب السوداني الصديق بأثيوبيا الدولة الاستعمارية التي أبادت الشعب الأريتري لسنين طويلة
والشعب احتمى للدولة السودانية وأيدت نضالاتنا. لا يمكن أن أضعهم في مقارنة واحدة يعني. ولا زالت القضية قائمة والصراع قائم. أن احنا نعاني يعني من تدخلات الأثيوبيين لغاية هسه يعني. فدي برضو يعني مفهوم مشوه للنضال الأريتري وللخطاب السياسي للقوى السياسية. النقطة الثانية يعني اللي عايزة أقولها برضو في إنه أن إحنا يعني أن إحنا في التجراي أو في أثيوبيا، لأن عفوا لأن القضية دي قصدي إنه سبحان الله يعني الواحد. فالنقطة الثانية نعم هذا المفهوم يعني بيخلينا بتكون في عملية بتاعت المفهوم ده عفوا معلش يعني بس. فهذا المفهوم انه بيدينا يعني في يعني خلط في المفاهيم يعني. لأن القضية هي في الأساس الموضوع الأساسي هو لا زال تفتيت المشروع الوطني الأريتري. هذا الاستهداف الموجود. وبالتالي أنا ما ممكن يعني لما الكلام حسي بين مثلا الصومال السودان جيبوتي، هذه دول كانت صديقة يعني، وممكن برضو تقوم بوساطة ويكون في ثقة بينها وبين الشعب الأريتري. لكن أثيوبيا وبرضو الأثيوبيين نحن ما نكرههم لأنه ده شعب صديق وجيران، ولكن القضية السياسية لا زالت الصراع قائم. وبالتالي إنه نضع أثيوبيا كدولة صديقة ونقارنها بدول صديقة أخرى في حالة القضية لا زالت موجودة، برضو ده كلام يعني خطير وكلام يشوه رؤية نضالات القوى السياسية. إلى جانب إنه في نقطة أيضا إنه التجراي أستاذ أخيار يا ريت لو تقتصري لأنه وقت السحور دخل علينا كلنا. تمام. فبرضو مسألة إنه التجراي أيدوا نضالنا، فأنا لما أشوف الأفعال أيدوا نضالنا صحيح، ولكن أيدوه وأخذوا مقابل، ثم أيدوا نضالنا وصفوا تنظيم وطني أريتري. فهنا برضو التوازنات والخراب اللي حصلت من تجراي. فأنا ما ممكن يعني لمجرد هم قالوا هذا الكلام هو شيء مقدس وأفعالهم الإجرامية أنساها يعني. فالقضايا دي يعني قضايا عايزة مراجعات يعني، لأن الإنسان يتناقض مع نفسه في المشروع الوطني والخطوات السياسية أو الخطاب السياسي للقوى المقاومة الأريترية. هذا المفاهيم بيشوه مضمونة يعني. وشكرا. شكرا أستاذ أخيار. أوكي بعطي فرصة للأستاذ بشاي يعدلنا بها. أوكي ثانك يو. مجمريا ናይ መወዳእታ ስለ ዝኾነት ንኡስታዝ ዓብድልቃድር ብጣዕሚ ከመስግኖ ይደሊ። ምክንያቱ ሂ ዋዝ ክሊር ንጹር እዩ ነይሩ። መርገፁ የማን ፀጋም ዝብል ኣይነበሮን። ሓንቲ ነገር ሽግር ተለያ ከምታ ቅድም ዝበልኳ ኣብ ባይቶ ዘሎ ሕውስዋስ ኣረኣእያ ንዑ ክስታይ ክገብሮ ኣይከኣለን። በቲ ስምምዕ ጥራይ ከይዱ ማለት እዩ። በቲ ግብርን ውሳኔን ከምታ ቀዲሙ ዝበሎ ፈላልዩ ክሪኦ ኣይከኣለን። እዚኣ ድማ ንሱ ጥራይ ዘይኮነስ ኩሎም ኣጋይሽ መፂኦም ዝብልዋ ስለ ዝኾነት ንግዜ ክንሪኣ ኢና ማለት እዩ። ብዝተረፈ ግን ኩሉ እቲ ዝበልካዮ ብጣዕሚ እየ ዘመስግነካ። ንፁር ኢኻ ነርካ። ብዛዕባ እቲ ናይ ምስልምና ሽም እንተኮይኑ ሽግር ኣይኮነን። ምክንያቱ ክርስቲያን ኢሎም ዘውፅኡ ሽም እውን ኣለዉ። ሰደኡ ማለት እንታይ ማለት ድዩ? ኣብ ጀርመን ክርስቲያን ዲሞክራቲክ ፓርቲ እኮ እዩ። እቲ ዝዓበየ ፓርቲ ናይ ኤስፔደ ተወዳዳሪ ንሱ እዩ። እቲ ሶሻሊስት ፓርቲ ዘሎ ተወዳዳሪ ንሱ እዩ። ስለዚ ምስልምና ኢሉ ሽም እንተውፅአ ከም ፍልስፍና ናቱ ጉዳይ ዋላ ሓንቲ ሽግር ኣይኮነን። ባይቶ ኤርትራ ዝውስኖ ጉዳይ ሽዑ ንመን መረፀ እንታይ ገበረ ብደረጃ ፕሮግራም ናይ ባይቶና ጉዳይ ናይ ኤርትራና ክንብርክት ከይንብርክት ኣብ ማይ ንብፃሕ እዩ። ሽግር ኣይኮነን። እዚ ናይ ሓደ ፓርቲ ሽም ቃሕ ዝበሎ ክገብር ይኽእል እዩ። ከም ፍልስፍና ከዓ ይወሲድዎ ዘሎ እምበር
كم ناي قرشت ناي كاروت تايد بحث لزي كونه سأجا ما يكونن I am happy with your explanations except the fact that you couldn't differentiate ambivalent تكون كان لحتنا بايتو ما لسه بكل ترجع كان لها ناتكاش قرط راي يكونن نايتهم كانوا تجايشوني كلا ايتي بزعبات انا يقولتهم مس ريبريزنت كجبر فتينو بفلات لي بزي فلات I don't think انا نقولتهم كم كل عشرة يدفلتو كاب قلم متعرفت سلازخنا بتي ميدا مالتيو مقالس سلازخنا انا نحزب ኤርትራ نحزب ትግራይን ولا حزب ኢትዮጵያ በተቀላላን ስልጣናትን ፈላልየ ካብ ዝርዩ ሰባት ሓደ እዚ ኣስተቢልካ ለይ ትኸውን ኢኻ ነቶም ስልጣናት ዘለዉ ብመንገዶም ንዓቶም ይድቃወም ካብ ሃይለ ስላሴ ዝርከብ ኩሉ ጀሚርካ ክሳብ ዝሕጂ ወያኔ ዝነበረን ሕጂ ዘለዎን ንዕኡ እየ እምበር ንህዝቢ እንተኮይኑ ክንደይ ዓመታት ገብርሲ ትከታተልን ንድሕር ካሲ ገሊፀ እየ ወለዶ ሓረግ كتبتكو هاي تخيل لها كاب دخون ها تولد تخيل لها الى اكزامبلز بزح زقرب كسير مالتي ناي قربا اقلالص انا تيدما سمع كايات هون غاشا خوينا بزمصا هو مالتي زعبا اديخا سودان كتكون اديخا تግራዊት ንክትከውን من خلكلك زبلكا من كومبيلو تزاري اديخا غبرا حتنها غبرا غلغبرا قحد بلكا تغبرانتا قحد بلتكا مالتي امونغو حزبن منግስትን ግን ፈላልዮም ካብ ዝርዩ ሰባት ኣብ ፍሮንት ላይን ዘለኹ እየ ማለት እዩ ኣብ ቅድሚት ዘለኹ እየ ብዘይ በልኮ ሪፕሬዘንት ክትገብረኒ ኣይግባእካን እዩ ኣነ እውን ንዓኻ ከምኡ እንተ ደኣ ክገብሩ ፈቲኖም ቀዳማይ ኮይነ ዝከላኸለልካ ሰብ እየ እንተ ደኣ ከምኡ ገይሮም ብደይ በልካዮ ክምዝምዙኻ ዝፍትኑ ኮይኑ ስለዚ ተጋጊኻ ኣለኻኡ እንተተኣረምካ ዝሓሸ እዩ ንኩላትና ጥቕመና ማለት እዩ ድሕሪ ሕጂ እውን ኩላትና ዝኾነ ሰብ ዝበሎ ነገር ኣብ ኮንቴክስት እቲና ደኣ ክንዛረብ ኣለና እምበሪ እንታይ ተዛሪቡ ክንብል ኣለና እምበሪ من طلع بلنا وسيدنا اكسبلويت نقبر قالات تخكل ايكونن زي ነገር እዚ ዶክመንታተይ ብሙሉ ረአዮ አቀራርባይ ረአዮ ዝቀረብኮ ጋሻ ኮይነ ረአዮ ኩሉ ግዜ ዝዛረበው ብዛዕባ ህዝብ ትማሊ ደቂቃ ክመጽእ ከሎ እንታይ ኢለ ተዛሪበ ሓደ ፖለቲካው እንዶ ዘለዎ ሰብ አንጻር ህዝብ ተጠው ክብል አይግባውን እዩ እንዶ ዘይብሉ እንተደይ ኮይኑ ኢለ ኣብ ናይ ደቂቃ ጋሻ ኮይኑ ዝመጻሉ ዘተዛረብኩ ስለዚህ من خلكلك سودان اديخا ክትከውን من خلكلك ኢትዮጵያ ክትከውን ዝብል ዘረባ من ኣምጽኦ من ኮም ኢሉ ኣብዛ ገዛስ ከምኡ ዝበለ من ኣሉ ወላ ሓደ የለን ፀረ ህዝቢ ተጠው ዝብል ሰብ ቃልሲ ዘይፈልጥ ጥራይ ዛዕባ ሓገዝ ክንድገፍ እንድሕር ዘለና ንሕና ብደይ ሓገዝ ሶራና ኣይዕወትናዮም መጽኦም ሱዳን ግን ተሸኪሞም ብረት ኣይተዋግኡልና መጽኦም ኢትዮጵያ ክዋግኡልና ነዚ ንምግላጽ ዝኣክል ኢና ኩሉ ንዛረቦ ዘለና ምስ ይቕሬታ ብዙሕ يقنيلنا ጋሻ ብዙሕ ገዛ ድማ ብዙሕ يقنيلنا ثانك يو فيري ماتش بጣዕሚ ዘመስግነኩም ሕጂውን ግን ኣባሃላና بتخكل تردينا መልስ እንተሃብና ዝሓሸ እዩ ሃላይ يقنيلنا بشاي ثانك يو اوكي استاذنا عبد القادر الفرصه لك اذا عندك اي تعليق تحتاج ترجمه للكلام بشاي ولا والله يا ريت يا اخي عشان طيب نعطي قرماية على اساس تكون في الصوره ايش معليش ثقلنا على الاخوه في الترجمه بس لا ولا يهمك ابشر الله يديكم العافيه الله يعافيك بالنسبه للنقطه المهمه اللي ذكرها بشاي بما يخص الضيف كانت طبعا انه اولا طبعا يشكر الضيف ويقول كان واضح في طرحه وكل ما طرحه مختلف معه كان واضح وايضا مساله تسميه الحزب او تنظيم باسم اسلامي مرادف لاسمه هذه ليس مشكله لانه حتى في الغرب توجد هنالك كثير تنظيمات او احزاب يعني مرادفه لاسمها يعني اسم ديني سواء كان مسيحي او الى ما غير ذلك فبالتالي هذه لا اراها مشكله بقدر ما المشكله هي تاتي في مضمون او في برامج او في اطروحات او في رؤيه التنظيم هذه هي المساله المهمه واعتقد هذه كانت بالنسبه للشيء الثاني هو طبعا قويتهم فاهموا تماما هو يعني قال انه بالنسبه لي قويتهم في سوء تفاهم انه انا
ورد في كلامه أو في معرض كلامه الذي تناوله، سواء كان الواحد أن تكون له سودانية أو يتعاطف مع السودان بمعنى آخر أو يتعاطف، هذا لم يرد هذا الكلام. ولكن الأنظمة إذا كان رأينا الإثيوبيين، نحن ليس لدينا مشكلة مع الشعوب سواء كانت شعوب تجراي أو شعوب إثيوبيا، كل مشكلتنا هي مع الأنظمة التي تؤسس في هذه الدولة، وهذه المشاكل قائمة حتى الآن، ومقاومتنا لهذه الأنظمة حتى أن تعدل في نظرتها وفي توجهاتها تجاه إريتريا، أنه مقاومتنا هي قائمة ومستمرة. أمينة أفقد لي إنه مسسو مسود أخبك يعدل أنت الآن باشا يكون كات من السؤال. أوكي أستاذ عبد القادر، الفرصة لك دحين، وإذا عندك تعليق وفي نفس الوقت بإمكانك تختم. مسكناك تقريبا 5 ساعات يعني. تفضل. يا أخي مهمة شديد. أول حاجة أنا أقول يعني من خلال المداخلات والأسئلة، يعني الشيء المطمئن والإيجابي الكبير أنه ما في فروقات كبيرة جدا في أفكارنا وبرامجنا بغض النظر عن المسميات. يعني زي ما قالت الأخت أخيار، نحن يمكن متفقين على المبادئ الوطنية الأساسية، يمكن في أدبياتنا في كل شيء، وحتى الآن في الحديث والكلام تقريبا. يعني كل ما في الأمر المطلوب مننا أنه نحن نوسع صدرنا لبعض ونعترف ببعض أيا كانت يعني مرجعياتنا الفكرية، وده موجود برضو كمان. يعني أنا ما حسيت بأنه في مشكلة. التساؤلات والحاجات دي فعلا أدت برضو إلى إسراء وأفادتنا برضو نحن الكثير يعني. وأنا صراحة يعني يمكن أول مرة وأول لقاء في هذه الغرفة والتقي فيها بقيادات ومناضلين، بعضهم يمكن في التحالف زمان التقينا بهم، لكن ما كانت في فرصة كبيرة للقاء بكل هذه القيادات الوطنية الكبيرة. نحن على استعداد للعمل مع بعض لمصلحة الوطن إن شاء الله. الأشياء اللي نتفق فيها دعونا كلنا نعمل مع بعض وننجز فيها مع بعض. دي بالمناسبة بتقرب النفوس مع بعض وتقلل دائرة الفجوة اللي بيننا. لكن إذا كان بس دائما وقفنا في عملية التنظير والشكوك والحاجات دي لن نتقدم إلى الأمام. لا ده يتقدم ولا ده، كلنا نأخر بعضنا البعض. فأنا آمل أنه نحن يمكن كثير من الحاجات متفقين عليها نعمل فيها سويا مع بعض، وكلنا أبناء وطن واحد ونغلب مصلحة الوطن. وأي إنسان عنده برامج خاصة دعوه يمارسها في إطاره الخاص وفي عضويته الخاصة، لكن في البرنامج العام يعني المتفقين فيه إن شاء الله نضع يدنا مع بعض. هذا ما أحببت أن أقول، وأشكر شكر جزيل جدا أول حاجة لإدارة الغرفة أو المجموعة على إتاحة هذه الفرصة الجيدة. وأنا سعيد يعني للقاء برضو بهذه الكوكبة والمجموعة القيادية يعني وبإسراءهم. بالمناسبة يعني الأسئلة والمداخلات دي برضو كمان أدت يعني مزيد من الإسراء ومزيد من الإيضاحات. أيضا نحن محتاجين نسمع لبعضنا البعض ونطرح فعلا تساؤلاتنا على بعضنا البعض، لا من باب التشكيك على الوطنية ولكن من باب شنو الاطمئنان على بعضنا البعض حتى نتقدم إلى الأمام. بهذه الروح نستطيع أن نبني إن شاء الله يعني روح وطنية عامة، ونستطيع أن نتماسك كمعارضة ونستمر إلى الأمام بإذن الله عز وجل. شكرا لكم، شكرا للجميع، ونأمل أن نلتقي إن شاء الله في لقاءات أخرى. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شكرا أستاذ أبو وفاء، شكرا لك. نعطي فرصة لقرماي بس عشان يترجم الكلمة الأخيرة إن شاء الله. بمجمرتاتي حتوتاتن رئيتوتاتن بتعمي زت أمامن دس زبلن مالت يونيرو أنا بزح تحقوسه بزح وين في اللي يريخون دالجا نقراربلون نرادادالون بتاتي بزح كابتيز تفعلالينالون إذا بتعمي زحقوس إيو نحنا بمجمرتا نختلو سنة حساب زي قدس
ننحد حدنا كم إرتراويان أفلطو كن اللاوت مكببار أمونغونا كن نقص نحد حدنا مصوار كنرئي يقبأنا كلنا استفعل عليه سن حساب كنكتل نخلينا جن أب إرتراونتنا زي نجارات زي كنا نقص على الناس سخاء تحادي كفلتو كم أول مكببار مصوار كل اللو قال أين تدون بتنسى معلو نجارات مالت أطبيقنا كنسرح يقبأنا إذا أحد سرحتنا نقدميت كخيدم عوت كان الرجاجس النخل بتخلى أي من قد خا نتيجة لنا في اللياتوين الناس بابو كخيد سلازي انت دا أعرب حاجرة قدمنا حدنا تخبابيرنا تساويرنا ابن السما معلونة بتاعت كنسرح تبقيسنا شجر أي كهلوناني سلازي ربح حاجر زقدم متحبار أمونغونا يحلو قابز قتيلة جن قدمي مخادي أكايتين عايز جزازي بزح يغني اللي نزع الدلزي زهابكمني كم أوهن أب مسائي وين تراخيمنا نزع مسألة أقاط آمن عد الرخيمنا بحبار كل الزهربكا تسفاي قبر بزي سلام ليتي بزح يغني اللي. ومن ناحيتنا نشكرك شكر جزيل أستاذ عبد القادر لأنه 5 ساعات في رمضان وخاصة في العشر الأواخر احنا كإدارة كنا نتناوب بس أنت من بدايتها للآخر موجود وجزاك الله خير ونشكرك جزيل الشكر. بزيتي إن لو مشت زدالنا يا سمينار بزي نعدسو مالتي كابزغت إلناغن تي ناي إن كان حبان ناي دردشا كن كتسلوينا تي ناي ريكورد قويتو قدمي ريكورد اختزار بدلي تطو كيبرنا اوكي نعود تطو كنبر